نزولا عند رغبة بعض الإخوة والأصدقاء، وعلى رأسهم الأستاذ الدكتور سامي الديب، أبدأ بنشر سلسلة من الحلقات أشرح فيها قواعد اللغة الآشورية المعاصرة كما دأبت على ذلك منذ مدة وباللغة الآشورية. لذا نبذة مختصرة جدا عن اللغة الآشورية. اللغة الآشورية التي يتكلم بها قسم كبير من المسيحيين في الشرق الأوسط، وقسم لا بأس به من المسيحيين مسيحي الشرق الأوسط، هي بحسب علماء الآثار واللغة سليلة للغة السومرية الأكدية البابلية، وهي قريبة أو تربطها قرابة كبيرة باللغة الآرامية. مرت هذه اللغة بعصور من التقدم والتأخر، مثل الناطقين بها من الآشوريين الذين سكنوا بلاد ما بين النهرين، والذين هاجر قسم منهم في الجيل الخامس عشر نتيجة الاضطهاد الكبير الذي شنه تيمور لنك على المسيحيين في الشرق. هاجروا والتجوا إلى الوديان والجبال الشاهقة والوديان العميقة في شمال وادي الرافدين، أي في منطقة هكاري الواقع اليوم في جنوب شرق تركيا. وبعد الحرب العالمية الأولى، ونتيجة أيضا للاضطهاد الكبير الذي قامت به الدولة العثمانية ضد المسيحيين من الأرمن والآشوريين والكلدان والسريان واليونان، هاجر كل تقريبا أو قسم الكبير من الآشوريين من قراهم في منطقة هكاري إلى إيران، ومنها إلى العراق. وبعد أن مكثوا في مخيم أقيم لهم من قبل الإنجليز وقوات التحالف آنذاك، أقاموا بعد ذلك في شمال ووسط العراق. كما قلت، إن اللغة هي كائن حي، وهو ينمو، يتطور، يزدهر وينكمش استنادا إلى الحالة المعيشية السياسية الأمنية الثقافية للشعب الذي ينطق أو يتكلم بتلك اللغة. واليوم وبعد الحرب العالمية الثانية، حيث اجتمع الكثير من الآشوريين في مناطق مختلفة من العراق الحالي، والذي لم يكن موجودا قبل 1921، اجتمعوا في بعض المراكز مثل حبانية وبغداد وكركوك والموصل، وهناك تدريجيا ازدهرت أحوالهم الاقتصادية والمعيشية والأمنية، فبدأوا يهتمون من جديد بلغتهم وبتراثهم وبآدابهم، فأسسوا مدارس لتعليم أولادهم هذه اللغة. فأنا بنفسي درست في إحدى هذه المدارس في مدينة كركوك، المدرسة الآشورية الأهلية، ولمدة 6 سنوات المرحلة الابتدائية درست فيها. وكان إضافة إلى المنهاج الرسمي للتدريس في العراق آنذاك، كان لنا يوميا حصة كاملة لتعلم اللغة الآشورية. وكما يعلم بعض المهتمين بالشأن الآشوري بالشأن المسيحي في الشرق الأوسط، أن هذه اللغة
مع أختها اللغة الكلدانية واللغة السريانية. تستعمل النسخة القديمة منها في طقوس كنائس هذه الشعوب حتى يومنا هذا. ونحن الآشوريين خاصة اهتمينا كثيرا باللغة وحاولنا أن نحافظ عليها، لذا حتى اليوم بالرغم من كل الصعوبات ومن كل الاضطهادات ومن كل العراقيل التي كانت جميع الحكومات التي تعاقبت على العراق وعلى بلدان أخرى من الشرق الأوسط تضعها أمام تطور هذه اللغة، وكانت تمنع أن نتعلم هذه اللغة في المدارس الرسمية أو في المحافل الرسمية، لكننا أصرينا على أن نحافظ عليها ونطورها. وارتأيت أنا قبل عدة سنوات أن أكتب قواعد جديدة للغة التي نتكلمها اليوم، وأقدم كما قلت نزولا عند رغبة بعض الأصدقاء، أقدم الآن سلسلة من الحلقات حول قواعد هذه اللغة وتعليم هذه اللغة بطريقة علمية، بطريقة مدرسية أكاديمية. أتمنى أن تنال وأن أستطيع أن تنال رضا المستمعين والمشاهدين، وأن أستطيع أن ألبي رغبتهم في تعلم هذه اللغة، ومن الله نسأل التوفيق للجميع. سأبدأ في هذه الحلقة الأولى بالحروف والحركات، الفصل الأول. وطبعا هذا هو ترجمة غير حرفية للكتاب الذي ألفته قبل سنة، الذي نشرته قبل سنتين، وسميته أيضا القواعد الحديثة للغة الآشورية المعاصرة، ونشرته باللغة الآشورية. ولكن كما قلت الآن بدأت بترجمته إلى اللغة العربية، وأقدم حلقات على اليوتيوب عنها. نبدأ بالفصل الأول، وهو عن الحروف والحركات. في اللغة الآشورية هناك 22 حرفا ساكنا و7 حركات. مثل اللغة العربية الحركات أو الصوتيات ليست مثل اللغات الأوروبية حروف كاملة تكتب مع الأحرف الأخرى، ولكنها هي عبارة عن نقاط، وسنأتي عليها، توضع فوق أو تحت الحروف. والحروف الأساسية في اللغة الآشورية هي 22 حرفا، وهي على مجموعتين، تنقسم إلى مجموعتين نسبة إلى كتابتها: الحروف الاعتيادية أو الصغيرة مثل الإنجليزي small letters، وتستخدم في كتابة النصوص الاعتيادية، والحروف الكبيرة أو نسميها strangilo capital letters، وتستخدم في كتابة العناوين والمانشيتات، وتكتب بدون حركات. هذه الثانية الكبيرة تكتب عادة بدون حركات. وفي اللوح التالي سردت كلتا المجموعتين وما يقابلها باللغة العربية. وأود أن يعلم القارئ بأن هذه الحروف تتصل ببعضها إما من جهة اليمين أو من جهة اليسار أو من كلتا الجهتين. وهنا أضع خط صغير قبل وبعد كل حرف في هذا اللوح أو هذا الجدول للدلالة على إمكانية ارتباط أو اتصال الحرف هذا بالحروف الأخرى من جهة اليمين أو من جهة اليسار أو من الجهتين كما ترون هنا. هنا أكتب في هذا اللوح هذه الأعمدة: العمود الأول حول الحرف الصغير، الحروف الصغيرة، الثانية الحروف الكبيرة، واسم هذا الحرف كيف نسميه، وما يقابله باللغة العربية في اللغة العربية، وبعض الملاحظات حوله. نبدأ بالحرف الأول الذي هو ألب. ألب
ويقابل الهمزة على الأكثر باللغة العربية، الهمزة، وبعض المرات المدة أو الأليف الممدودة، الهمزة، ويسمى ألب. والحرف الثاني بيت، يسمى بيت ويكتب صغيرة هكذا وكبير وتقريبا مشابهان. بيت وهو الباء في العربية. جمل، جمل، الحرف الثالث جمل، ويقابل الجيم ملفوظة على الطريقة المصرية ج وليس ج، ج. دلت، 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 وهو حرف الداء، دال. هي يكتب صغيرا هكذا وبالصنجيل هكذا، هي، وهو الحرف الهاء. واو، واو مثل العربية واو. زين مثل العربية زاء. خيت، خيت، وهو الخاء العربية. طيت، طيت، وهو الطاء العربية. يود، يود، وهو الياء. كاب، كاب، وهو الكاف. وهذا الحرف له 3 أشكال. عندما يأتي في البداية في الوسط يكتب هكذا، وعندما يأتي في النهاية يكتب هكذا، هذا الأخير. هنا عندنا هذا بالوسط، وبالأخير عندما يكون متصل مع الحروف الأخرى. ولكن إذا جاء في النهاية، في نهاية الكلمة منفصلا، فيكتب هكذا. لمد، لمد، وهو حرف اللام. ميم، هو حرف الميم أيضا بالعربية، فيكتب هكذا بالبداية والوسط، ويكتب هكذا في النهاية سواء كان متصلا أو منفصلا. نون، حرف النون، وهذا أيضا له أشكال مختلفة. فإذا جاء في وسط في بداية الكلمة وسطها يكتب هكذا، ولكن إذا جاء في نهايته فيكتب بهذه الطريقة، هذا القسم. أوكي، إذا كان متصلا مربوطا مع الكل، ويكتب هكذا إذا كان منفصلا. سمكث، سمكث أو سمكت، وهو حرف السين. عي، عي، أو اي، وهو حرف العين باللغة العربية. بي، بي، مثل البي اللاتينية، لا يوجد هذا الحرف في اللغة العربية، لأن في العربية عندنا باء، ليست لنا باء، بي. صاد، صاد، وهو حرف الصاد، صاد. قوب، وهو حرف القاف. ريش، وهو حرف الراء. شين، وهو حرف الشين أيضا عربي. تاو، وهو الحرف الأخير ويقابله بالعربية حرف تاء. ومن الجدير بالذكر أن هذه الحروف تجمع حسب ترتيبها الأبجدي في 6 كلمات هي أبجد، هوس، خطي، كلمن، صعبس، قرشت. وهذه أبجد هوس ليست عربية في الأصل، هي نسبة إلى الحروف الآشورية والآرامية التي لها هذا التسلسل في الأبجدية، لأن اللغة العربية ليست لها هذا التسلسل. التاء ليست الأخيرة في اللغة العربية، إنما الياء هي الأخيرة. لكن أبجد هوس خطي كل من صعب قرشت هي على اللغة الآرامية والآشورية وليست على اللغة العربية. لنا شيء آخر، قسم آخر من الحروف المضافة نسميها الحروف الملينة. ملينة أي أدخل عليها تليين، نسميه ركاخة،
نظرا لعدم وجود حرف محدد لبعض الألفاظ الواردة في الكلمات التي دخلت إلى اللغة الآشورية من لغات أخرى، عمد علماء اللغة إلى إدخال بعض العلامات على بعض من الحروف لإعطائها ذلك اللفظ الجديد. وهذه العلامات هي نوعين: أولاها عبارة عن نقطة كبيرة توضع تحت الحرف، وثانيها عبارة عن خط قصير متموج يوضع تحت الحرف كما نرى في هذا اللوح. حرف الباء عندما توضع نقطة كبيرة تحته يتحول اليوم إلى الواو، يلفظ كواو، لكن في الأصل كان يلفظ في الإنجليزية، حرف الفي، ولكن لا أدري لماذا نتيجة مرور الأزمنة واحتكاك اللغة الآشورية باللغات الأخرى تحول لفظ هذا الحرف في إلى حرف واو أيضا. حرف الجمل إذا وضع تحته نقطة كبيرة يتحول إلى غين، إلى حرف الغاء العربية، عين أو غين. وإذا وضع تحت حرف الجمل خط متموج بهذا الشكل اللي ترونه، فهذا الحرف سيتحول لفظه إلى جيم، العربية كما يلفظها العراقيون والسوريون واللبنانيون. والحرف الدال تحته نقطة كبيرة يتحول إلى ذال، الذال. كذلك حرف الكاف إذا وضعت نقطة كبيرة تحته يتحول إلى خاء، إلى الخاء. وإذا وضع تحته خط متموج فيلفظ عند ذلك كحرف تش، كما في الإنجليزية في church CH، تحول مثل لفظه كما CH الإنجليزية كما في الكلمة church. أوكي. وحرف ال P إذا وضع تحته قوس كما نرى هنا يتحول إلى فاء، لأنه ليس وجود لحرف الفاء في الأصل اللغة الآشورية، في حروف اللغة الآشورية الأصلية فاء، يتحول هذا إلى فاء. شين، حرف الشين إذا وضع تحته هذا الخط المتموج فيلفظ عند ذلك جين، يصير جين مثل الجي الفرنسية كما في جان. والحرف التاء أو تاو إذا وضعت نقطة تحته يلفظ ثاء، يصبح ثاء. طريقة رسم الحروف: هناك 3 خطوات يجب اتباعها لرسم الحروف بصورة صحيحة وسهلة. أولا، يجب الانطلاق من على السطر دائما، يجب أن نضع قلمنا يدنا على السطر. ثانيا، الكتابة تكون من اليمين إلى اليسار كما في العربية. ثالثا، الكتابة تكون من السطر فما فوق ومن السطر فما دون، ليس كما هناك قسم يبدأون من فوق السطر وينزلون إلى السطر، هذا غلط. إنما دائما نبدأ من السطر إلى فوق وإلى تحت ومن اليمين إلى اليسار كما هو مبين هنا في هذا الشكل. رسمت خطوات رسم الحروف وأعطيتها هذه الأرقام. فالألب تكتب قبلا من هنا هيك كذا وتصعد كذا، وليس كما يعمل قسم يعملها هيك وينزل من فوق إلى تحت، لا. البيت كذلك 1 2 3، جمل 1 2 3 وهلم جرا. الحركات هي عبارة عن نقط صغيرة أو نقاط صغيرة توضع فوق أو تحت الحروف الساكنة لإعطائها صوتا معينا. وعدد الحركات في اللغة الآشورية المعاصرة هي 7. الحركة الأولى اسمها سقابة بالبي، سقابة، وشكلها هو نقطتان مائلتان إلى جهة اليسار توضعان فوق الحرف مباشرة ليعطيانه صوت فتحة طويلة
أو مدة. مثلا الباء فوقها نقطتين تصير باء، باء. بيت فوقها نقطتين باء. دلت سقافة دا، واو سقافة وا. نسمي هيك عندما نتهجى نقول بيت سقافة باء، دلت سقافة دا، واو سقافة وا. با دا وا. الحركة الثانية هي بتاخة، بتاخة، وشكلها نقطتان إحداها فوق الحرف والأخرى تحت الحرف، وتعطيان للحرف صوت فتحة قصيرة، فتحة قصيرة، كما في كلمة خط باللغة العربية، خط. فالباء بيت بتاخة به، به. دلت بتاخة ده، واو بتاخة وه، ب د و. ليس كما هذا با دا و. وهناك له تطبيقات سوف نأتي على شرحها في حينه. زلامة ياريخة، الحركة الثالثة تسمى زلامة ياريخة، ومعناها زلامة طويل. ياريخة يعني طويل، زلامة معناها كسرة، ممكن أن نقول باللغة العربية. وشكله هو عبارة عن نقطتان مائلتان توضعان تحت الحرف مباشرة، وتعطي له صوت حرف إي بالإنجليزية، كما في كلمة وين، يعني تعطي له صوت إي إي إي، لا إي ولا إي إي. والرابع هو زلامة كرية، أو الكسر القصير، كرية معناه قصير، وشكلها نقطتان أفقيتان، أفقيتان توضعان تحت الحرف، وتعطي له صوت كسرة، كسرة، كما في كلمة قط، قط العربية قط. لا نقول قيط قيط، إنما نقول قط، ليس إيه. مثلا بيت زلامة ب، دلت زلامة د، واو تصبح و، ب د و. الحركة الخامسة هي الرواخة، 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 وهي عبارة عن هي مركبة من حرف الواو الساكن فوقه نقطة، يعني الحرف الواو مع النقطة يشكلان حركة الرواخة، والتي تعطي صوت أو أو وليس أو كما في كلمة جو الإنجليزية جو. فباء مع الرواخة تصير بو، ودلد مع الرواخة تصير دو، وواو مع الرواخة تصير وو بو دو وو. والحركة السادسة هي الرواسة، الرواسة، وهي عبارة عن أيضا حرف الواو ولكن تحته نقطة، تحته نقطة، وتعطي للحرف، وتوضع طبعا بعد الحرف، يعني لا توضع فوقه كما النقاط، وإنما هذه الرواخة والرواسة توضعان بعد الحرف مباشرة، بعد الحرف مباشرة، وتعطيان له صوت أو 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 أو، كما في الكلمة العربية سكون، واو هنا سكون، لا نقول سكون ولا سكون، إنما سكون أو. مثلا باء مع الرواسة تصير بو، دلت مع الرواسة تصير دو، واو مع الرواسة تصير وو وو، بو دو وو. أوكي. أما الحرف الأخير السابع هو خواصة، خواصة، وهو عبارة عن يود، حرف يود تحته نقطة، ويوضع أيضا بعد الحرف الساكن يعطي له صوت الياء العربية، كما في كلمة أبي إي، يعطي صوت إي. فالباء مع الخواصة تصير بي، والدلد مع الخواصة تصير دي، والواو مع الخواصة تصير
وي. هذه هي الحركات في اللغة الأشورية. الآن نتمرن قليلا على قراءة الحروف مع الحركات. أولا نأتي مع الحركة الأولى هي سقاطة، نقرأ هكذا: الألف با جا دا و ها و زا خا طا يا كا لا ما نا سا با صا قا را شا تا. ومع البتاخة نقرأها هكذا: ب ج د ه و ز خ ط ي ك ل م ن س ب ص ق ر ش ت. أما مع الزلام الطويل: ب ج د ه و ز خ ط ي ك ل م ن س ب ص ق ر ش ت. مع الزلام القصير: ب ج د ه و ز د خ ط ي ك ل م ن س ب ص ق ر ش ت. مع الرواخة: او بو جو دو هو وو زو خو طو يو كو لو مو نو سو او بو صو قو رو شو تو. مع الرواسة: او بو جو دو هو وو زو خو طو يو كو لو مو نو سو او بو صو قو رو شو تو. مع الخواصة: اي بي جي دي هي وي زي حي طي يي كي لي مي ني سي اي بي صي قي ري شي تي. إلى هنا أتوقف، أنهي الحلقة هنا لأنه صارت 27 دقيقة تقريبا، ولا أريد أن أطيل الحلقات كي لا تكون مملة. ألقاكم في الحلقة القادمة واستودعكم الله، وإلى اللقاء. مرحبا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في الحلقة السابقة تحدثنا عن الحروف والحركات، وفي هذه الحلقة سنواصل الحديث عنها وننتقل إلى مواضيع أخرى. قبل كل شيء لدينا مجموعة من الملاحظات الهامة حول الحروف والحركات. الملاحظة الأولى هي حول حروف العلة في اللغة الآشورية المعاصرة. حروف العلة هي حرفان، هما حرفان في اللغة الآشورية وليس ثلاثة كما في اللغة العربية، وهما حرف ألب ويود، الألف والياء، وتسميان حروف ناقصة أيضا أو مريضة أو معلولة، لأنها تتغير أو تسقط كتابة أو لفظا، كتابة أو لفظا، أو كتابة ولفظا، إما كتابة أو لفظا أو كتابة ولفظا في آن واحد. عندما نشتق أو نصرف الكلمة عند الاشتقاق والتصريف، كما سنرى في موضوع الفعل. أمثلة: قائم، قائم وهو جذر الفعل قامة، عندما نشتق منه اسم الفعل يكون قيامة، قيامة، أي أن ألف ألب تتحول إلى يود، إلى ياء. وفي صيغة الأمر
يكون قم، قم، أي أن الألف تسقط وتختفي كليا. كذلك ياتو، حرف اليود هنا ياتو في كلمة ياتو أو فعل جذر الفعل، وهو جذر الفعل جلس، يصبح اسم فعله تاوى، تاوى. اليود تكتب ولا تقرأ، لذلك يدل هذا الخط المائل الموضوع فوقها يدل على ذلك، على أنها لا تقرأ كما قلنا في سابقا. أما صيغة الأمر منه فتكون تو، تو، أي أن ياء أو يود تختفي كليا. الملاحظة الثانية هي حول حرف العين الذي هو مشكلة قليلا في اللغة الآشورية المعاصرة، لأن حرف العين يلفظ كهمزة مضخمة يخرج من مؤخرة الفم وليس من الحنجرة كما في العربية. فعلى سبيل المثال كلمة آمر، عامر، لا نقول عامر إنما آمر، آمر، وتعني يسكن، يسكن. نقول كما لفظتها تلفظ آمر مع تضخيم الهمزة طبعا، آمر. وعندما يأتي حرف العين ساكن لا يلفظ، بل يؤدي إلى تضخيم لفظ الحرف الذي يسبقه أو الذي يليه. على سبيل المثال كلمة ضانا، ضانا هي عدانا لكننا نلفظها ضانا، عين لا تلفظ ولكن دلث تضخم. وكلمة مارع لا نقول مارع إنما نقول مارع، مارع بتضخيم الراء والميم اللذان يسبقانه مع عدم لفظ العين نفسها، مارع، والتي تعني يمرض. أما عندما ترد أو يأتي حرف العين في وسط الكلمة ويكون متحرك يلفظ مثل الياء في أغلب الأوقات. فعلى سبيل المثال نقول باية بدلا من باء، باء، وتعني هذه الكلمة يريد، يريد. ثالثا التقاء الساكنين. عندما يأتي حرفان ساكنان متتاليان في الكلمة تطبق عليهما القاعدة التالية: ألف، إذا كان الحرف الساكن الثاني من إحدى هذه الأحرف عين، ميم، لمت، يود، نون، واو، ه، ريش، ألب، والتي تجمع في كلمتي أملي نهرة لتسهيل الحفظ، أملي نهرة، والتي تعني فعلة النور، فعلة النور، أملي نهرة. عندما يأتي الحرف الثاني الساكن يكون من هذه الأحرف نعطي له كسرة خفيفة، نعطي كسرة خفيفة للحرف الأول، يعني الحرف الذي يسبقه، لفظا لا كتابة. يعني عندما يكون الحرف الساكن الثاني من أحد هذه الأحرف نعطي كسرة خفيفة للحرف الذي يسبقه الأول من الساكن لفظا، وذلك لفظا لا كتابة، وننهي المقطع عند الحرف الثاني، عند هذا الحرف الثاني الذي هو أحد هذه الأحرف. على سبيل المثال، والمثال يوضح ما قلناه، نقول مدن خ،
مد خاء، والتي تعني المشرق، مد خاء. مد، انظروا نعطي كسرة خفيفة للحرف الأول الساكن الذي هو دال، دلت، مد خاء. ومن أجل إلفات النظر إلى ذلك يوضع خط صغير أفقي تحت الحرف الساكن الثاني، في هذه الحالة نون، هو النون، مد خاء، وهذا الخط يسمى مهجيانة، مهجيانة. أما في حالة كون الحرف الساكن الثاني من غير الأحرف التسعة المذكورة على أي عملين أخرى فعندها ننهي المقطع الأول به ونبدأ المقطع الثاني بالحرف الآخر. فمثلا نقول جر بيا، جر بيا، جر إلى هون، جر بيا. ولإلفات النظر يوضع خط صغير أفقي فوق الحرف الساكن الثاني، أي هكذا، جر بيا، يوضع خط صغير فوق حرف الباء هنا، بيت، وهذا الخط يسمى مرهطانة، مرهطانة. ملاحظة الرابعة: الحروف التي تكتب ولا تقرأ. هناك حروف نكتبها ولكن لا نقرأها، مثل ما هناك في لغات أخرى أيضا. مثلا في اللغة الإنجليزية لدينا كلمة نايف تبدأ بالكي ولكن لا تلفظ الكي هذه. أما من أجل إلفات النظر على هذا الشيء، على أن هذا الحرف لا يلفظ، نضع خط صغير مائل فوقه للدلالة على عدم لفظه. مثل كلمة ناشا، هذه الألف الواردة في البداية لا تلفظ، ويدل على ذلك هذا الحرف، هذا الخط الموضوع فوقها. نقرأها ناشا، ناشا، ما لا نقول أنا ناش، أناشا، نقول ناشا بإهمال الألف التي في بدايتها والتي عليها الخط المائل. ومعنى هذه الكلمة هو إنسان، إنسان. وهذا الخط المائل الموضوع فوقه يسمى متلقانة، متلقانة. خامسا: حركة بتاخة وحركة زلامة كريا. الملاحظة هذه حول هاتين الحركتين. بتاخة طبعا كما قلنا هو حرف فتحة قصير، وكذلك زلامة كريا أو زلامة القصير هو كسرة قصيرة خفيفة. هاتين الحركتين عندما تسبقان حرفا متحركا تؤديان إلى مضاعفته، أي أنه يصبح مشددا. على سبيل المثال قتا، قتا، كلمة قتا، انظروا أنه حرف التاء الذي يأتي بعد هذه حركة بتاخة يتضاعف، قتا مرتين، وتعني يدة، يدة أي آلة أو طنجرة. وكذلك دبة، زلام القصير، هذا زلام القصير الذي نقطتان أفقيتان، دبة تؤدي إلى مضاعفة الحرف الذي يليها الذي هو باء، بيت، وهذه الكلمة تعني الدب، الدب. هنا ننتهي من ملاحظات حول الحروف والحركات. نأتي إلى المقطع والكلمة. مما تقدم نفهم بأن الحرف والحركة هما اللبنة الأساسية للغة، ومنهما تصنع المقاطع، ومن المقاطع تتركب الكلمات، والكلمات هي الحجارة أو القراميد التي عليها يقوم بنيان اللغة كله. وفي اللغة الآشورية كما في كثير من اللغات فإن ما يحدد المقطع ليست الحروف الساكنة بل الحركة. فعدد الحركات في الكلمة هو الذي يحدد عدد مقاطعها، أي أن المقطع لا يمكن أن يحتوي على أكثر من حركة واحدة.
والمقاطع لها أهمية كبيرة في اللغة الآشورية لسببين. الأول هو أن جذم أو بتر الكلمات يتم على أساسها كما سنرى لاحقا في موضوع الجذم. والثاني هو أن عليها تقوم الأوزان الشعرية والألحان الكنسية والمدنية. اعلم أيها القارئ الكريم أن المقطع في اللغة الآشورية يمكن أن يحتوي على أكثر من حرف، إذ يمكن أن يحتوي على حرفين أو ثلاثة. مثلا في كلمة نشرة والتي تعني النسر، نشرة المقطع يتكون من حرفين وحركة واحدة طبعا من حرفين. في كلمة بتلتا المقطع الأول يتكون من 3 أحرف، بيت تاو لمت. هذه ليس حرفا، إنما هي حركة. هنا واو تحتها نقطة، ليست بعد حرف، إنما هي حركة أو كما قلنا في أعلى. بتلتا إذن وتعني بتول. ننتقل إلى الفصل الثاني، وهو فصل قصير نذكر فيه عناصر الكلام. استخصد مملة أي عناصر الكلام، the parts of the speech. الكلام أو الخطاب هو عبارة عن مجموعة من الكلمات التي بها نعبر عن أفكارنا ومشاعرنا ونتواصل مع الآخرين، ومنها تتكون اللغة طبعا. الكلمات التي تكون الكلام أو الخطاب هي على أنواع مختلفة، وهي تؤدي أدوارا مختلفة في الكلام وتسمى بعناصر الكلام، وهي في لغتنا الآشورية كما في كثير من اللغات الأخرى 7 أنواع. إذن كلمات الخطاب هي 7 أنواع، وهي أولا الاسم، شمة الاسم، ويدعى أيضا الموصوف مشتمهانة، وهو عبارة عن كلمة تشير إلى شخص أو فرد أو شيء، مثل آشور، باسل، داود، كتاوى، طورة، أي آشور، باسل، داود، كتاب، جبل. والاسم هذا اسم، والاسم له معنى كامل بذاته. عندما نقول باسل نعرف باسل هذاك الإنسان الذي يسمى باسل. وللاسم جنس مذكر ومؤنث، وعدد مفرد وجمع. العنصر الثاني هو الصفة، شوماها، وهي الكلمة التي تشير إلى حالة أو خواص الاسم، وتكون تابعة له وملحقة به، وليس لها معنى كامل بذاتها، ولها نفس خواص الاسم من حيث الجنس والعدد، يعني مذكر مؤنث مفرد جمع. مثال: هونانا، نصيخة، ياريخة، خوارة، شخينة، أي عاقل، ناجح، طويل، أبيض، حار. هي كلها صفات. العنصر الثالث هو الضمير، خلب شما، وهو عبارة عن كلمة أو حرف، ممكن أن يكون حرفا أيضا، تقوم مقام الاسم الصريح وتشير إليه، ومن الممكن أن تكون منفصلة أو متصلة. لدينا كما في العربية ضمائر متصلة وضمائر منفصلة بالاسم، كما سنرى لاحقا. مثل أنا، وهو أنا يشبه العربية، أنا نقول لا أنا، نقول أنا، كما في جنوب العراق في العامية الجنوبية للعراق يقول أنا، كما نحن بالآشورية أنا. أنت، أخنن نحن، وها
بدون نقطة كبيرة للمذكر ضمير متصل يتصل في نهاية الكلمة عندما يكون المفعول به يأتي، فسنرى في حينه الهاء وحدها هو يعني هو هاء للمذكر، وهاء مع نقطة كبيرة هي للمؤنث، أي أن أنا تعني أنا كما قلت، آت تعني أنت، أخنا تعني نحن، والهاء هذه تعني الهاء المذكرة، والهاء مع نقطة تعني الهاء ألف، أي ضمير الثالث الضمير الغائب المؤنث. العنصر الرابع هو الفعل سعرانا سؤرانا سؤرانا، وهي الكلمة التي تشير إلى عمل ما، تشير إلى عمل، إلى فعل، مثل قائم يقوم، آزل يذهب، كاتب يكتب، تخمن يفكر، جاخك يضحك. وللفعل أزمنة مختلفة تشير إلى وقت وقوعه، وله أشكال مختلفة نسبة إلى القائم به كما سنرى لاحقا. العنصر السادس هو الظرف الملتة، وهي كلمة غير متغير لا تتغير، تتبع إلى الفعل، تابعة للفعل وتعرف عنه، تتبع الفعل وتعرف عنه، تعطينا معلومات أكثر عن الفعل. والظروف على أنواع مختلفة، فهناك ظرف مكان وظرف زمان وظرف حالة وإلى آخره، سنرى ذلك في حينه. من ضمن الظروف قام باللغة الآشورية، قام، بار، قدمت، برمشة، صويانائيت، قطيرائيت، والتي تعني قبل، بعد، صباحا، مساء، طوعا، جبرا. والعنصر السادس، عفوا كان هذا خامسا، العنصر السادس هو حرف الجر، يسمى بالآشورية قديمت سيامه، حرف الجر، وهي كلمة أو حرف غير متغير، كلمة أو حرف يتبع إلى الاسم. قلنا الظرف يتبع إلى الفعل، أما حرف الجر فهو تابع للاسم ويعرف عنه، يعطينا معلومات أكثر عن الاسم، عن مكانه وعن أوصافه، عن بعض الأمور التي تهم الاسم، مثل جو في، يعني نقول الكتاب في الدرج، يعني الكتاب يعطينا معلومات أكثر عن الكتاب أين هو. على، قا، لي، إلى، لمت بوحدها لي، لما بالعربي أيضا لي، للبيت، للرجل، للإنسان. جاواي داخل، اللل فوق، في، على، إلى، لي، داخل، فوق. والعنصر الأخير السابع هو أداة الوصل السارة، السارة، وهي الكلمة أو الحرف أيضا التي تربط بين كلمتين أو جملتين، مثل دال وحدها د وتعني الذي. انظروا هذا الحرف الوحيد دلت عندما يأتي قبل الاسم، يعني قبل الكلمة، يعني الذي. ويعني أي، يعني أيضا و ين يعني أي، يعني أو أرجع من جديد، دلت يعني الذي، يعني أيضا أو كذلك،
وين يعني أو. وسنقدم شرحا مفصلا لكل من هذه العناصر في الصفحات القادمة. نأتي إلى الفصل الثالث وهو عن الاسم. شمة العنصر الأول من الكلام. شمة الاسم، شمة أو the noun. كما رأينا أن الاسم في عناصر الكلام أن الاسم هو كلمة لها معنى كامل بذاتها، وهي تشير إلى شخص أو فرد أو شيء ما، والاسم لا زمان له، ليس له زمان. مثال: آشور داود أريا نشرة ماتا كتاوى كيبا. كما ترون أن في اللغة الآشورية ليس هناك نقول accent، يعني في الكلمات ليست لها accent، يعني ليس لها لا ندوس على أي من الكلمة من الحروف والمقاطع. لا نقول داويد أو داويد، نقول داوت. لها كل المقاطع لها نفس الوزن. أريا نشرة ماتا كتاوى كيبا، يعني آشور داود أسد نصر قرية كتاب حجر. ملاحظة هامة: في اللغة الآشورية المعاصرة كل الأسماء وكل الصفات تختم بألف ساكنة، بأليف ساكنة، عدا المجذومة أو المبتورة منها. طبعا عند البتر وعند الجزم تسقط هذه الألف، ولكن الأسماء في حالتها الاعتيادية والصفات في حالتها الاعتيادية كلها في اللغة الآشورية، إذا كانت آشورية، إذا لم تكن أجنبية داخلة إلى اللغة كما سنرى، تختم بالألف ساكنة. نأتي إلى أصناف الاسم. الاسم له أصناف مختلفة. أصناف الاسم the types of the noun. الاسم على أصناف مختلفة، وهي اسم علم، شمقنوماية، اسم علم، وهو الاسم الذي يرمز إلى شخص أو فرد أو شيء معين ومحدد، مثل مريم، سرغون، سامي، بغداد، لبنان، دقلت، فرنسا. مريم، سرغون، سامي، بغداد، لبنان، دجلة، فرنسا. اسم الجنس شما جنسناية، وهو الاسم الذي يشمل جميع أفراد جنس معين بدون تحديد أي منها، ولا يرمز إلى فرد محدد، وينقسم إلى قسمين: واقعي ومعنوي. الاسم الواقعي، ويسمى أيضا طبيعي، هو الذي يشير إلى شيء له وجود في الواقع والطبيعة المحسوسة، مثل كيبا حجر، عينا عين، طورة جبل، ناشا إنسان، وردة ورد. ثاني، الاسم المعنوي هو الاسم الذي يرمز إلى شيء غير موجود في الواقع والطبيعة المحسوسة، بل وجوده هو في الفكر فقط، مثل ميتروتا، والتي معناها الفضيلة. لا أحد يمكن أن يرى الفضيلة تمشي في شوارع. ميتروتا. برناشوتا الإنسانية. خبة الحب. طوتا الخير والصلاح. صورة الأمل. ثم لدينا الاسم الجمعي شمكنوشيايا، هو الاسم الذي يرمز إلى مجموعة بالرغم من كونه في صيغة المفرد، مثل عما شعب، عما شعب. كنشا جمع. أمتا أمة. بسقة قطيع. شوطة عشيرة. طائفة طائفة.
طائفة طائفة. الاسم البسيط شم بشيطة. الاسم يمكن أن يكون بسيطا أو يكون مركبا. الاسم البسيط هو الاسم المتكون من كلمة واحدة ويشمل غالبية الأسماء، وكل الأسماء التي ذكرناها حتى الآن هي أسماء كانت بسيطة غير مركبة. الاسم المركب شم مركوة، وهو الاسم المتكون من كلمتين متصلتين ترمزان إلى شيء واحد. هو اسم لشيء واحد مو لشيئين، ولو أنه متكون من كلمتين، حيث أن الكلمة الأولى منهما تكون مجذومة. تكون في اللغة الآشورية الكلمة الأولى هي على مجذومة صيغة الجذم، والثانية ممدودة مثل بيت كريه. انظروا، بيت كريه هي كلمتان بيت وكريه، وتعني مستشفى أي بيت المرضى. كريه مرضى، بيت هي جذم لكلمة بيتا، بيت كريه. برا إيدا، تاء لا تلفظ لأنها عليها هذا، برا إيدا، وتعني كفوف جوانتي. برا إيدا. برخة ليلة، برخة ليلة خفاش الليل. أزلة كوشة، لا نقول عزلة، أزلة كوشة. انظروا كيف نضخم العين. أزلة كوشة، وتعني عنكبوت. سبر يوما، سبر يوما، وتعني جريدة، جريدة. اسم الجوهر أو الاسم الوصفي شم أوسيايا ينشم شوماهايا، ينشم شوماها، شم شوماها، وهو الاسم الذي يرمز إلى جوهر الكائنات والأشياء ويصاغ من الاسم أو الصفة. هذا اسم نصيغه نشتقه من الاسم والصفة، أو نصنعه من الاسم والصفة أو الصفة، وذلك بتحويل حركة وهذه هي طريقة الاشتقاق أو الصنع، بتحويل حركة الحرف ما قبل الأخير إلى الرواسة. إذا كانت سقافة وزلامة وغير حركة نقلبها إلى الرواسة ونضيف حرف تاو مسقوفة، يعني ذات حركة سقافة مع ألف ساكنة في نهايته، طبعا دائما ألف ساكنة لأنه صفة. وبعبارة أخرى إضافة مقطع أوتا، واو رواسة وتاو سقافة مع ألف، هذا المقطع نضيفه إليه بعد حذف حركة الحرف ما قبل الأخير. حركة حرفه ما قبل الأخير نحذفه. مثل هنا توضع الصورة ناشوتا، ناشا الإنسان. ماذا نعمل؟ هذه سقافة حركة شين التي ما قبل الألف الختامية التي لا نعيرها اهتمام. ناشا تصير أو، ناشو، ونضيف تاو سقافة ألف ناشوتا. ألاها تصير ألاهوتا، ألاهوتا. بابوتا من بابا، بابا بابوتا. برونوتا من برونا، برونا الابن يعني ابن. ألاهوتا، ألاها يعني الله، الله. قبل كنا نلفظها اللاهوتا لأنه هنا هاي بتاخة، ولكن هاي هنا شواذ، لا نضاعف كلمة الحرف الذي يلي البتاخة، إنما نتركه كما هو. ألاهوتا، ألاهوتا، ألاها الله. ظاهر أنه قبل 100,000 السنين كانوا يقولون اللاهوتا، ومنها طبعا جاءت أيضا كلمة في اللغة العربية التي هي أخت اللغة الآشورية القديمة الله، اللاهوتا، الله. في جذب الكلمة ألاها أيضا راح تصير أله يعني الله، أله. بابوتا تعني اللاهوتا طبعا تعني اللاهوت. بابوتا تعني الأبوة،
من بابا، بابا تعني أب، بابا. من أيضا بابا في بعض اللهجات العربية، بابا هي بابا في اللغة الآشورية. برونوتا من برونة، برونة تعني الابن، وبرونوتا تصير بنوة، بنوة. قشية تعني قاسي، قشية، واسم جوهرها أو وصف الاسم الوصفي هو قشيوتة، قشيوتة، ياء تحذف حركتها وبعدها نضع المقطع أوتا، قشيوتة. قديشوتة من قديشة أي القداسة، قديشوتة من قديس، من صفة، هنا من صفة، هنا من اسم نركبه ونصنع الاسم الوصفي، هنا نصنعه من صفة. قديس، قديس هو صفة، فتصير قديشوتة، قديش، قديشوتة، قداسة. جوروتة، جوروتة من جورة أي كبير، أيضا صفة، كبير يعني كبر، أو أيضا تأتي بمعنى رجولة، العفو هنا رجولة. جوروتا من جورة رجولة. أرزوتا من أرزة، أرزوتا من أرزة يعني هنا رجول، العفو. جوروتا هي كبر، من كبير الكبر. وأرزوتا من أرزة يعني رجولة، من رجل. سخلوتة من سخلة يعني جهالة، من جهل. خواروتة من خوارة يعني بياض، من أبيض. قريروتة من قريرة يعني برودة، من برد. أوكي. سنكتفي بهذا القدر في هذه الحلقة، لقد نحن في الدقيقة 34. نكتفي ونقف هنا إلى أن نلتقي في الحلقة القادمة إن شاء الله لتكملة ما بقي، وهو الكثير من الاسم، من هذا الفصل الذي هو عن الاسم. ألتقيكم في الحلقة القادمة وأستودعكم الله. إلى اللقاء. مرحبا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة في الحلقة الثالثة من هذه السلسلة. في الحلقة السابقة تحدثنا عن عناصر الكلام وعن الاسم، العنصر الأول من الكلام الذي هو الاسم، ورأينا أصناف الاسم المختلفة. في هذه الحلقة سنبدأ بالجزء الآخر الذي هو جنس الاسم، جنسة شمة أي المذكر والمؤنث. Gender of the noun is masculine and feminine. الاسم في اللغة الآشورية المعاصرة يكون إما مذكرا ذخرانايا أو مؤنثا نقبتانايا كما في اللغة العربية. شمة ذخرانايا الاسم المذكر ماسكولين. كل الأسماء التي لا تنتهي بالتاء هي مذكرة عدا بعض الشواذ الذي سنتحدث عنه لاحقا، مثل ناشا، حيوان، كتابة، وردة، كيبة، صهرة، ياما، شلامة، خبة، كربة، خشة، أي إنسان، حيوان، كتاب، ورد، حجر، قمر، بحر، سلام، حب، غضب، حزن. شمة نقبتانايا الاسم المؤنث فمنين. بصورة عامة ألف، بصورة عامة كل اسم ينتهي بحرف التاء هو مؤنث عدا بعض الشواذ الذي سنذكره لاحقا، مثل مديتا، ماتا، مديتا مدينة، ماتا قرية، يمت بحيرة، سلت سلة، رمت تلة، أمتا أمة،
خطيت خطيئة، خطيئة، شبلت سنبلة، سبت شفا. باء. هناك بعض الأسماء المؤنثة لا تظهر علامة تأنيثها تاو إلا في الجمع فقط، مثل يما جمعها يماتي، أرآ أرآتي، عينا عيناتي، أقلى أقلاتي، إيدا إيداتي، صبأ صبآتي، أرخى أرخات، أي أرض، عين، رجل، يد، أصبع، طريق. تاء. أسماء الإناث من البشر والحيوانات هي مؤنثة وإن لم تنتهي بحرف التاء، مثل مريم، شميرم، روزا، شموني، خنا، أنا، أي مريم، شميرام، شموني، روزا، خنا، أنا. ثاء. أسماء القرى والمدن والمناطق والبلدان جميعها مؤنثة. قرى، مدن، مناطق، بلدان جميعها مؤنثة وإن لم تحمل علامة التأنيث. جيم. أسماء أعضاء الجسم الزوجية جميعها مؤنثة سواء حملت علامة التأنيث تاو أو أم لا، مثل أينة، إيدة، أقلة، كليتة، أي عين، يد، رجل، كلية إلى آخره. منيانة شمة بدعنايا سجينايا. عدد الاسم أي المفرد والجمع. Number of the noun is singular and plural. للاسم في اللغة الآشورية المعاصرة عددان فقط، المفرد غدانايا والجمع سجي آنايا، ولا وجود للمثنى فيها. الاسم المفرد هو كل اسم يرمز إلى شخص أو شيء واحد فقط، مثل ناشا، براتا، بابا، يما، أريا، بيتا، كيب، أي إنسان، بنت، أب، أسد، بيت، حجر. الاسم الجمع أو اسم الجمع هو كل اسم يرمز إلى اثنين أو أكثر، مثل ناشئ، بنات، بابوات، يمات، أري، بات، كيب، أي ناس، بنات، آباء، أمهات، أسود، بيوت، أحجار. ملاحظة مما تقدم يتبين ما يلي. ألف. أن جميع الأسماء المفردة تنتهي بحركة سقابة، زوعة سقابة، حركة سقابة للحرف الأخير، أي أن الحرف الأخير فيها هو مسقوف، أي يحمل حركة سقابة، أي أن حركة سقابة الموضوعة على الحرف الأخير الذي يسبق الألف الختامية من الكلمة هي علامة الإفراد. باء. إن جميع الأسماء الجمع تنتهي بحركة الزلامة الطويل، زلامة ياريخ، مقطين مائلتين تحت الحرف، الموضوعة تحت الحرف الأخير، أي ما قبل الألف الختامية، مما نستنتج أن هذه الحركة هي علامة الجمع بالنسبة لجميع الكلمات في اللغة الآشورية ولجميع أنواع الجمع كما سترى أدنى. أتشتسجياناي أنواع الجمع the types of the plural. هناك في اللغة الآشورية المعاصرة نوعان من الجمع السالم سجياناي شلمة، والجمع المكسور سجياناي تويرة أو الشاذ أو جمع التكسير كما في العربية. ولكل من هذين الجمعين مجموعات متعددة تنتظم تحتها الأسماء المختلفة. سجياناي شلمة الجمع السالم regular plural، وهو الجمع الذي لا يحدث فيه تغيير على أحرف الكلمة لا بالزيادة ولا بالنقصان، بل تتغير فيه الحركات فقط،
ويشتمل على 5 مجموعات من الأسماء هي: المجموعة الأولى كوناشا قدمايا، المجموعة الأولى الأسماء المذكرة التي يتغير فيها سقاپا الأخير إلى زلام طويل فقط، كما هي القاعدة. مثل في المفرد ناشا صير ناشه، معناه الإنسان، إنسان. جورا جوري، جورا جوري. رجل رجل. شورا شوري، فتى. أليمة أليمة، شاب. ملكة ملكة، ملك. أريا أرية، أسد، أسود. كتاوة كتابة، كتاب، كتب. كيبة كيبة، حجر، أحجار. انظر أنه لاحظ أن الحجر في اللغة العربية شاذ، جمع تكسير، إنما في اللغة الآشورية جمعه سالم. ديوة ديوة، ذئب، ذئاب، وهذا أيضا ذئب، ذئاب. ديوة ديوة. كلبة كلبة، كلب، كلاب. المجموعة الثانية كوناشة ريانة، الأسماء الأجنبية التي تنتهي بحرف ساكن تجمع بإعطاء حركة زلامة طويل لهذا الحرف مع ختمها بالألف. أما المنتهي بحرف متحرك فيضاف إليها حرف يوت بزلامة طويل مع ألف الختام يه، يعني يه يضاف إليها. أما التي تنتهي بالساكن ففقط يعطى حركة زلامة لهذا الحرف الساكن وتختم بالألف. ريس هو كلمة أجنبية من عربي، رئيس، ريس، رييسه، رئيسه، رئيس. تليفون، تليفون، تلفون، وهي كلمة أجنبية لاتينية. صابون، صابونة، صابون، صابونة. تلفزيون، تلفزيونه. كمبيوتر، كمبيوتاره. جرام، جرامه، غرام، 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 وحدة قياس الوزن. جرام، جرامه. حيوان، حيوانه، حيوان، وهي كلمة عربية، حيوان، حيوانه، حيوان. مليون، مليونه، مليون. كيلو، كيلويه. انظر هذه تنتهي بحركة فنضيف إليها يود مع زلامة ونختمها بألف. كيلو، كيلويه. راديو، راديويه، راديو تنتهي بحركة نعطيها يود زلامة ونختمها بألف. راديو، راديويه، راديو. المجموعة الثالثة كوناشة ليتاية، الأسماء المؤنثة التي يكون الحرف الذي يسبق الحرف الأخير فيها ساكنا تجمع بإعطاء حركة سقاپا لذلك الحرف وقلب سقاپا الحرف الأخير إلى زلامة طويل. مثل درتا، الحرف الثاني فيها هو ساكن تصير داراته. ماذا عملنا؟ أعطينا سقاپا لهذا الحرف الساكن وقلبنا سقاپا الحرف الأخير إلى زلامة طويل. داراته تصبح داراته، تعني دار أو حوش. كرتا، كاراته، تعني حمل، حمل. كلتا، كلتا، كالاته، تعني الكنة أو العروس. شبتا، شبتا، شباته، شبتا، شباته، وتعني السبت. ايتا أو ايتا، ايضاته، ايتا، ايضاته. حرف الساكن دالات يأخذ سقاپا وزلام، سقاپ الأخير يصبح زلامة وهي تعني كنيسة، كنيسة.
التا اللات، التا اللات تعني علة أو سبب. مديتا مدينات، مديتا مدينات، هذا ساكن هنا لا يلفظ لكن في الجمع يلفظ، وهذا هو إحدى الأسباب التي نحافظ عليه في المفرد وفقط نجعله غير ملفوظ. مديتا فيلفظ في الجمع مدينات مدينة. المجموعة الرابعة كناشروي عاية. الأسماء المؤنثة المنتهية بالمقطع أوتا أو أوتا تجمع بتغيير حركة رواخة أو حركة درواسة فيها إلى سقابة، وتغيير حركة التاء الأخيرة إلى زلامة طويل. أمثلة: سلوتا سلوتا تصبح صلاوات، صلاوات. الأو صارت وأخذت سقابة هنا. صلاة. باؤوتا باوات، باوات، باؤوتا باوات. باصوروتا باصروات نقص، باؤوتا باوات طلب، باصوروتا باصروات نقص. شوتابوتا شوتبوات، شوتابوتا شوتبوات جمعية. طيبوتا طيبوات، طيبوتا طيبوات تعني نعمة، النعم. المجموعة الخامسة كناش خميشاية. الأسماء المؤنثة المنتهية بالمقطع إيتا تجمع بإضافة حركة سقاطة إلى اليود مع تغيير سقاطة الأخير إلى زلامة طويل. مثل توديتا توديات، توديتا توديات. وكأننا نعطي يود أخرى ولكننا لا نضيف يود أخرى، إنما نستعمل نفس يود الخواصة هذه لكي نضع فوقها أيضا سقاطة. فهنا اليود تلعب دوران: دور الحركة للحرف السابق حركة إي، ودور السقاطة ودور يود سقاطة كأنها حرف كامل مع حركة سقاطة، لكي نتفادى من تكرارها وإطالة الكلمة. توديات، ولكن أصل هي أننا نضيف يود أخرى مع سقاطة. توديات وتعني الديانة، ديانة. مشريتا مشريات، معسكر أو مخيم. كوسيتا كوسيات تعني قبعة. سنونيتا سنونيات وتعني السنون، طير السنون. بريتا بريات أو بريات، هي بريات خليقة تعني خليقة. بنيتا بنيات وتعني منطقة. سجيانا تويرا جمع التكسير irregular plural. جمع التكسير يشذ عن القاعدة لأنه يطرأ تغيير على الحروف فيه إضافة إلى قلب سقاطة الحرف الأخير إزلام طويل. هذه الجزئية هي عامة لكل الجمع. لا جمع في اللغة الآشورية المعاصرة إلا بأن يكون الحرف الأخير فيه ذو زلامة طويل، كما في الجمع السالم. مثل الجمع السالم زلامة طويل نغير حركة الأخير إلى زلامة، لكن هنا جمع التكسير يشذ بأنه
يطرأ تغيير على الحروف ليس فقط حركات. وتنقسم الأسماء فيه إلى مجموعات عدة كثيرة، وهي: أولا المجموعة الأولى كناشة قدماية، تشمل الأسماء التي نضيف إليها حرف نون ذات زلامة طويل قبل الألف الأخير، نضيف إليه، نزيد على الكلمة. ومن الجدير بالذكر أن القسم الأكبر من هذه الأسماء لها جمعان، أحدهما سالم كما سنرى لاحقا. أمثلة: كرمة، نضيف نون ذات زلامة إلى حرفه الأخير الذي هو ميم ما، فيصبح كرمانة، كرمانة، كرم العنب كرم. طورة، طورانة، جبل، طورانة. وعلى فكرة أن الطور المذكور في القرآن هو اللغة الآشورية والآرامية، الطور. وأيضا طورابورا، منطقة طورابورا في أفغانستان هي باللغة الآشورية، لأنه نحن نعلم أنه لفترة من الزمن بين الجيل الثامن والجيل الرابع عشر كانت تدرس اللغة الآشورية في أفغانستان، لأنه كان في هناك منتشرة كنيسة الآشورية في أفغانستان والصين وتبت وسيبيريا. فلمدة طويلة حتى اللغة الكورية استعملت هذه الحروف الآشورية في كتابتها لمدة تقريبا 150 سنة كما يقول بعض المؤرخين. فطورة، طورانة يعني جبل. جودة، جودانة، جودانة جدار. ريشة، ريشانة رأس أو رئيس، رأس. ريشة، ريشانة. دوكة، دوكانة محل، مكان. خقلة، خقلانة حقل. إيلانا، إيلانان شجر، أشجار. المجموعة الثانية كناشة ريانة، أسماء يتم تكرار الحرف الأخير فيها مع إعطائه زلامة طويل. أمثلة: طبا، طبابة. ماذا عملنا؟ كررنا الحرف الأخير بزلامة طويل. طبا صار طبابة. لماذا طبا هنا نضاعف هذا، نشدد، لأنه قبله في هناك زلامة قصير، تذكروا القاعدة. وتعني نقطة، نقاط، نقطة، نقاط. قلة، قلة، قلالة، قلة، قلالة. وتعني حشيش. قلة، قلالة تعني حشيش، حشيش، حشائش. بوقة، بوقة، بوقاقة خشم، خشم. بقة، بقة، بقاقة تعني ضفدع. بوقة، بقة، بقاقة ضفدع. قتة، قتة، قتاته وتعني كرة، كرات. بختة، بختاته وتعني امرأة. بختة، بختاته امرأة. المجموعة الثالثة كناشة ليتايا، وتشمل الأسماء المؤنثة التي يكون الحرف السابق لتاء التأنيث فيها ساكنا، تجمع بإضافة حرف ياء مسقوفة، ياء ذات سقافة، بعد هذا الحرف مباشرة، بعد ذلك الحرف الساكن الموجود قبل تاء التأنيث، مع قلب سقافة تاء التأنيث الأخيرة إلى زلامة طويل. أمثلة: يمتى، يمتى هذا ساكن قبل الحرف الأخير. يمتى نعمل إيه؟ ماذا نعمل؟
نضيف يوت ذات سقافة بعد هذا الحرف الساكن. يمياته، بحيرة، بحيرات، بحيرة، بحيرة. في العربية كلمة بحيرة هي جمعها سالم، هنا عندنا كلمة بحيرة جمعها تكسير. صرت صرياته، صرت صرياته، وضعنا ياء سقافة بعد الحرف الساكن. صورة وتعني صورة. سستا سسياته، سستا سسياته تعني فرس، فرس. قبتا قبتا قبياته وتعني بومة، طير البومة. جبتا جبياته، جبتا جبياته وتعني جبنة، جبنة. المجموعة الرابعة كناشر وعاية. الأسماء المؤنثة التي ليست لها تاء التأنيث تجمع بإضافة هذه التاء مع حركة زلامة طويل، أي تي تاو مع زلامة في آخرتها. أمثلة: ياما، ياماته، ياما، ياماته، أضفنا تاء زلامة بعد حرفها الأخير، لأن الألف كما قلنا هي الخاتية تختم ودائما تبقى في مكانها. وتعني الكلمة ياما، يامات بحر، بحار. تذكر يمتى، يامياته كانت بحيرة، ياما ياماته هي بحر، بحار. أرخى أرخاته، أرخى أرخاته، أضفنا التاء مع زلامة وتعني الطريق. أقلى أقلاته، أقلى أقلاته وتعني رجل، رجل. تذكروا كان جاءت هذه الكلمة في الجمع السالم، لأن لها جمع سالم أيضا ولها جمع شاذ، جمع تكسيري. أقلى أقلات. إيدا إيدات، هذه أيضا معناها يد، هذه أيضا لها جمع سالم. وسوف نخصص مجموعة لهذه الأسماء التي لها جمعين أو ثلاثة أو أكثر. أقلى أقلات، رجل، إيدا إيدات، يد. أرأى أرآت، أرض. يونا يونات تعني حمامة. أينا أينات وتعني عين، وهذه أيضا لها جمع سالم، أينه أينات. المجموعة الخامسة كناششميشة تعني تشمل على بعض الأسماء المذكرة التي تجمع بإضافة المقطع وات إليها. أمثلة: خونة خنوات تعني أخ، خونة خنوات. أطرى أطروات، أطرى أضفنا إليها وات، أطرى أطروات تعني وطن، بلد. جاري جاري جراوات وتعني السطح. بابا باباوات وتعني أب. ليلي ليلي ليلاوات وتعني ليل، الليل، ليلي ليلاوات، ليلي ليلاوات. إيدا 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 إيداوات وتعني عيد، أعياد. خيلا خيلاوات وتعني قوة، القوة، القوة، القوات. المجموعة السادسة كناششتيتا، الأسماء المؤنثة المجذومة، المجذومة التي تنتهي بحركة رواسة تجمع بإضافة مقطع وات أو مقطع نيات، فلها جمعان، إما وات أو بنيات، نيات إليها. أمثلة: شلقو هي كلمة مجذومة، مجذوم لكلمة شلقوتة، شلقو تصبح شلقوات إما بإضافة وات عليها أو نيات، إضافة نيات، شلق نيات، شلقوات أو شلق نيات.
حصب، وتعني الحصبة، مرض الحصبة. قاطو تصبح قاطوات أو قاطنيات، وتعني القطة، قط. كالو كالوات ينكال أو كالونيات، وتعني العروس. المجموعة السابعة كناشة شوي آية. بعض الأسماء المؤنثة تجمع بحذف تاء تأنيثها وإعطاء إزلام طويل للحرف السابق له، أي تكتسب شكل المذكر إلا أنها تبقى مؤنثة. أمثلة: بعتة، بعتة يعني بيضة، تصير بئة. وتذكر القاعدة التي قلنا أنه عين مشكلة والعين المتحركة في الكلمة نلفظها كياء، فهنا نقول بيه. تسمعون كثيرا بيه، ما نقول بئة، بيه. بيتا، وهي ما نلفظها هنا بيتا، حسب القاعدة قلنا أنه عين ساكنة لا تلفظ، فبيتا نقول بيتا، بيه بيه. بيضة بيضة، بيه تتضخم، بيتا بيه، بيضة. شيتا شنة، شيتا شنة. انظروا النون هذه حافظنا عليها مع أن لا نلفظها في المفرد، هنا في الجمع صارت تلفظ. شنة، شنة تأخذ الزلامة، نقلب كما قلنا هنا نعطيها زلامة طويل، وتعني سنة. شيتا شنة، سنة. قرويتا قرويتا، قروة. التاء نأخذ التاء كما هنا أخذنا التاء، تاء تذهب وتصبح قروة. تأخذ الباء، هذه حركة إي هي تابعة للباء، هي حركة للباء هذه، للباء الملينة والتي تلفظ واو لأن تحتها نقطة كبيرة. فقرويتا تصبح الحركة تصبح إسلامة طويل، والتاء تاء التأنيث تسقط فتصبح قروة، قروة، وتعني جوربة، جوارب. خطيتا، انتبهوا، يجب أن نميز بينها وبين خطيتا بدون خطيتا. خطيتا تعني خطيئة، خطيتا وجمعها خطة، تاء تذهب والحركة الطاء من خواصة تصير زلامة طويل، وتعني حبة الحنطة، حبة واحدة. خطيتا، خطة، حنطة كثير، حنطة كثير، حبة الحنطة وحنطة. صاريتا، صاريتا، صاريتا. صارة، صارة لا نلفظها عين، صاريتا صارة، فقط نضخم السين تصير كالصاد. صاريتا صارة، أي تعني حبة الشعير والشعير. المجموعة الثامنة كناشة ميناية. بعض الأسماء التي تحتوي على حرف راء، حرف راء، الفاء هنا لم تكتب، على حرف الراء فيها، إذا كان فيها حرف راء تجمع بتغيير ذلك الحرف إلى نون. انظروا الشواذ، إلى نون بالإضافة إلى تغيير حركة الحرف الأخير طبعا إلى زلامة طويلة. هذه قاعدة عامة دائما موجودة، هذه مثل الطماطة في كل الكلمات يجب أن تنوجد. أوكي، هنا برونا، الراء تصير نون فتصير بنونا، لا نغير الحركة إنما نغير الحرف ذاته. برونا يصير بنونة، بنونة، طبعا الإسقاطها يصير زلامة كالقاعدة العامة للجمع. برونا بنونة تعني الابن، ابن. براتا بناتي، براتا بناتي تصير وتعني الابنة. برناشا
تصبح بني ناشا، بني ناشا، برناشا. ومعناها الحرفي هو ابن الإنسان. برناشا هي كلمة مركبة من من برونا مجذومة، جذم كلمة برونا ناشا إنسان، ابن الإنسان يعني بشر. البشر جميعهم بنو الإنسان. زوجة وهي كلمة أيضا مركبة. زوجة تصير بني زوجة، الراء تنقلب إلى نون. تجمع هذه يعني فقط هذه مجموعة، وهذه طريقة جمع الكلمة هذه. بني زوجة، زوج. برات زوجة تصير بنات زوجة، برات زوجة تصير بنات زوجة، زوجة. برزوجة تصير بني زوجة. حركة باء هنا تذهب للنون. زوج. برات زوجة هي بنات تصير بنات زوجة، زوجة. بر أطرة تصير بني أطرة، مواطن. برات أطرة تصير بنات أطرة، مواطنة. مواطنة، مواطنات، مواطن، مواطنون. برا إيدا تصير بنات إيدا، برا إيدا بنات إيدا، وهي كفوف جوانتي. المجموعة التاسعة كناشا تشيعايا. هناك أسماء لا مفرد لها بل تأتي دائما جمعا. هاي المجموعة هذه التاسعة تشمل الأسماء التي دائما هي جمع وليست لها مفرد. أمثلة: مية، ماء، مية لا مفرد لها، هي جمع مية، ولا نقول نجمعها مية، ما في. ماء، مياه بالعربي لها جمع، ماء، مياه. أما في الشوري فهي جمع دائما، مية. المفرد لا ما في. زوادة هي جمع، زوادة، وتعني الزوادة، زوادة الطريق أو الأكل الذي كان يأخذه الناس في طريقهم، زوادة. خيّ، حياة. خيّ في اللغة الأشورية دائما جمع، وتعني الحياة. اللغة العربية ليس لها جمع حياة. نحن في الأشورية سنرى أننا خيوتة عيشة، ونجمعها ونقول خيويات، وتأتي في حينها. خي دائما جمع وتعني حياة. رخمة جمع دائما تعني رحمة، رخمة أي مراحم، رخمة دائما جمع. المجموعة العاشرة كناشا صيرايا. الأسماء التي ترمز إلى طبيعة الشيء أو جوهره هي مفردة دائما ولا جمع لها. ترمز إلى، هي اسم طبيعة الشيء أو جوهره، هي مفردة ليس لها جمع. مثل بهرة وتعني النور. شلامة تعني السلام. خبة تعني حب. كربة تعني غضب. دوشة تعني عسل. قمخة تعني دقيق أو طحين. ناشوتة تعني إنسانية. مكيخوتة تعني تواضع. التيروتة تعني غنى، ثروة، غنى. المجموعة 11 كناشا قد إصر.
في الأسماء المركبة، هي تشمل على الأسماء المركبة التي جاء قسم منها في هذه المجموعة، ذكرناها في هذه المجموعة الثامنة قسم منها، ولكن هنا مجموعته الخاصة الأسماء المركبة يجمع الاسم الأول فقط فيها، أما الثاني فيترك في حالة المفرد. الاسم الأول فيها يجمع، القسم الأول يعني الاسم الأول لأنه مركب من اسمين. تذكروا في أصناف الاسم تكلمنا عن هذه وعن كيفية صياغة هذه الأسماء. الأسماء الجوهر سميناها، أو أسماء الوصفية لأنها يعني توصف شيء. برناشة تصير بني ناشة. ناشة تبقى كما هي الكلمة الثانية. بر هي جذم، لأنه قلنا الكلمة الأولى من التركيب عندما نركب الكلمات نجذمها، فهي هذه مجذومة مبتورة. بر ناشة. بني تصير بني ناشة. وسنأتي على بعد ذلك لاحقا على كيفية قواعد التي بموجبها تجذم الكلمات المختلفة، وهي مجموعات مختلفة أيضا. بر ناشة تصبح بني ناشة، أي بني بشر، ابن بشر، ابن إنسان، أولاد أبناء إنسان بشر بالعربي. بر أطرى تصبح بني أطرى، هذه فقط تجمع بني أطرى مواطن. برات أطرى تصبح بنات أطرى مواطنة. بر زرعة تصبح بني زرعة، وتعني البذرة، بذرة الشيء. بر كيانة تصبح بني كيانة، وتعني متطابق، شيئين متطابقين في الطبيعة، في طبيعتهم، في جوهرهم. بر كيانة يعني من نفس الكيان، من نفس الوجود، من نفس الطبيعة. بر زوجة تصبح بني زوجة، تعني قرين أو زوج. برات زوجة تصبح بنات زوجة، تعني قرينة أو زوجة. برائيدة تصبح بنات إيدة، تعني جوانتي أو كفوف. برا صبأة تصبح بنات صبأة، وهي واقي الأصبع. عند الخياطين عندما كان يخيطوا بالإيد لهم قطعة من المعدن يدخلوها إلى أصبعهم كي لا تثقب بالأبرة أو تورز بالأبرة. برا قالة تصير بنات قالة، وهو صدى أصداء. برات قالة بنات قالة صدى. برا أينة تصبح بنات أينة، وهي النظارات. لاحظوا حتى في المفرد هذه في لها زلامة، هي الكلمة الثانية هي جمع. لماذا؟ لأنه العيون هم اثنان، جمعهم ليس مفرد. لا يوجد إنسان طبيعي إنسان يكون عينان، والحيوان كذلك، فهي جمع بالأصل هذه الكلمة. أما الكلمة الأولى المجذومة فهي مفرد. برا أينة نظارة واحدة، بنات أينة نظارات. خوار دقنة تصبح خواري دقنة، تجمع هكذا على طريقة الآشورية القديمة. هذه خوار دقنة، خواري دقنة، شائب، إنسان شائب، شيخ عجوز. وتعني هي حرفيا ذات لحية بيضاء،
بيضاء اللحية. في العربي نستعمل شيب الرأس. شيب الرأس هنا عندنا بالآشوري للدقن اللحية، خوار دقنة، يعني أبيض الدقن أو أبيض اللحية، خواري دقنة شائب. شاقل باتا، شاقل باتا، شقلي باتا على طريقة القديمة هذه، شقلي باتا، شاقل باتا، شقلي باتا، وتعني مرائي. والكلمة حرفيا لو ترجمناها تعني شاقل، تعني يأخذ، باتا وجه، يأخذ وجه، يعني ينظر إلى الوجوه، يعني يرائي، لا يقول الحقيقة إنما يرائي، ينظر إلى المنظر، إلى الوجه. شاقل باتا، وهذه استعملها كثيرا السيد المسيح في الإنجيل الطاهر. شاقل باتا، شقلي باتا، مرائي. آخل قرصة، آخل قرصة، آخل يعني يأكل، قرصة يعني يأكل ال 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 لا أدري ما هو معنى الكلمة هذه، لكن كلمة أتت هكذا. آخل قرصة، كلمتين آخل وقرصة، وجمعها أخلي قرصة، وتعني إبليس. هذه إحدى الأسماء التي تطلق في الكتب المقدسة سواء العهد القديم أو العهد الجديد، وأيضا في القرآن مذكورة إبليس. إبليس هي آخل قرصة، إبليس. ومعناها الحرفي هو المشتكي، الذي يشتكي. آخل قرصة الذي يذهب ويعمل نميمة، يذهب ويشتكي عند الآخرين على بعض الناس. فإبليس هو من صفته في الكتب المقدسة أنه المشتكي، دائما يشتكي ويلفق التهم على الناس، على الإنسان، ويجعلهم يلفقون التهم على بعضهم البعض. فهي شغله، إحدى وظائف الشيطان، فإبليس هي أنه يأبلس. آخل قرصة، إبليس. أزلة كوشة، أزلة كوشة، لا نقول أزلت، هذه نضع عليها، لا نلفظها، نضع عليها أزلة كوشة، وتصبح أزلي كوشة، أزلي كوشة، ومعناها عنكبوت. زقرة قودة، زقرة قودة، تصبح زقرة قودة، وأيضا اسم آخر للعنكبوت، أزلة كوشة وزقرة قودة. والمعنى الحرفي لأزلة كوشة هو التي تنسج، التي تنسج الأقمشة، نستطيع أن نقول. وزقر قودة تعني التي تنسج المصائد، مصيدة، قودة مصيدة، أو القيود، أو الخيوط، زقرة قودة، وهي من صفات العنكبوت، وترمز إلى العنكبوت. أزلة كوشة وزقرة. برخة ليلة، برخة ليلة، وتعني طائرة الليل، جمعها برخي ليلة، تعني خفاش الليل، خفاش الليل. نقرة جوزة، نقرة جوزة، تصبح نقري جوزة، تعني نقار الخشب، الطير الذي ينقر الخشب، نقار الخشب.
العربي أيضا هو مركب كلمتين ترمزان إليه. المجموعة الثانية عشرة كناشة تريسر. هناك أسماء لها أكثر من جمع، أحده سالم والباقي جمع تكسير كما نوهنا سابقا. منها تذكرون قلنا سابقا طبة، طبة، طباب. طبة ممكن أن يكون أيضا جمع سالم لها طبة، وطبابة جمع تكسير بتكرار الكلمة الأخيرة، تعني نقاط. بوما، بوما ممكن أن تكون جمع بومة وبوماني وبومامة، ثلاث جمع لها، ثلاث أشكال جمع. بومة هو جمع سالم، بوماني وبومامة جمع تكسير، تعني فم أو فم. أين، أين سالم، أينات عين. شمة، شماه، شمانة، كله جمع تكسير، اثنيناتهم جمع تكسير. شماه، شمانة اسم. كرمة، كرمة، كرمانة. كرمة، كرمة سالم، كرمانة شاذ تكسير. كرم، كروم. طورة، طورة شفناها، طورانة جمع تكسير، طورانة جبل تكلمنا عنها كثير. إيلانا، إيلانة، إيلانان شجر. أقلى، أقلة، أقلعت تكلمنا عنها رجل. مارا، ماري، ماراوات. مارا، ماري، ماراوات تعني صاحب أو سيد أو حتى رب. مارا، ماري، ماراوات. شهرة، شهر، شهروات. شهرة، شهر، شهروات يعني سهرة. بيتا، بات، بتوات. بيتا، بات جمع أحدهم بات وآخر بتوات تعني البيت. بهذا نكون قد أنهينا كل الجمع، كل أنواع الجمع والمجموعات المختلفة التي تنضوي تحت جمع التكسير والتي تنضوي تحت جمع السالم. نتوقف هنا واستودعكم الله وألقاكم في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. إلى اللقاء. مرحبا بكم متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في هذه الحلقة التي هي الرابعة سنبدأ باسم العدد شما دمنيانا numerical noun. اسم العدد هي كلمة تدل على الكمية العددية للاسم، وهناك نوعان من الأعداد: العدد الأصلي منيانا عيادايا والعدد الترتيبي منيانا صدرايا. العدد الأصلي منيانا عيادايا يستخدم لتبيان أعداد الأشخاص والأشياء، مثل ولد واحد، 3 رجال، 9 نساء إلى آخره. في الأعداد من 1 إلى 10 صيغة المؤنث تختلف عن صيغة المذكر، أي نقول خابيت خا للمذكر، غدا للمؤنث غدا كتيت دجاجة واحدة. تري باتي تري باتي، والترتي كتيات دجاجتان. طلات باتي طلات كتيات. 4 باتي 4 كتيات. 5 باتي 5 كتيات. اشتا باتي اشت كتيات. شوا باتي اشوا كتيات. 8 باتي 8 كتيات.
الطشاباته الطشا كتيات الصرباته الصر كتيات. وهناك طبعا عدد كبير من عندنا لا نفرق، لا نعمل هذه التفرقة بين المذكر والمؤنث، نستعمل فقط صيغة المذكر حتى للأسماء المؤنثة. أما للأعداد من 11 فما فوق فتستخدم صيغة واحدة لكلا الجنسين كما يلي: خدسر، ترسر، 13، 14، طلمة، ترمة، أربعمة، خمشامة، اشتامة، شوامة، جامة، ألبة، تريالبة، إسرا ألبة، إما ألبة، خامليونة، إسرا مليونة، إما مليونة، خامليارة، إما مليارة، ألبا مليارة، وإلى آخره. العدد الترتيبي من يانس دراية. العدد الترتيبي يستعمل للدلالة على مرتبة أو ترتيب الاسم، وله صيغتان باللغة الآشورية المعاصرة. الصيغة الأولى مثل قد معي تصنع من اسم العدد الأصلي بالشكل التالي: تليتايا من 3، ثالث من 3، ربيعايا من 4، رابع من 4. أما العددان 1 و2 فيشذان عن القاعدة كما في كثير من اللغات، إذ أن 1 يكون قد مايا و2 يكون تريانا. واعلم أن أسماء الأعداد هذه تتبع لقواعد التذكير والتأنيث والإفراد والجمع مثل الصفات، فمثلا نقول قد مايا للمذكر، قد ميتا للمؤنث الواحد، قد ماي للجمع لكليهما، جمع كليهما، قد ماي الأول، الأولى، الأوائل. تريانا، تريانيتا، تريان، أي الثاني، الثانية، الثواني. تليتايا، تليتيتا، تليتاي، أي الثالث، الثالثة، الثوالث، وهلم جرا. واعلم أيضا أننا نستعمل هذه الصيغة للأعداد من 1 حتى 10 بالإضافة إلى الصيغة الثانية أدناه. الصيغة هاي نستعملها من 1 ل10، ونستعمل أيضا الصيغة الثانية اللي راح سنراها هنا. أما الأعداد من 11 فما فوق فتستعمل الصيغة الثانية فقط. الصيغة الثانية ما هي عبارة عن إدخال حرف دلت ساكن على اسم العدد الأصلي. أما إذا كان الحرف الأول للاسم ساكنا نعطي حركة زلامة قصير للدلت، طبعا هذه لضرورة النطق. مثلا إدخا بدل قد مايا نقدر نقول تخا، والعدد الأصلي خا نضع دال ساكنة قبله. أما إذا كانت تري فالتاو ساكنة، في هذه الحالة نعطي لدلت زلامة قصير، زلامة قصير. فتكون دتري، دطلاتة، دأمة، دألبة، دأمة وإسري وخمشة وهلم جرا. وباللوح الآتي أمثلة لاسم العدد الأصلي واسمه الترتيبي بكلتا صيغتيه، صيغتين مثلا خا 1، قد مايا، قد مايا، تخا، هاي الصيغة الأولى قد مايا، الصيغة الثانية تخا. 2 تري، تريانا، دتري. 3 3 3 دطلاتا، وهلم جرا إلى الكل حتى الملايين. كما قلنا من 11 فما فوق لا توجد الصيغة الأولى لا توجد، الصيغة الثانية استعمل دائما. من 11 نقول خدسر، دخدسم، ندخل هذه الدلت في البداية. ترأسر، دترأسر لأنه تاو ساكنة فنعطيه زلام قصير للدلت، دترأسر.
13 13 14 14 15 15 وهلم جرا. تألبة ألبة تألبة. مليونة مليون مليونة دمليونة دمليون. مليارة دمليارة وإلى آخره. تمرين على استعمال الأعداد الترتيبية. هنا كتبت بعض الجمل والتي لها معنى كيفية استعمال هاتان الصيغتان للعدد الترتيبي. مثلا نقول نيسان يرخى قد مايلة بشيتا أطوريتا، أو نقول نيسان يرخى تخايلة بشيتا أطوريتا. إينا روي آيلة أو تأربيلة بشيتا روميتا. ويعني أنه نيسان والشهر الأول في السنة الآشورية، لكنه الشهر الرابع هو الرابع في السنة الرومانية. كانون قمايا أو قدمايا يرخى تشي آيلة أو تأطشيلة بشيتا أطوريتا. إينا دترسريلة بشيتا روميتا. كانون الأول هو شهر التاسع في السنة الآشورية، لكنه 12 في السنة الرومانية. آب يرخى خميشايلة يند خمشايلة بشيتا أطوريتا. إنا تمينايلة يند تمانيلة أو دتمانيلة بشيتا روميتا. إشوات يرخى خدسريلة بشيتا أطوريتا. فقط الصيغة الثانية لأنه من 11 فما فوق فقط صيغة واحدة وهي الثانية. إشوات يرخى خدسريلة بشيتا أطوريتا. إينا تريانيلة دتريلة بشيتا روميتا. آدار يرخد تريسريلة بشيتا أطوريتا. إينا تليتايلة إينا طلاتيلة بشيتا روميتا. غزيران يرخى تليتايلة إينا طلاتيلة بشيتا أطوريتا. إينا شتيتايلة إينا اشتيلة بشيتا روميتا. حزيران الشهر الثالث في السنة الأشورية، لكنه السادس في السنة الرومانية وإلى آخره. هذه بعض الأمثلة نستطيع أن نطبق بقية الأشهر على هذا المنوال. الآن ننتقل إلى عدد آخر، نوع آخر من العدد، وهو العدد الوصفي. العدد الوصفي من يانا شومهايا. العدد الوصفي يبين الشكل العددي للشيء. قلنا أنه العدد الترتيبي يبين مرتبة الاسم، هنا يبين الشكل الاسم، شكل العددي للاسم لأي شيء، شخص كان أم شيء. كأن نقول ثلاثي رباعي خماسي. ثلاثي أي أنه شكله ثلاثي، ثلاثي الأضلاع، ثلاثي الزوايا، ثلاثي الأوجه. وفي اللغة الآشورية المعاصرة له صيغتان أيضا، لهذا نقدر أن نعمله بصيغتين. الأولى تكون عن طريق إضافة حرف يوت مسقوفة أي حاملة حركة سقافة مع الألف الختامية أي يا لنهاية العدد الأصلي. مثل نقول طلاتايا من طلاتة، أربعايا من أربعة، خمشايا من خمسة، أي ثلاثي من ثلاثة، رباعي من أربعة، خماسي من خمسة. أما الصيغة الثانية فتكون عن طريق إضافة حرف نون ويوت مسقوفتين مع الألف الختامية، أي هذا المقطع النايا على العدد الأصلي. مثل طلاتانايا من طلاتة، أربعانايا من أربعة. وفي الصيغتين يكون المعنى واحدا، بالصيغتين المعنى نفس المعنى، فقط أن هناك عندنا صيغتان، واحدة أقصر واحدة أطول. واعلم أن الصيغة الأولى هي الأكثر استعمال. الصيغة الأولى نستعملها أكثر، الصيغة الأولى يعني طلاتايا، أربعايا، خمسايا. أما العددان واحد واثنان يشذان، إذ ليس لهما الصيغة الأولى، حتى ما عندهم الصيغة الأولى بل الثانية فقط، فاستعمله لهم الصيغة الثانية فقط، مثل ما نرى كما نرى في هذه
اللوحة أو هذا الجدول. هنا العدد الأصلي بالآشوري وبالعربي، وهنا العدد النسبي أو الوصفي. وصفي يسمى أيضا نسبي للعدد، هي مع الصيغة الأولى والصيغة الثانية ومعناها بالعربي. خا 1، الصيغة الأولى ما في. غدانايا يعني أحادي. تري 2، الصيغة الأولى ما في. تريانايا أي ثنائي. 3 3، تلاتايا تلاتانايا ثلاثي. 4 4 4نايا رباعي. 5 5 5نايا خماسي. اشتايا اشتانايا سداسي وإلى آخره. نأتي إلى الموضوع الآخر للاسم، وهو التوكيد، توكيد الاسم. شورارة confirmation. التوكيد هو عملية التركيز على كلمة ما بهدف إعطاها أهمية إضافية، يعني نركز عليها، نعطيها عملية كذا نأكد عليها. ويتم ذلك في اللغة الآشورية بالطرق التالية. الطريقة الأولى، أولا عن طريق تكرار الكلمة سواء كانت اسما أو ضميرا أو فعلا أو أداة، أي كتابتها لمرتين متتاليتين. مثال ذلك: إلهي يا إلهي قاموقا مشوقتلي. إلهي إلهي لماذا تركتني. آدم آدم آتي وتخوري مخبة. آدم آدم أنت صديقي المحبوب. تا تا بوين خازنق تعال تعال أريد أن أراك. لا لا لنا شنخ. لا لا لن أنساك. هي هيب آت بابي. نعم نعم يأتي سيأتي أبي. طروسة طروسة آشر راب خيلاني. الحق الحق أو حقيقة حقيقة آشور قوي جدا. أما الصيغة الثانية باستعمال الضمير، أما الطريقة الثانية يعني لعمل التأكيد فتكون باستعمال الضمير الشخصي المنفصل مع الاسم الصريح. طبعا وهذا غير نعم جائز أيضا في اللغة العربية. مثلا نقول سرغون هاوم خيلة لا هيالة. سرغون هو ضرب هذا الولد. أوهاتا آني بنيل دينايوتا جوبت نهرا. آباؤنا هم بنوا الحضارة في بلاد النهرين، بلاد ما بين النهرين أو بلاد الرافدين. آشور آتي ود مخبي. آشور أنت هو. آشور أنت هو حبيبي. بنوني أختني تنسنداني. أولادي أنتم هم سندي. ثالثا، الطريقة الثالثة بإضافة الضمير المتصل للشخص الثالث، ضمير المتصل للشخص الثالث إلى الكلمة، سواء كانت اسما أو فعلا، مع ذكر الاسم الذي يرمز إليه، وذلك لغرض التأكيد عليه، علما أن هذا غير جائز في اللغة العربية. مثلا باللغة العربية ما ممكن نقول أبوه سرغون ألف هذا الكتاب، نقول أبو سرغون ألف هذا الكتاب. لكن في اللغة الآشورية نستطيع أن نقول كليهما. نستطيع أن نقول بابت سرغون، بابت سرغون كتولة كتاوة، أو بابه سرغون أبوه سرغون بابه، وهاي للتأكيد. وهالشي هذا طبعا نستعملها في الإضافة، مضاف إليه سنأتي عندما نرى موضوع الإضافة، إضافة الأسماء. بابت سرغون، هاي الهاء هي ضمير متصل تقديره هو. بابت سرغون كتولة كتاوة. بنونات آتر إيوخ أخنا. أولاد آشور نحن. أولادها، لأنه آتور باللغة الآشورية كلمة مؤنثة، فلذلك أخذت الضمير المؤنث، والضمير المؤنث قبله دائما حرف يأخذ سقابة. ممكن أن تراجعوا هذا في الضمائر. بنونا
آتر، أو سنرى سنراه في فصل الضمائر هذا الشيء. بنونة آتر إيوغ أخنا، بدلا من بنونة آتر إيوغ أخنا، أي أبناء، كما قلت أبناء آشور هم نحن. يا مريا هير ريجوخ، يا رب ساعده عبدك، ساعد عبدك يعني. يا رب هير ريجوخ. مريا بشاوق لي كل اختياط، الرب سيغفر أو يتركها يغفرها جميع خطايانا. وهنا الترجمة العربية. رابعا، الطريقة الرابعة للتأكيد تكون بإضافة كلمة بجانه يعني أو بنفسه أو بذاته، بجانه بنفسها أو بذاتها، بجاني بنفسهم بذاتهم، مع بعد الاسم مباشرة لنؤكد على الاسم. مثلا ملك بجانة الملك بنفسه أتى هنا، يعني ملك نفسه، الملك نفسه. تلميذ بجاني بلطلن مدرسته، التلاميذ نفسهم بنفسهم خرجوا من الدرس. سرقن بجانو لبقيلة آخر، سرقون بنفسه لم يرد أن يأكل. آت بجانوخ لبقيلة تتأمن السينما، أنت بنفسك بذاتك لم ترد أن تأتي معنا إلى السينما. هاي بجانو بقيلات بيشجو بيتا، هي بنفسها أرادت أن تبقى في البيت. وهنا أيضا تجد الترجمة لهذه الجمل. مرحبا بكم من جديد متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة الأحباء. في هذه الحلقة نبدأ بإحدى الخاصيات الأخرى للاسم، وهي التصغير، زؤارة. التصغير يكون للأسماء والصفات على السواء، ويكون التصغير إما لغرض التحبب والتودد، يعني ليش نحن نصغر الكلمات؟ هي إما للتحبب والتودد أو لغرض الذم وتقليل من شأن، يعني غرضين تقريبا متناقضين. أولا لغرض التودد والتحبب يكون كما يلي: للكلمات المذكرة يكون عن طريق تغيير حركة اسقاپة للحرف الأخير إلى الرواسة، وزيادة نون مسقوفة بعده، يعني جورة يصير جورونة، جورة جورونة، اسقاپة صارت رواسة، ونون اسقاپة حطينا بعدها، وتعني رجل. ناشا ناشونة، يالا يالونة ولد، ناشا ناشونة يعني إنسان طبعا، وكلب كلبونة كلب، بيت بيتونة بيت. والعراقيين بالعربي أيضا لهم غرفة صغيرة في السطح يسموها بيتونة، بالضبط جاية من هين، بيت صغير يعني بيتونة، هي كلمة أساسها هي سريانية آشوري. ساوى ساوونة عجوز أو جد. ماما مامونة عم. طاوى طاوونة صالح. ملبانة ملبانونة معلم. ملكة ملكونة ملك. ثانيا عن طريق تسكين الحرف الأخير وإضافة تاو مسقوفة بعده، يعني عندنا عدة أساليب لتصغير الكلمات لغرض التحبب، مو شكل واحد. وهي طبعا يساعد أيضا للشعر، لأوزان الشعر المختلفة أوكي. مثلا دقنا صار دقنت. طبعا مو كل الكلمات ممكن أن نصغرها بنفس الطريقة، هي مختلفة. مثلا دقنا هذه ممكن أيضا نعملها دقنونة،
بنفس الطريقة الأولى، ممكن بأكثر من طريقة. بعض الكلمات لا، بواحدة من هذه الطرق. دقنا صرت دقنت يعني لحية. إيلانا إيلانت يعني شجرة. سكينة سكنت يعني سكينة. تلمى تالمت جرة أو شربة. كانونا كانونت موقد. تانورة تانورت تنور. جنة جنت بستان أو جنينة. هذا بستان، هذا جنة، هذه جنينة صغيرة. وطبعا من الملاحظ أن جنس الكلمة يعني يتغير، يتحول من مذكر إلى مؤنث في تصغير، في هالحالة من التصغير. ثالثا يكون ممكن تصغير الكلمات بتغيير حركة الحرف الأخير من السقافة إلى الخواصة بدلا من إلى الخواصة بدلا من التسكين إلى الخواصة، وإضافة تاء مسقوفة بعده، إضافة تاء مسقوفة بعده. مثل جبة جبيتا، صارت حولنا السقافة للباء إلى خواصة وأضفنا تاء مسقوفة. جبة جبيتا وهو كهف يعني. قنا قنيتا عش. أربا أربيتا خروف. جروة جرويتا جورب. خرمة خرميتا تمر. دبة دبيتا دب. قلا قليتا نواة. في الحالة أيضا نشوف ده يتغير جنس الكلمة من مذكر إلى مؤنث. ثانيا الكلمات المؤنثة، هي لها كانت طريقة تصغير هذه للكلمات المذكرة، أما الأسماء المذكرة والصفات المذكرة. أما للأسماء المؤنثة والصفات المؤنثة فيتم بالطريقة التالية، أي بتغيير حركة الحرف الأخير إلى الرواسة وإضافة نون ساكنة مع تاو مسقوفة. ضيف تاو مسقوفة اللي هي علامة التأنيث طبعا. فبختة تصير بختنت بدل بختونا. قورونا كان قورا قورونا كان يصير هون بختة بختنت امرأة. براتا براتنت بنت. سوتا سوتنت جدة أو عجوزة. عينا عيننت يعني عين. يما يمنت خلت خلتنت خالة. أمت أمتنت عمة. درت درتنت دار أو حوش. ثانيا التصغير لغرض الذم والتقليل، إذا كان لغرض التودد والتحبب. الآن لغرض الذم والتقليل يكون بالطرق الآتية. أولا للكلمات المذكرة يكون عن طريق تغيير حركة الحرف الأخير إلى زلامة قصير وإضافة حرف كاف مسقوفة بعده. مثل ساوى، قلنا للتحبب نسويها ساوونة كما رأينا سابقا فوق، ولكن لغرض إذا ردنا الذم والتقليل مشان نقول ساوكة بدل ساوونة. ساوونة للتحبب، ساوكة للذم للتقليل مشان هذا ساوكة، هذا جد أو عجوز. بابا بابكة للتحبب، بابونة للذم بابكة أب. قورة رجل، قوركة بدل قورة قورونة للتحبب، أما قورة قوركة للذم رجل. شورة شوركة للتحبب نقول شورونة. خورة خوركة صديق للتحبب يكون خورونة. خوارة خواركة، هاي صفة طبعا أسماء وصفات، بخلي أنا أخذت بعض الأسماء وبعض الصفات حتى يكون واضح لكم. خوارة خواركة أبيض. أسيا أسيكة طبيب، طبيب أيضا هي مهنة صفة أسيكة. ملبانة ملبانكة هي صفة أيضا، هي مهنة وظيفة ملبانكة. إذا أردنا أن نقلل من شأن معلم هل يعني مو معلم زين كويس، نقولها مو ملبانكة، هو ملبانكة. كذلك الطبيب كذلك صفة إنسان أبيض أو شيء أبيض.
ثانيا الكلمات المؤنثة، إذا كانت كلمات مذكرة، الكلمات المؤنثة يكون تصغيرها للذم والتقليل من الشأن عن طريق تغيير الحرف الأخير إلى زلامة قصير مثل هاي، وإضافة كاب ساكنة مع تاء مسقوفة. هنا فقط كاب مسقوفة، ولكنها كاب ساكنة مع تاء مسقوفة اللي هي حرف التأنيث أو علامة تأنيث تاء. فمثلا بختة الامرأة نقول بختكتة، بختكتة. للرجل قورة قوركة، إما بختة بختكتة. براتة براتكتة. سوتة سوتكتة، جدة عجوز. أينا أينكتة، عين. يما يمكتة، خلت خلتكتة، خالة. أمت أمتكتة، عمة. درت درتكتة، دار. خورت خورتكتة، بيضاء. ملبان ملبنت ملبنتكتة، معلمة، وإلى آخره. انتهينا من التصغير، نأتي إلى الجذم، وهي الخاصية الأخرى من خواص الاسم. جذم قدامه. جذم الاسم يعني قطع أو بتر حرفا أو أكثر من نهايته مع تغيير في حركاته، مثل خيل من خيلة، برون من برونة، كوم من كومة. واعلم أن الجذم يستعمل اليوم بصورة رئيسية في الأسماء المركبة أو في الإضافة، كما اسماء المركبة مثل شفنا سابقا في أنواع الأسماء، وفي أيضا الإضافة مثل ما سنرى لاحقا، راح نشوف الإضافة. فمثلا نقول بيت كريهة، بيت كريهة بدلا من بيتا دكريهة، هذه هاي بيتا نجذمها يصير بيت. وخال خال رمشة بدلا من خالد رمشة، وتعني أكل المساء يعني عشاء. سبرد يوما، وتعني كتاب اليوم أو جريدة يوم. روزنامة روزنامة. سبر يومه. شمة سعرانة تعني اسم الفعل، نقدر نركبها بجذم الكلمة الأولى شمة إلى شم سعرانة. طرق المستعملة في جذم الكلمات، طبعا مو كل الكلمات تجذم بنفس الطريقة، ولكن هناك طرق مختلفة لشكل الأسماء المختلفة. طبعا يتوقف على عدد أحرف الكلمة وعدد المقاطع التي في الكلمة، وهنا يأتي دور وأهمية المقطع اللي تحدثنا عنه في الحلقة الأولى. الأسماء من حيث طرق جذمها تنقسم إلى مجموعات مختلفة، هي أولا الأسماء التي تتكون من 3 أحرف بمقطعين، تجذم بحذف الألب الختامية وتسكين الحرف الأخير. فمثلا ريشة تصير ريش تعني الرأس. شمة تصير شم تعني الاسم. دمة تصير دم وهي الدم. لبة تصير لب وهي قلب أو لب. قبة تصير قب وهي حزب. قتة تصير قت وتعني يد أو ممسك. سبة تصير سب تعني لقمة. ناتة تصير نات وهي تعني الأذن. باتا تصير بات وتعني الوجه. ماتا تصير مات وتعني قرية. خاتا تصير خات وتعني أخت. مارا تصير مار وتعني صاحب أو رب. ثانيا الأسماء المتكونة من 4 أحرف بمقطعين يتم جذمها كما يلي. إذا كان الحرف الأول فيها ساكنا، الحرف الأول يكون ساكن بها، تجذم بتسكين الحرف الأخير بعد حذف ألب الختام. يعني براتا 4 أحرف مقطعين برا وتا. الأولى حرف الأول ساكن تصير برات، براتا تصير برات وتعني البنت. خالة تصير خال وتعني أكل أو طعام، حرف الأول ساكن وأيضا لا يلفظ، أكل طعام. خماتة تصير خمات وتعني الحمات. خماطة تصير خماط وتعني الأبرة. قدالة تصير قدال وتعني الرقبة. خمارة تصير خمار وتعني الحمار. زمارة تصير زمار وتعني الغناء غناء.
ثالثا الأسماء المتكونة من 4 أحرف أيضا بمقطعين أيضا، ولكن الحرف الثاني يكون ساكن، مو الأول كالمجموعة الأولى، الحرف الثاني يكون ساكن. وهذه تنقسم بدورها إلى 4 مجموعات ثانوية. المجموعة الأولى هي التي يكون الحرف الأول فيها مسقوف، يعني بيها نفس الخواص هذه، أنه هي مقطعين و4 أحرف، لكن الحرف الأول يكون ساكن، عفوا الحرف الثاني ساكن، يعني بيها 3 خواص مشتركة: 4 أحرف، مقطعين، حرف الثاني ساكن. لكن المجموعة الأولى عندما يكون الحرف الأول يبدأ له حركة سقاطة، تجزم بإعطاء زلامة طويل للحرف الساكن اللي هو الثاني، وتسكين الحرف الثالث مع حذف ألف الختام. فمعنى كان هي 4 أحرف، مقطعين، حرف الثاني ساكن أيضا، ولكن الأول له سقاطة، فتجزم بهذه الطريقة كاهن. نعطي زلامة للثاني، نسكن الأخير، ونرمي خارجا، نحذف ألف الختام. كاهن بالعربي. هنا أريد ملاحظة، شفت في كثير من الكلمات اللي جاءت أيضا سابقا أنه تشبه نفس كلمة عربي بعد بترها. هذا مما أدى إلى أن يقال بأن الكلمات هذه العربي هي أصلها كلمات سريانية وآشورية بعد بترها، بترت، لأن الصفة العامة لكل الأسماء والصفات، كل الأسماء والصفات باللغة السريانية الآشورية الكلدانية دائما تنتهي بأليف لا تلفظ، أليف ساكنة تصير كمدة فقط، كختام للكلمة، وتنتهي بمدة بفتحة وراها ألف. أما الحرف عندما تبتر فتصير كاهن، تشبه الكلمة العربية. من هذا استنتج علماء اللغة أن هذه الكلمات بالعربية هي أصلها كلها سريانية وأشورية وكلدانية. سادة، سهادة، ساهد، شهيد. سادة تصير ساهد، شهيد. رخمة، راخم، حبيب يعني. ألما، آلم، عالم. سامة، ساهم، حصة. المجموعة الثانية وهي التي يكون حرفها الأول مفتوحا بدل ما يكون مسقوف، من نفس المجموعة هي، بس التصنيف الثاني أو التقسيم الثانوي هي عندما يكون الحرف الأول بدل سقاپة يكون له بتاخة أو مفتوح، أو يكون عنده زلامة قصير. فجذمها يتم بتسكين هذا الحرف الساكن، يعني العفو، بتسكين هذا الحرف يعني الأول المفتوح أو المزلوم بتسكينه، وتسكين الحرف الثالث، الأول والثالث يسكن، ونعطي زلامة، نحرك الثاني اللي هو ساكن أصلا بزلامة قصير، مثل ملكة يصير ملك. شوفوا ملكة الأولى، الحرف الأول له بتاخة، والثاني ساكن كم بقي كل المجموعة هذه، فتصير ملك. نحذف نسكن الأول، هنا ما كنا نسكن الأول، يبقى على سقاپ. نسكن الأول، نعطي زلامة قصير للثاني الساكن، ونسكن الأخير ونحذف الألف طبعا. ملك يعني ملك. إذا يقول ملك، ملكة، ملك الملوك، ملك ملكة. وباللغة القديمة ملخ، هذه تلين طبقا لقواعد اللغة القديمة، اللغة الآرامية، لكن في لغتنا الحديثة
لا لا تلين، تبقى على حالها ك، ما تصير خ. ملك ملكة، ولو أنه كثير من عندنا متعودين على اللفظة القديمة نسوي ملك ملكة، لكن هي ملك ملكة، يعني ملك الملوك. ملك يعني ملك، ملك ملك. قرمة قرم تصير عظم، قرمة عظم، قرم تصير بعد جذمة. رمشة تصير مش مساء. بردة تصير برد حالوب برد. كلبة تصير كلب كلب. قطمة تصير قطم رماد. بسمة تصير بسم بخور. كنشة تصير كنش جمع غفير، جمع من الناس. واعلم أن بعض من كلمات المنتمية إلى هذه المجموعة تشذ عن هذه القاعدة، إذ أن حرفها الثاني الساكن يأخذ حركة بتاخة بدلا من زلامة. هنا قلنا فقط هذا يكون شواذها هو أنه بدل زلامة حرف الثاني يأخذ بتاخة، وهي لها نفس شكل هالكلمة المجموعة، بس هي شاذة، وهي مثلها ترعى، مثلا تصير ترع، كان لازم تصير ترع، لكن لا، هنا تصير ترع تشث، بدل زلامة تأخذ بتاخة. ترع ترعى ترع، وتعني باب. زونة زون زمان. كرمة كرم كرم، بستان العنب. خقلة خقل، خقلة خقل يعني حقل. درغة درغ يعني درجة رتبة. قورة قور يعني رجل. المجموعة الثالثة هي التي يكون حرفها الثاني الساكن، هذا من حروف العلة. يعني عندما يكون الحرف الساكن الثاني اللي هي خاصية عامة لكل هالمجموعة، لكن هالمجموعة الثانوية هي الثالثة في هالمجموعة، هي أنه الحرف الثاني الساكن مو أي حرف، ولكن من حروف العلة هي، يعني ألب أو يوت. يعني حروف العلة في اللغة الأشورية فقط اثنين حرفين، حرف الألا ألف والياء ألب ويوت. فيكون جزم هالكلمات هذه بقلب حركة الحرف الأول إلى زلامة طويل، مع ترك الثاني ساكن عكس كل قبلها، وتسكين الحرف الثالث مع حذف طبعا ألف الختام، هاي شيء مشترك. مثلا خيلة كان لازم تكون أما خيل أو خيل حسب القاعدة، حسب المجموعات الأخرى، لكن لا، تصير خيلة تصير خيل. نقلب بتاخة مال الأول إلى زلامة طويل، ونخلي الساكن الثاني ساكن، خلي الحرف الثاني ساكن كما هو بالأصل، ونسكن الثالث ونحذف ألب. خيلة تصير خيل يعني قوة. بيتا تصير بيت يعني بيت. أينا تصير عين يعني عين. قيسة تصير قيس خشب. ديوة تصير ديو يعني ذئب. سيمة تصير سيم يعني فضة. المجموعة الرابعة ثانوية، طبعا مجموعة ثانوية من هالمجموعة هي التي يكون الحرف الثالث فيها يود، يعني حرف علة يود، بس يود مو ألب. حرف الثالث فيها الثالث مو الثاني، الثالث يود. ففي هذه الحالة نحذف هذا الحرف اليود الثالث يحذف، ونسكن الحرف الأول، ونعطي حركة زلامة طويل للحرف الثاني اللي هو ساكن، مع الاحتفاظ بألب الختام. نحتفظ ما نرمي. أشوف في المجموعات السابقة كلها الألب الأخير ألب الختام كان تحذف، هنا تبقى على حالها. مثلا خلية تصير خليه، خلية تصير خليه، وخلية خليه معناه حلو، شيء حلو. خلية خليه تصير. ليش؟ لأن حرف الثالث هو يود ثالث. خليه. كريا كريه
قصير. مطيا مطي واصل. سريا سري نتن أو فاسد. قرية قري مدعو أو مقروء، شيء مقروء أو إنسان مدعو يدعى إلى شيء، إلى حفل أو ما ذلك. دريا دري، دريا دري مسكوب. تريا تري مبلل. رابعا أسماء المتكونة من 5 أحرف. هاي كانت 3 مجموعات كبيرة، مع أن المجموعة الثالثة كانت لها تقسيمات ثانوية، مجموعة ثانوية. وهنا المجموعة الرابعة هي الأسماء المتكونة من 5 أحرف بمقطعين، 5 أحرف بمقطعين، تجزم بتسكين الحرف الثاني والحرف الرابع، وإعطاء حركة بتاخة للحرف الثالث مع حذف ألا بالختام. يعني طبعا فرق هذه تفرق عن المجموعات السابقة أنه من 5 أحرف مو من 4، مكونة من 5 أحرف ولكن بمقطعين، تجزم بتسكين الحرف الأول، الحرف الثاني العفو، الحرف الأول يبقى على حالة، حركة الحرف الثاني تؤخذ يسكن، والحرف الرابع أيضا يسكن، ونعطي حركة بتاخر للحرف الثالث ونحذف ألا بالختام. مثلا هسه بالأمثلة طبعا أكثر تتوضح المسألة. هيكلة، هيكلة، هيكلة هو الثاني ساكن والثالث أيضا ساكن هنا، والرابع سقاپة، مكونة من 5 أحرف بمقطعين. هيك، هل شوف هذه هي كلا، هي مقطع، كلا مقطع. حطينا هذه الشرطة فوقها، تتذكرون شنو هاي علامة؟ علامة على أنه المقطعين هذه يتكونون هيك، أنه هل الحرفين الساكنين واحد منهم يتبع المقطع الثاني، والأول يتبع المقطع الأول. هي كلا، هي كلا، فتصير هي كل، هي كل، وهي الهيكل. شوف تجي نفس الكلمة العربية هيكل هي أصلها هيكلا. مدنخة، هنا الشرطة تحت. ليش؟ لأن هذه تعني أنه نحن يجب أن ننهي مقطع الأول مع هذا الحرف. مدن خ، مدن خ. هنا قلنا هي كلا، مدن خ. هذه طبعا فسرناها في الحلقة الأولى، كنت ترجعوها. مدن خ تصير مدنخ. مدنخ شو عملنا؟ الحرف الثالث أعطيناه بتاخة، والحرف الرابع سكناه، والألف حذفناها. مدنخ يعني مشرق. مدنخ، مدنخ مشرق. مدبخة، مدبخة يعني وتصير مدبخ ومذبح. فطبعا بالقديم كانت تلفظ الخاء، نحن نلفظ اليوم خاء، هي حاء بالأصل، نحن نلفظها خاء بالمعاصر، بالعاشورية المعاصرة. مدبخ، والعربي مذبح، فطبعا أصلها هي مذبحة، مذبحة. وأيضا طبعا إخوان الكلدان يسموها يلفظوها كما في القديم مذبحة، حي يسموها حي، هذه مذبحة. أوكي. مأروة، مأر، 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 مأر و مأر و معناها تصير مأرو، مأرو معناها مغرب، مغرب، مشرق ومغرب. مغدلة تصير مغدل معناها برج. فإلى الآن في أسماء للقرى والأماكن في سوريا، في لبنان، هي أصلها السريانية وعاشورية. مغدلة تصير مغدل، وسموهما يسووها الجيم، يصيروا مجدل،
هناك ذكر صديق لي كان من مجد العاقورة. مجد العاقورة، مجدل عاقورة، يعني برج عاقورة. مجدل، مغدل. مقدشة، مقدشة يصير مقدش، ومعناها مقدس. مقدس، والظاهر أيضا هذه أصلها هي مقدشة. جر بيا يصير جر بي، يعني شمال. تيم، تيم، تيم نا، يعني شرطة فوق شرطة تحت. شرطة تحت معناها يجب أن تنهي المقطع الأول مع هالكلمة. شرطة فوق يعني تنهي المقطع الأول مع الثاني. مع الثاني. جر بيا، تيم نا. تيمنا هي أو تصير تيمن، جنوب. خامسا، الأسماء المتكونة من 3 مقاطع. إلى الآن كنا دائما ندور حول مقطعين. كل الكلمات إلى الآن، كل المجموعات كان لها مقطعين، سواء 3 قسم. المجموعة الأولى 3 حروف، المجموعة الثانية 4 أحرف، ولكن وهي على أنواع مختلفة. المجموعة الثالثة كانت 5 أحرف، أو الرابعة 5 أحرف، والخامسة هسه 3 مقاطع، بغض النظر عن عدد الحروف. عدد الحروف مهما كانت، طبعا من 5 فما فوق، مهما كانت الحروف، المهم أن تكون 3 مقاطع. وهذه المجموعة تجزم بتسكين حرفها الأخير فقط، ما علينا من حركات الحرف الأول والثاني والثالث إذا كان ساكن أو غير ساكن، ما علينا منه مهما كان. بس المهم هي 3 مقاطع. شو نسوي؟ نحن فقط علينا أن نسكن الحرف الأخير. الحرف الأخير سواء كان رابع، خامس، سادس، مهما كان، نسكنه فقط ونحذف ألف الختام، ألف الختام. مثلا بالاشا تصير بالاش، يعني محارب. رخمانة تصير رخمان، يعني رحمن. أيضا ما قلت لك هسه إخوتنا الكلدان يحفظوها رحمانة، حي حي هذه، وأصلا هي كانت حي، ولكن احنا الآشوريين نلفظها اليوم خي. رخمانة نقول رحمانة، يعني ورحمن هي رحمن الموجودة بالقرآن. رحمن، وهي معناها رحمن، رحيم، رحوم، كلها نفس الشيء. هي أشكال لنفس الكلمة، لنفس المعنى. كاتاوى تصير كاتاو، يعني كاتب. كاتب أيضا تشبه. قالاما قالام، قلم. كابورا كابور، كافر، ناكر. ويرجى الملاحظة أنه كافر اللي هي موجودة كثير في القرآن، كافر معناها ناكر بالأرامي وبالآشوري وبالكلداني. كابورا كافر أو ناكر، يعني من ينكر وجود الله، ينكر الله فهو كافر. فكابورا سواء هي كافر أو ناكر، ناكر الله خاصة. الكافر هو ناكر الله خصوصي، أما كافر عامة هو ناكر. باروقة يصير باروق، وهو مخلص فاروق الموجود أيضا في القرآن. فاروق كلمة غير عربية، هي كلمة أيضا أشورية، أرامية، كلدانية، سريانية. فاروق، باروق. شامامة، شامام، شامام، يعني شمام، شمام، نوع من البطيخ. تانورة، تانور، تنور. قانونة، قانون، قانون. القانون أيضا كلمة أصلها قانونة، هي أصلها كلمة آرامية، سريانية، كلدانية، أشورية. ناموسة، ناموس، ناموس أيضا، ناموسة. قاطولة، قاطول صير وهو قاتل. أومانوتا
تصير أومانوت وتعني الفن. جباروتا تصير جباروت وتعني جبروت. باؤوتا تصير باؤوت يعني طلب. طيبوتا تصير طيبوت يعني نعمة. سبيانوتا تصير سبيانوت وهي تقليد. أمتانايوتا تصير أمتانايوت تعني الأموية أو الأممية، من الأمة، أموية. أمتانايوتا. أو أيضا تصير قومية أيضا تعني بالعربي، أو قوموية. أمتانايوت قوموية. أمتا هي الأمة أو القومية، أمتانايوتا هي القوموية أو الأموية. قديشوتا قديشوت تصير هي القداسة. قديشانايوتا تصير قديشانايوت وهي القدسية. بيشوتا تصير بيشوت وتعني الشر. ناشوتا تصير ناشوت وتعني الإنسانية. مدينايوتا تصير مدينايوت وتعني المدنية أو الحضارة. دخرانايوتا تصير دخرانايوت وتعني الذكورية. بهذا انتهينا أيضا من هذه الخاصية للأسماء، وهي كانت خاصية الجذم. الآن نأتي الخاصية الأخرى التي هي الإضافة أو ملوتوتة. الإضافة جينيتيف بالإنجليزي، باللاتيني جينيتيفوم. أوكي، الإضافة هي عملية ربط اسمين ببعضهما أو كلمتين ببعضهما، حيث أن الاسم الأول، الكلمة الأولى، يدعى ملوت مضاف بالعربي، والثاني لملوث مضاف إليه. لملوث مضاف إليه. طبعا هاي المصطلحات هي باللغة القديمة. في اللغة الآشورية المعاصرة الإضافة لها طريقتان. بالعربية طريقة واحدة، طريقتان هما: الأولى تكون بوضع أداة الربط دلت في بداية الاسم الثاني فقط، أن ندخل دلت على الاسم الثاني، يعني على المضاف إليه. مثلا ملكة دملكة، لما نريد نضيف كلمة ملكة إلى ملوك نسوي دلت، نحط ملكة دملكة، ملك الملوك، ملك الملوك. بالعربي المضاف إليه دائما يكون مجرور. ملك الملوك، ملكة دملكة. ملكة هي جمع ملكة، ملوك يعني. مارا دبيتة، مارا صاحب أو رب، دبيتة البيت، رب البيت. طرأت قيسة، باب الخشبي. كتابة دلشانة، كتاب اللغة. يما دبراتة، أم البنت أو والدة البنت. صدرة تكالو، يعني ثوب العروس. كالو صدرة تكالو العروس. وهناك صيغة أخرى لهذه الطريقة، نفس الطريقة هي بس صيغة أخرى، وتكمن في حذف ألب الختام ووضع الضمير الشخصي المتصل مكانها مع تغيير حركة الحرف الأخير إلى زلامة طويل. يعني طبعا الكلمة هذه بالمضاف، العملية تجري على المضاف، بحيث المضاف هي الكلمة الأولى نحذف ألف الختام ونضع ضمير شخصي المتصل مكان الألف، مكان الألف، مع تغيير حركة الحرف الأخير يعني ما قبله إلى زلامة طويل. طبعا هاي تغيير الحرف الأخير إلى زلامة، هاي من ضرورات من قاعدة
الضمير المتصل عندما يتصل، إذا ترجعون إلى الضمير المتصل راح تشوفون أنه قلنا أنه الكلمة التي يسبقها يجب أن تأخذ حركة الفلانية، هاي من ضرورات ذلك. وهي تستعمل على الأكثر للتوكيد، يعني زيادة للتأكيد، وإما لكن الطريقة الاعتيادية هي هذه بإدخال دلت على المضاف إليه، على الثاني. ملكد ملكة، مارد بيته. هنا تصير بدل ملكد ملكة تصير ملكة، ملكد ملكة. نجيب بدلا ملكة ملكة تصير ملكة ملكة ملكة. طبعا بالعربي لو نترجمها حرفيا تصير ركيكة، ما مقبولة. تصير مليكه لملوكي، ما ممكن بالعربي أن تقال هيك. ولكن عندنا بالأشورية هالطريقة هاي الخاصة للتأكيد، ملكد ملكة، ونستعملها كثير باللفظ بالكلام. مارد بيته، بدل ما نقول مارد بيتا نقول مارد بيتا بالهاء بدل الألف. ترقت قيسة، كتابد لشانة، يمد براتا، صدرت كالو، وهي نفس المعنى، نفس الكلمات الأولى. أما الطريقة الثانية للإضافة فتكون بجذم الكلمة الأولى، وطبعا طرق الجذم شفناها سابقا. بجذم الكلمة الأولى يعني المضاف، وعدم إضافة دلت، عدم إدخال دلت على المضاف إليه. مثلا ترع بيتا، بدل ما نقول ترعد بيتا نقول ترع، نجزم الترعى الأولى هذه المضاف ترع بطريقة الجزم حسب قواعد الجزم اللي سابقا تحدثنا عنها. وإلغاء الدلث، من دخل دلث، يصير ترع بيتا. كتو لشانة، كتو لشانة، باب البيت، كتو لشانة، كتاب اللغة. جرم أقلة، عظم الساق أو عظم الرجل، عظم القدم، على أكثر أقلة هي قدم، شاقة هو الساق. جرم أقلة يعني عظم الرجل، عفوا عظم القدم أقلة. بيت ملكة، بيت الملك، بيت ملكة. معرو شمشة، معرو شمشة، مغرب الشمس، معرو مجذومة من معراوة، معرو شمشة. إذا قلنا معراوة لازم ندخل دلت، نصير معراوة شمشة، لكن نجذم هاي نشيل الدلت، طريقة أخرى للإضافة. أوكي، انتهينا من هذه. نأتي الآن على خاصية الأخرى للاسم، وهي العطف. أوتوبيا، عطف. العطف هو جمع بين الكلمتين. هاي كان إضافة كلمة إلى أخرى، هنا كانت هنا جمع كلمتين، جمع كلمتين إلى بعضهما. أيضا ممكن تستعمل جملتين، أيضا ممكن أن نجمعهم. جمع كلمتين أن نعطفهم إلى بعضهم، جمع الكلمتين إلى بعضهما بإدخال حرف واو، مش حرف دلت، حرف واو على الكلمة الثانية، ووضع أو بوضع كلمة أب بينهما. ما ندخلها على أي من كلمتين، لكن نضعها بينهم، هي كلمة لأنه أب معناها كذلك. الكلمة الأولى تدعى عطيفة، معطوف بالعربي. الكلمة الثانية تدعى عاطوفة، وهو المعطوف عليه. معطوف عطيفة، معطوف عليه عاطوفة. أمثلة: آشر وسرغون ملكة آتوريوا، آشور وسرغون ملوك كانوا ملوك آشور. أو نقول آشور وبسرغون ملكة آتوريوا، يعني آشور كذلك سرغون، وبسرغون ملكة آشور. هي هاي طريقة اللي بها نعطف الكلمات وجمل أيضا لبعضهم. انتهينا. العفو. نأتي إلى قواعد العطف، قوانين، قانون العطافة، قواعد العطف، شلون نعطف. عطف عنده بعض القوانين. أولا يجوز العطف بين اسمين، مثل ما قلنا بابا وبرونا، آشر وسرغون، بابا وبرونا الأب والابن، أو بين ضمير واسم.
هاو وآشور، هو وآشور، هاو وبرونة، هو والابن، يعني الأب بدل الأب هو والابن، هو وآشور. أو بين فعلين، ممكن نعطف على بين فعلين نعطفهم. قريل وكتولة، قرأ وكتب، أيضا بالعربي سارية. ثانيا، القاعدة الثانية: إذا كان المعطوف والمعطوف عليه اسمان ودخل حرف جر على الأول يمكن إدخاله على الثاني أو عدم إدخاله، يعني ممكن ندخله على الثاني أو لا ندخله، صحيح يكون. مثلا دريلي شلامة الآشر السرقون، سلمت على آشور وعلى سرقون، حرف جر دخل هنا، حرف جر على سلمت على عاشور وعلى سرقون. أو ممكن نقول دريلي شلامة الآشر وسرقون، سلمت على آشور وسرقون، أيضا بالعربي ماشي. ثالثا، أما إذا كان المعطوف ضمير ودخل عليه حرف جر، عندها يجب، مو يجوز، يجب أن يدخل على المعطوف عليه أيضا، ولا يكون غلط. حيث نقول مثلا، نقول حيث حذفناها، مثلا غزيلي آشر أم سرقون ودريلي شلامة الله والسرقون. رأيت آشور مع سرقون، مع حرف جر، وسلمت دريلي شلامة، يعني سلمت، دريلي شلامة يعني أرسلت سلام، دريلي شلامة على الله، عليه، على من؟ على الأول، عليه وعلى سرقون، يعني عليه وعلى سرقون. فما ممكن أن نقول دريلي شلامة الله وسرقون، لا، ما ممكن نقول حتى بالعربي رأيت آشور مع سرقون وسلمت عليه وسرقون، لا، لازم نقول أيضا وعلى سرقون، لازم ندخل حرف الجر أيضا على المعطوف عليه، على الثاني. أوكي. القاعدة الرابعة هي: إذا كان المعطوف والمعطوف عليه اسمان ودخلت أداة النفي لا على المعطوف، عندها يجب أن تدخل على المعطوف عليه أيضا، لازم ندخلها على المعطوف عليه أيضا. مثلا لا آشر ولا سرقون تيل أديوم المدرسة، لا آشور ولا سرقون جاءوا اليوم إلى المدرسة. ولا يجوز أن نقول لا آشر سرقون تيل أديوم المدرسة، لا آشور سرقون، لا، لازم يكون لا آشر ولا سرقون، ندخل الحرف أداة النفي أيضا على المعطوف، لا آشر ولا سرقون. أوكي، هذه القوانين أو قواعد الأربعة للعطف حتى يكون سليم. لكن هناك دائما لكن إذا كان المعطوف والمعطوف عليه فعلان، مو اسمان ولا اسم وضمير، إنما فعلان، ودخلت أداة النفي لا على الأول، على الفعل الأول، يعني على المعطوف، يجوز مو يجب أن تدخل على الثاني أو لا تدخل. حلو، عندنا بديلين. فمثلا يجوز أن نقول آشور تمل لا خل ولا شتيلة، آشور البارحة لم يأكل ولم يشرب. أو أن نقول آشور تمل لا خل وشتيلة، نقول آشور البارحة لم يأكل ويشرب، وكلا القولين سليمة. خامسا، الفعل يتبع المعطوف. القاعدة الخامسة هي للعطف أنه فعل يتبع المعطوف وليس المعطوف عليه في الإفراد والجمع والتذكير والتأنيث. مثلا نقول تيل ملكة وبراته، تيل جاء الملك، فجاء هو فعل يتبع الأول، ملك هو اسم مفرد ومذكر، فلذلك يجب أن نضع الفعل في صيغة المفرد المذكر
وهي هي هذه الهي هي علامة التذكير. تيلي جاء الملك وابنته، أو نقول تيلا يما وبراته. إذا كان الأول المعطوف مذكر فلازم الفعل يكون صيغة مذكر. إذا كان مؤنث يما فتصير على صيغة المؤنث. تيلا هاي الهاء عليها نقطة وما قبلها سقاپة يأخذ مو زلامة مثل المذكر، وهي طبعا شرحناها في حين، ولا سنشرحها في بعد في حقل في فصل الأفعال. تيلا يما وبابا آشور. جاءت أم وأب آشور. ولا يجوز أن نقول تيلي يما وبابا آشور، يعني الفعل مذكر والمعطوف مؤنث، لا، بل يجب أن نقول تيلا كما قلنا هنا تيلا يما وبابا آشور، أو أن نقول تيلي بابا ويما آشور، أو أن المعطوف نسوي مذكر ذاك الوقت نستعمل الفعل بصيغة المذكر. أوكي. وعندنا طبعا بديل آخر، هو أنه نضع الفعل في حالة جمع بدل المفرد. هنا يشمل الاثنين، فما يكون فرق بين سواء كان الأول مذكر والثاني المؤنث، أو كان الأول مؤنث الاسم الأول مؤنث والثاني مذكر. فنقول تيلون بابا وبراته جاءوا الأب وابنته. جاءوا وضعناه في صيغة الجمع. بما أنه بالأشورية طبعا بالعربي غير شكل، الأشورية صيغة الشخص الغائب الجمع هو نفسه للمذكر والمؤنث، ما في فرق. أما في المفرد في فرق، فلذلك ما نفرق. تيلون يما وبابا آشور، سواء هي المعطوف يكون مذكر أو مؤنث، بما أنه الفعل هو في صيغة الجمع فيشمل كليهما، بغض النظر على من يأتي قبل من هو المعطوف ومن هو المعطوف عليه. أوكي. هنا ننتهي أيضا من هذه الخاصية ونأتي إلى خاصية أخرى والأخيرة للاسم، وهي المعرفة والنكرة. المعرفة والنكرة، زنم تخمة وزنا لم تخمة، صيغة المعرفة وصيغة النكرة. في اللغة الآشورية المعاصرة لا وجود لأداة التعريف واللي بالإنجليزية أيضا the، ما في. لكن الاسم عموما هو في حالة معرفة، وإذا أردنا أن نجعله نكرة نضع قبله كلمة خا للمفرد المذكر، وغدا للمفرد المؤنث، وخكمة للجمع لكلا الجنسين. والظاهر أنه بالعامية العراقية العربية نقول جاء فد ولد، جتي فد بنت، فد دائما نستعمل ولنكون النكرة نكرة مو معرفة. جاء ظاهر أنه هي طريقة السريانية والآشورية. نضع كلمة خا للمفرد المذكر، وغداء للمفرد المؤنث، خكمة للجمع لكلا الجنسين، مثل ما تشوف في اللوحة. هذا معرفة نكرة. يالا تيلة. جاء الولد. وهنا طبعا ملاحظة أنه باللغة الآشورية الفعل يسبق الفاعل. في العربية بالعكس، الفاعل يسبق، عفوا بالآشورية الفاعل يسبق الفعل، وفي العربي الفعل يسبق الفاعل. يالا تيله. جاء الولد، بما أنه ما في خاء أو ختاء معناه معرفة. هو يالا تيله جاء الولد. خايالا تيله جاء ولد، فد ولد. جاء بالعامية العراقية أيضا قليها هاي فد ولد. خايالا تيله جاء ولد. يال تيل جاء الأولاد. خكما يال تيل جاء أولاد نكرة. براتا تيلا جاءت البنت. غدا براتا تيلا فد بنت جدي، جاءت بنت ما.
بنات تيل، جاءت البنات، خكم بنات تيل، جاءت بنات. أما إذا كان الاسم مفعولا به في الجملة يمكننا وضع حرف لمت قبله لتأكيد المعرفة، أو عدم وضعها. أما للنكرة فيجب استخدام كلمة خاغدة خكمة مثل ما كان سابقا. إذا كان يعني الاسم جاي بالجملة هو ايش اسمه، هو مفعول به. مثلا بالمعرفة نقول غزيلي ليالة، رأيت الولد، يعني لمت هذه وضعناها قبل ليالة للتأكيد أنه معرفة، أو نقول غزيلي يالة بدون هذا. رأيت الولد. غزيلي خيالة، رأيت ولدا نكرة. غزيلي ليالة جمع، رأيت الأولاد. غزيلي خكمة يالة، رأيت أولادا. غزيلي البراتة أو غزيلي براتا، رأيت البنت. غزيلي غدبراتا، رأيت بنتا ما. غزيلي البنات أو بناتي، رأيت البنات معرفة. غزيلي خكم بناتي، رأيت بناتا. بهذا نكون أعزائي قد انتهينا من فصل الاسم بصورة كاملة، ولو أخذ منا وقت طويل. هنا أختم هذه الحلقة الطويلة، متمنيا لكم أوقاتا سعيدة، إلى أن ألقاكم في الحلقة القادمة. أهلا بكم أيها الإخوة والأخوات متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في الحلقات السابقة رأينا كل ما يتعلق بالاسم. في هذه الحلقة سنبدأ بالتكلم عن الصفة شوماها. الصفة شوماها. الصفة هي كلمة تدل على حالة الاسم وخواصه، لهذا فهي تتبع الاسم ولا يكون لها معنى كامل بدونه. وتنقسم الصفات إلى قسمين: صفات أصلية أو اعتيادية، وصفات نسبية أو المشتقة، وكلتاهما تتبع الاسم في التذكير والتأنيث وفي الإفراد والجمع. الصفة الأصلية أو الاعتيادية هي التي تدل على حالة شيء ما، مثل جورا، طاوى، راما، خوارا، شاخينا، يارختا، أي كبير، عال، أبيض، حار، طويلة. أما الصفات النسبية هي تدل على نسبة شيء إلى مكان أو مهنة أو حالة أو شيء آخر، وتصاغ من الاسم، وتكون على 3 أنواع. تصاغ من الاسم وب3 أنواع. النوع الأول يصاغ عن طريق إدخال حرف يوت مسقوف، يوت سقابة، بعد الحرف الأخير للاسم، مع تغيير حركة حرفه الأخير إلى سقابة إن لم يكن كذلك. أمثلة، وبالأمثلة طبعا تتوضح القاعدة أكثر. اسم نينوى، الصفة المصاغ منها الصفة النوع الأول نينوايا، بيوت سقابة أدخلناها في النهاية، أي ما قبل ألب الختام. نينوايا يعني نينوي. ماتايا أي قرية، قروي. آتورايا أي آثور، آثوري. كتاوايا كتاب، كتابي. مشيخايا أي مسيح، مسيحي، نسبة إلى المسيح، من أتباع المسيح. ناشايا أي إنسان، إنساني، شيء إنساني. ألاهايا الله،
إلهي. ألما ألمايا، عالم عالمي. دنيا دنيايا، دنيا دنيوي. قانونا قانونايا، قانون قانوني. أرأى أرآيا، أرض أرضي. شمية شميايا، سماء سمائي. ميا ميايا، ماء مائي. رشما رشمايا، رسم رسمي. بابا بابايا، أب أبوي. إسلام إسلامايا، إسلام إسلامي. برزلا برزلايا، حديد حديدي. دهوى دهوايا، ذهب ذهبي. يلبانا يلبانايا، علم علمي. أرزة أو ضخرة، نستعمل الاثنين. أرزة هي باللغة المعاصرة، وضخرة باللغة القديمة، لكنها نستعملها في القواعد كما ترون. يكون أرزايا أو ضخرايا، وهو يعني ذكر وذكري. نقوى أو نقبتة بالأشهر القديم أو الأرامي. نقوى نقوايا، نقوى تصير نقوايا، ونقبتة نقبتايا، أنثى أنثي. إيتا إيتانايا، إيتايا، كنيسة كنسي أو كنيسي. أما النوع الثاني يصاغ بإضافة حرف نون مسقوفة. نون مسقوف، نون سقافة بعد الحرف الأخير الاسم، مع تغيير حركة هذا الحرف إلى سقافة إن لم تكن كذلك، يعني لم تكن حركته كذلك. أمثلة: أرأى أرآنا. أرض أرضاني. إذا العربي موجودة ما أعرف إذا كان ممكن استعملها. أرضاني وتعطي بمعنى أرضي. شمية شميانا، سماء سمائي. روخا روخانا، روح روحاني. جنس جنسانا، جنس جنساني. جشم جشمانا، جسم جسماني. بغرا بغرانا، جسد جسداني. برزلا برزلانا، حديد حديدي. دهوى دهوانا، ذهب مذهب، فيه ذهب. أبرا أبرانا، تراب ترابي. أرزا أو ضخرة كما قلنا، أرزانا ضخرانا، ذكر ذكراني. نقوى أو نقبتا، نقوانا أو نقبتانا، أنثى أنثاني. أما النوع الثالث فيصاغ عن طريق إضافة كلا الحرفين، أي النون واليود مسقوفين، أي نايا. هذا المقطعين هاي نايا. في هذه الحالة تترك حركة الحرف الأخير على حالها، ليس كما في السابقين فإن حرف تأخذ سقاپة، ولكن هنا تترك كما هي، إن كانت ساكنة فتبقى ساكنة. أمثلة: ناشا ناشانايا، إنسان إنسانوي. حيوان، وهي كلمة طبعا مأخوذة من العربي، حيوانانايا، أي حيوان حيوانوي. يأيا يأيانايا، يعني تعني نبات نباتوي. أرأى أرآنايا، أرض أرضوي. شمية شميانايا، سماء سماوي. أطرى أطرنايا، وطن وطني وطنوي. أمتى أمتنايا، قوم قوموي أو قومي. توديتا توديتانايا، دين دينوي أو ديني. شوتابوتا شوتابوتانايا، مجتمع مجتمعوي. إيتا إيتانايا، كنيسة كنيسوي أو كنسي. إسلام إسلامانايا، إسلام إسلاموي.
نقوى أو نقبتا، نقوانايا أو نقبتانايا، أنثى أنثوي، أرزة أو ضخرة، أرزانايا أو ضخرانايا، ذكر ذكروي. هذا النوع من الصفات تدل على المغالاة، مثل ما شفنا في كثير منها، تدل على المغالاة وعلى المبالغة أكثر فيها. وهنا أريد أذكر أنه هذه تعادل ما موجود في اللغة اللاتينية وجميع اللغات الأوروبية التي أخذت منها ما هو است مثلا نقول هومانيست، هيومان إلى هي باللغة اللاتينية يعني هومانا يعني إنسان، إنسانوي، هومانيست. والاسم هو هومانيزم يعني ناشانايوتا، مثل ما شفناها في الأسماء، تتذكرون في فصل الاسم عندما أخذنا الأسماء الجوهرية والأسماء المشتقة من الصفات أوكي. فهاي تدل على المغالاة. نقول هناك صفات قليلة تشذ عن هذه القاعدة، قليلة كم واحدة وهذه هي فقط. فمثلا موسيقى ما نقول موسيقايا وموسيقانايا وموسيقى، إنما نقول موسيقورة، موسيقي موسيقار، موسيقى موسيقار. قيثارة قيثادورة، قيثارة قيثاري. خزنة خزنادر، خزينة خزائني. أغونة أغونسطة، تكون نضال مناضل. أوكي، نأتي على جنس الاسم، جنس الصفة، العفو، جنس الصفة. للصفة كالاسم جنسان، مذكر ومؤنث، ما في مثنى، مذكر أو مؤنث. وكل الصفات المؤنثة لها تاء التأنيث في آخرها، تاء، إلا بعض الشواذ، شواذ قليل جدا. ولتغيير جنس الصفة من المذكر إلى المؤنث يكفي إدخال تاء مسقوفة للمفرد كم قبل الألف الختام مع تسكين الحرف الذي قبلها. أمثلة: جورا جورتا، جورا جورتا، سكنا هذا الحرف الأخير راء صارت، وأدخلنا تاء مع سقاپة، جورتا، كبير كبيرة. شفيرة شفرتا، جميل جميلة. كشيرة كشرتا، شاطر شاطرة. سموقة سمقتا، أحمر حمراء. رامة رمتا، عالي عالية. خروبة خروبتا، حاد حادة. ركيخة ركختا، لين لينة. وهذا ينطبق على الصفات النسبية بأنواعها الثلاثة، وفيما يلي أمثلة عليها. الأنواع الثلاثة موجودة هنا، مذكرها وتأنيثها. النوع الأول ننوايا، يصير ننويتا، نفس القاعدة، يعني نسكن الأخير ونضيف تاو سقاب. ننوايا ننويتا، ماتايا ماتيتا، آطرايا آطريتا، كتاوايا كتاويتا، مشيخايا مشيخيتا، ناشايا ناشيتا، ألهايا ألهيتا. النوع الثاني الذي كان ينتهي بالناء، نون سقافة، أرآنا مثلا، أرآنا أرأنتا. روخانا روخنتا. جنسانا جنسنتا. قشمانا قشمنتا. بغرانا بغرنتا. برزلانا برزلنتا. دهوانا دهونتا. نفس القاعدة، نسكن الأخير ونضيف تاو سقاف. النوع الثالث ناشانايا ناشانيتا. حيوانانايا حيوانانيتا. يعيانايا يعيانيتا. أرآنايا أرآنيتا. شميانايا شميانيتا. أطرانايا أطرانيتا. أمتانايا أمتانيتا. نفس القاعدة، سكنا الأخيرة وأضفنا تاو سقاب.
ملاحظة: هناك بعض الصفات مثل ما قلنا تشذ عن هذه القاعدة، حيث أن تأنيثها يكون بقلب حركة حرفها الأخير إلى زلامة طويل مع عدم إضافة تاء التأنيث إليها. مثل هي هاي تقريبا كل ما عندنا: بلقي من بلقى، تورة نقول مثلا تورة بلقى، ثور أرقط، تورت بلقي، بقرة رقطاء. يك من يكا، جورة يكا، رجل ضخم، بختة يكي، امرأة ضخمة. زردة من زردة، كوسة زردة مثلا، شعر أصفر. صدرة زردة، دشداشة أو قميص صفراء. نحن الصدرة في الآشورية هي مؤنثة مع عدم وجود التاء التأنيث، مثل ما شفنا في هناك بعض الأسماء لا تظهر عليها تاء التأنيث في المفرد، وإنما في الجمع تظهر. مثلا صدرة إذا جمعناها تصير صدرات، فتظهر التاء بها. فنقول صدرة زردة لأنها صدرة مؤنثة، زردة. أوكي. نأتي على الموضوع الثاني، الخاصة الثانية للصفات، ألا وهي عدد الصفة. للصفة عددان كالاسم مثل ما الاسم، أي المفرد والجمع، ما في مثنى. ولا وجود للمثنى في اللغة الآشورية المعاصرة. جمع الصفات المذكرة. الصفات المذكرة تجمع عن طريق تغيير حركة حرفها الأخير من سقاپة إلى زلامة طويل. أمثلة: جورا جورة، سهل جدا، جورا جورة. كبير كبار. شبيرة شبيرة، جميل جميلون أو جميلين. كشيرة كشيرة، شاطر شطار. سموقة سموقة، أحمر حمر. رامة رامة، عالي عاليون. خروبة خروبة، حات حادون. ركيخة ركيخة، لين لينون. وهذا ينطبق على الصفات النسبية أيضا بأنواعها الثلاثة. أمثلة: النوع الأول ننوايا، قلنا تصير ننواية، مذكر النسبي الأول يكون ننوايا، تصير ننواية. ماذا عملنا؟ نفس الشيء، نفس القاعدة، قلبنا سقاپ الأخير الحرف الأخير إلى زلامة طويل. ننواية. ماتايا ماتاية، آتورايا آتوراية، كتاوايا كتاواية، مشيخايا مشيخاية، ناشايا ناشاية، ألهايا ألهاية. النوع الثاني اللي ينتهي بالنون سقاپة: أرآنا أرآنة، نفس الشيء، نقلب فقط السقاپة إلى زلامة، حرف الأخير، حركة الحرف الأخير من سقاپة إلى زلامة. روخانة روخانة، جنسانة جنسانة، قشمانة قشمانة، بغرانة بغرانة، برزلانة برزلانة، دهوانة دهوانة. النوع الثالث اللي كان ينتهي بنون وياء مسقوفتان: ناشانايا ناشاناي، نفس الشيء، فقط نقلب السقاپة الحرف الأخير إلى زلامة طويل. ناشانايا ناشاناي، هيوانانايا هيواناناي، يعيانايا يعياناي، أرآنايا أرآناي، شميانايا شمياناي، أطرنايا أطرناي، أمتنايا أمتناي. جمع الصفات المؤنثة، هاي كانت صفات المذكرة سواء الأصلية أو النسبية. هلا نجي على جمع الصفات المؤنثة. أما الصفات المؤنثة فتجمع بطريقتين، طريقة واحدة. الأولى تتم بتغيير حركة تاء التأنيث إلى زلامة طويل مع إعطاء حركة سقاپة للحرف الذي يسبقها والذي يكون عادة ساكن، كما شفنا أنه عندما نحن نغير المذكر المؤنث ندخل تاء التأنيث تاء مسقوفة في النهاية ونسكن الحرف اللي ما قبلها مثل ما شفناها فوق. فهنا نعمل ايش عندما نريد نجمع الصفات المؤنثة؟
نغير حركة التاء التأنيث إلى زلامة طويل، ونعطي حركة سقافة للحرف الذي يسبقها والذي يكون عادة ساكن. أمثلة: جرتا كبيرة، جورات، راء هاي ساكنة أعطيناها سقافة، وسقافة للتاء والتاء تأنيث حولناها إلى زلامة طويل. كبير كبيرة كبيرات. شبرتا شبيرات، جميل جميلات. كشرتا كشيرات، شاطرة شاطرات. سمقتا سموقات، حمراء حمراوات. رمتا رمات، عالية عاليات. خروبتا خروبات، حادة حادات. ركخت ركخات، لينة لينات. هنا نسينا الألف. نعم. أما الطريقة الثانية، قلنا بطريقتين تصير. الطريقة الثانية وهي الأكثر استعمالا، فتكون باستعمال جمع المذكر بدلا من المؤنث، أي بحذف التاء التأنيث وتغيير حركة الحرف الأخير إلى زلامة طويل. يعني نطبق الجمع المذكر على الجمع المؤنث. مثلا جورتا تصير، هناك كان جوراتي في النوع الأول، النوع الثاني تصير جوري مثل المذكر جورا جوري، فجورتا جوري. قول امرأة كبيرة بخت جورتا، ونساء كبيرات بدل من كبيرات جورات سم جور، نقدر نقول بختات جور. اوكي، وهي طبعا اسهل. كبيرة كبيرات. شبرتا شبيرة، جميل جميلات. سمقت سموقة، حمراء حمراوات. رمتا رمات، عالية عاليات. خروبت خروبة، حادة حادات. ركخت ركيخة، لينة لينات. وكل ما سبق ينطبق على الصفات النسبية أيضا وبأنواعها الثلاثة. يعني الصفات النسبية المؤنثة عندما نجمعها فبنفس الطريقة، طريقة جمع الصفات الأصلية تكون. وهنا تشوفون جدول على جمع الصفات النسبية بأنواعها الثلاثة. النوع الأول ننويتا، تصير ننوايات. نينوية نينويات. نساء امرأة نينوية، نساء نينويات، ننوايات. ماتيتا، امرأة قروية، ماتاي. نستعمل النوع الثاني هنا. ماتايات هي قليلا ثقيلة. ماتايات ماتاي، نقدر نقول ماتاي ماتايات أيضا، لكن نستعمل عادة ماتاي. آتوريتا آتورايات، أثورية أثوريات. كتاويت كتاويات، كتابية كتابيات. مشيخيت مشيخيات، مسيحية مسيحيات. ناشيت ناشيات، إنسانية إنسانيات. ألهيت ألهيات، إلهية إلهيات. مثلا أنه الصفات الإلهية، الصفات الإلهية صفة إلهية صفات إلهيات. النوع الثاني أرآني أرأنت، تصير أرآني أي بالطريقة الثانية. أرأنت أرآني. روخنت روخان. اللي هالنوع هذا نستعمل أكثر النوع النوع الطريقة الثانية للجمع بتطبيق الجمع المذكر على المؤنث. أرأنت أرآني، روخنت روخاني. أرضية أرضيات، روخنت روخاني روحانية روحانيات. جنسنت جنساني. قشمنت قشماني. بغرنت بغراني. برزلنت برزلاني. دهونت دهواني. النوع الثالث الذي ينتهي ب نيتا، صير ناشانيتا، صير ناشاناياتي. هنا نطبق الطريقة الأولى. هيوانانيتا هيواناناياتي. يأيانيتا يأياناياتي.
أرآنيت أرآنايات، شميانيت شميانايات، أترانيت أترانايات، أمتانيت أمتنايات. وطنية وطنيات، قومية قوميات. أوكي، بهذا نكون قد انتهينا عن الصفة. فصل الصفة كله انتهى، وأراكم وأنهي أيضا الحلقة هذه، عندنا 23 دقيقة، على أن ألتقي بكم في الحلقة القادمة مع موضوع آخر وهو الضمير. في الحلقة القادمة سنتحدث عن الضمائر. أستودعكم الله وألقاكم بخير. مرحبا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة، في هذه الحلقة الجديدة التي فيها سنتحدث عن عنصر هام من عناصر الكلام، ألا وهو الفعل. سعرانة، الفعل سعرانة، the verb. الفعل هي الكلمة التي تدل على عمل أو حالة معينة، وللفعل زمن وله معنى كامل في ذاته، مثل قريلة قرأ، بتقارئ سيقرأ، بقراية وخ نقرأ، كي قارخوة كنا نقرأ. للفعل ثلاثة أقسام رئيسية هي جذر الفعل، أقرأت سعرانة، ويقابله باللغات الأوروبية infinitive أو المصدر لا محدود. مشتقات الفعل برأت سعرانة derivatives. تصريف الفعل سرعابت سعرانة conjugations. نأتي إلى القسم الأول من أقسام الفعل الرئيسية، وهنا يجب أن أذكر أن عدا هذه الأقسام الرئيسية هناك أقسام فرعية، يعني لكل من هالأقسام الرئيسية لها أقسام فرعية، لها subdivisions أي انقسامات تحتية تحتها أقسام أخرى. نأتي إلى القسم الرئيسي الأول ألا وهو جذر الفعل. جذر الفعل اقرأت سعرانة. جذر الفعل هو صيغة الفعل التي تشتمل على الحروف الأصلية للفعل فقط بدون أي زيادات. في اللغة الآشورية المعاصرة جذر الفعل له نفس صيغة الفعل في الزمن الحاضر البسيط للشخص الغائب المذكر. أما في العربية فكما تعلمون فله نفس صيغة الزمن الماضي البسيط لنفس الشخص، يعني للغائب المذكر. مثال كاتب بالآشورية معناه يكتب، معناه الحرف يكتب بالعربية، ولكن في العربية يقابله كتب زمن الماضي. يعني كاتب هذا في الحاضر هو نفس صيغة الشخص الثالث المذكر في الحاضر البسيط. أما في العربية ففي الماضي البسيط بدلا من الحاضر البسيط، أي كتب بالعربية هو الجذر. يكتب هو معنى هذا في الحاضر. قائم يقوم، وأصله بالعربي قائم، قام عفوا قام. شاته يشرب، الأصل العربي شرب. حول هذا الموضوع الجذر وكل أنواع الجذور انظر الفصلين 12 و 13 العمود الأول، أذكر فيه جميع هذه الأفعال، جميع الأفعال التي لدينا في اللغة الآشورية، أقل المهمة والمعروفة جدا منها. في اللغة الآشورية المعاصرة هناك مجموعتان من الجذر أيضا مثل ما بالعربي، وهما الجذر الثلاثي والجذر الرباعي. اقرأ ثلاثايا واقرأ أربعايا، يعني ثلاثي الأحرف ورباعي الأحرف. الجذر الثلاثي اقرأ ثلاثايا، طبعا بالإنجليزي ما فيه، لكن أنا كتبت معناها three literal
روت، طبعا ما يقابلها بالإنجليزي، ما في عندهم الشيء هذا. ينقسم هذا الجذر إلى قسمين رئيسيين. الجذر الثلاثي ينقسم إلى قسمين بحد ذاته بدوره. الجذر السالم اقرأ شلمة، الجذر المعتل اقرأ كريهة، مثل ما بالعربي. الجذر السالم هو الذي لا يحتوي على أي حرف من حروف العلة، وشفنا حروف العلة هي باللغة الآشورية ألف والياء، ألب يوت، بالعربية هي ألف واو ياء، ثلاثة، بالآشورية هي فقط اثنتان، ألي ألب ويوت. مثل كاتو، هذا جذر ما في أي من هالحروف. دامخ، بارش، كانش، هاي جذور سالمة، جذور ثلاثية سالمة. حول هذه الجذور كلها انظر الفصل 12 اللوح رقم 1. الجذر المعتل هو الجذر الذي يحوي على حرف أو أكثر من حروف العلة، وهو على 6 أنواع تبعا لعدد حروف العلة التي يحويها وموقع هذه الحروف منه وفيه. أوكي. سنأتي إلى الأول، النوع الأول، معتل الأول، يعني عندما يكون حرفه الأول من حروف العلة، مثل آزل، انظر ألي ألب هي حروف علة، فيبدأ هذا الفعل بحرف علة فهو معتل الأول. آخل كذلك، آمر ياتو ياقت، وآزل يعني يذهب، آخل يأكل، آمر يقول، ياتو يجلس، ياقت يشتعل يحترق. هذا النوع من الجذور المعتل لا تجده في اللوح رقم 2 من نفس الفصل. فصل 12 هو خصصته أنا لجداول أو ألواح لكل نوع من هالأفعال، وأيضا لمشتقاتها، زائدا صيغة الأمر لها، لأن هذه هي تشكل شوية صعوبة بالنسبة لكثير من الدارسين هذه اللغة أو عارفين الذي يتكلمون أو يعرفون هذه اللغة. لم أكن أستطيع أن أضعها هنا لأنها طويلة جدا وكان لازم أكررها فيك، جمعتها كلها في الفصل 12، حيث وضعت أعمدة العمود الأول الجذر، عمود الثاني المشتق الأول اسم الفعل، اسم المرة، اسم الفاعل، اسم المفعول، زائدا صيغة الأمر، وراح تشوفوها بعدين. ففي العمود الثاني أو اللوح رقم 2 تجدون كل هذه كل ما يتعلق بهذا المعتل، الجذر الثلاثي المعتل الأول. نعم. معتل الوسط، النوع الثاني من الجذر الثلاثي. معتل الوسط هو عندما يكون حرف الثاني من حروف العلة. عندنا مثل فعل قائم، شوفوا الحرف الثاني ألف، والألف من حروف العلة. رائم، بائش، كايم، واليود أيضا من حروف العلة، ومعناها يقوم، يرتفع، يبقى، يسود، لونه يصير أسود، يسود. هذا النوع من الجذور مع مشتقاتها موجود في اللوح رقم 3 من نفس فصل 12. معتل الآخر عندما يكون حرفه الأخير أي الثالث من حروف العلة، مثل كالي، انظروا ألب، مالي، شاري، شاتي، قار. وبالمناسبة ملاحظة مهمة، نحن قلنا أن في الأسماء والصفات في اللغة الآشورية المعاصرة تنتهي كلها عدا بعض منها التي هي إما مجذومة أو هي أجنبية، تنتهي كلها بألب لا تلفظ، ألب زائدة تختم بها، يعني هي مو جزء منها في الاسم والصفة، ولكن انتبهوا في الفعل هي جزء من الجذر من الفعل،
هو جزء لا يتجزأ منه وتحسب أيضا. لهذا هنا هذا الفعل هذا الجذر هو ثلاثي لأنه متكون من كاب لمت ألب. ألب تحسب هنا كحرف أصلي، ولذلك تشوبها تغييرات وفي المشتقات كما سنرى. فإذا كالي هو يعني يقف، مالي يملأ، شاري يحل يفكك، شات يشرب، قارئ يقرأ. وهذه تجدها في اللوح رقم 4 من نفس فصل 12. معتل الأول والوسط في مكانين عنده معتل، يعني عندما يكون حرفه الأول والثاني، اللي الوسط هو الثاني لأنه 3 حروف هو متكون من ثاني ووسط، الحرف الأول والثاني من حروف العلة. ولدينا فعل واحد فقط في كل اللغة الآشورية، فعل واحد فقط من هذا النوع، وهو فعل يائر. وهو يعني يجرؤ. تجدون أيضا مشتقاته وفي اللوح رقم 5 من فصل 12. معتل الأول والآخر، يعني عندما يكون حرف الأول والحرف الأخير معتلين من الحروف العلة. مثال عندنا حرف جذر آتي، شوفوا ألف في البداية ألف في النهاية، اثنينهم علة. يابي يود وألب معتلين، يابي من حروف العلة. يامي آتي معناه يأتي، يابي معناه يخبز، يامي معناه يحلف أو يقسم، يحلف بالله، يقسم بالله. انظر هاي الجذور هذه من النوع كلها موجودة في اللوح رقم 6 من فصل 12. النوع الآخر معتل الوسط والآخر، يعني عندما يكون الحرف الوسطي الثاني والحرف الأخير الثالث هم من حروف العلة. وعندنا هنا مثال خاي ولائي. خاي شوفوا يود وألب الوسط والأخير معتلين، وهنا أيضا ألب وألب اثنيناتهم من العلة. وخاي معناه يحيى يعيش. لائي معناها يرثي عندما واحد يبدأ يرثي. لائي. في كلمة أخرى بالعربي لا أتذكرها الآن، لائي عندما أحد يبكي على الميت ويقول كلمات يرثي نعم. وهذا النوع من الجذور تجدها في اللوح رقم 7 من نفس الفصل. انتهينا. هذه 7 أنواع من المعتل، الجذر الثلاثي المعتل، وأعطينا أمثلة عنها. هنا نوضح توضيح ليكن معلوما لديك أيها القارئ الكريم أن أحرف العلة التي في بداية الجذر تسقط لفظا في بعض اشتقاقات الفعل وتختفي في بعضها. مثل تسقط لفظا أو يبطل لفظها، يعني نخلي الشرطة المائلة الخط المائل فوقها، يعني معناه ماذا يعني؟ شفناه في الفصل الأول عندما تحدثنا عن الأحرف، يعني هذا الحرف يكتب ولكن لا يلفظ، يكتب لا يلفظ. فعلماء اللغة عندنا وجدوا هذه الإشارة لكيما يحذروا ينبهوا القارئ أن انتبه لا تقرأ هذه ألب. عندنا باللغة الإنجليزية مثلا نايف يكتبوها KNIFE، كي موجودة بس لا يلفظوها، بس ما في هناك أي إشارة تعلم القارئ أنه لا تلفظها. ممكن واحد يدور مرة يشوف إنجليزي يقول لك كنايف، بس واحد يضحكون الإنجليز عليه لأنه كي لا تلفظ. زين لا تلفظ، ليش ما استحدثتوا يا علماء اللغة الإنجليزية إشارة معينة، علامة، حتى تخلون القارئ يفهم أنه هذا الحرف لا يذكر ولكنه يكتب، لأنه يمكن كان يلفظ في زمن الماضي بالإنجليزي القديم. يمكن كانوا يقولون كنايف، لا بس كنايف، كانوا يقولون كنيفة،
كلا مثل اللاتيني، يعني الآي هي إي باللاتيني، الأصل اللي مأخوذ منها الكتابة الإنجليزية كنيفة، فاليوم الإنجليز يسموها يرفضوها نايف. مثل ما قال واحد هسه نكتة هذه، قال واحد قال يا اللغة الإنجليزية أنا ما تعجبني، لأنه الإنجليز يكتبون شكل ويقرأون شكل، يكتبون لاستيك يرفضوها كاوتشوك، لاستيك كاوتشوك هي باللغة المصلاوية، هذا مصلاوي كان يعني يعني معناه المطاط، لاستيك يكتبون لاستيك يقرؤون كاوتشوك، يعني يكتبون شكل ويقرأون شكل آخر. بالفعل بالفعل الكتابة الإملاء الإنجليزي إملاء ركيكة جدا حقيقة. آخر عندنا هالأمثلة لهذا أنه تكتب هذه ولا تلفظ. آخل يعني يأكل، عندنا خالة المشتق الأول هو الاسم الفعل ماله، فشوفوا ما نلفظها ألب ألب، بس موجود عليها إشارة. خالة، خلطة أكلة، أكل أكلة، خيلة مأكول اسم المفعول، خل كل. شوف بالعربي أيضا الألف تسقط، لا تقول أكل، تقول كل. خول كلوا جمعها، كل كلوا. يالب، أخذت مثال آخر للحرف العلة الآخر، يا يالب ويعني يتعلم. لابا نكتبها يود ما نلفظها، لابا لبتا ليبا لوب لوب. يالب يتعلم اسم الفعل، تعلم اسم المرة، هاي يسميه اسم مرة، تعلمة يعني مرة واحدة. ليبا اسم الفاعل متعلم. عفوا لبتا ليبا، واسم المفعول هذا اسم الفاعل ما كتبته هون، راح نشوفه في وقتها. ليبا متعلم أو معلم، علم. ولوب تعلم أمر، لوب تعلموا. أوكي. الملاحظة الثانية هي التوضيح الثاني، هو أن حرف العلة ألب الذي في وسط الجذر يتحول إلى يود في بعض من اشتقاقاته، أو يختفي يسقط في أخرى. مثل نأخذ قائم جذر، هذا قائم يقوم، قائم هو في الوسط عنده ألف ألب، تصير قيامة. شوفوا في اسم الفعل الألب تنقلب إلى ياء، قيامة. وقيمانة اسم الفاعل، قيمة اسم المفعول، قم أمر المفرد، قوم الأمر الجمع للجمع. تتذكرون بالفصل الأول عندما تحدثنا عن هذه الأحرف، كنا نتحدث عن الأحرف، قلت أنه هذه أحرف هي علة. ليش سميت علة؟ لأنها أحرف غير ثابتة، شوف تتغير، وهذا السبب أنه نعتبرها أحرف معلولة أو مريضة أو ناقصة، لأنها تتغير في أشكال الفعل. هذه وهذه الملاحظة أنا قلتها في الفصل الأول عندما تحدثت عن الحروف. أوكي، فهنا شوفوا تطبيقاتها. أوكي. التوضيح الثالث حول هذا الجذر هو أنه حرف العلة الذي في نهاية الفعل، فعل طبعا ثلاثي، يتحول إلى يود أو يختفي في بعض اشتقاقاته. مثل قارئ، شوفوا عندنا علة بالنهاية، يقرأ. قراية الألف هذه صارت يود، أما الألف الأخرى فلأن هذا اسم صار اسم الفعل فيختم بألف، هاي ألف زائدة. أما هذه اليود هي هالألف هذه التي قلبت، والتي هي من أصل الفعل من أصل الجذر، قلبت إلى ياء وأخذ سقاطة حسب القاعدة التي سنراها لما نتحدث عن اسم الفعل واسم الفاعل، كيف نصيغهم، كيف نشتقهم، كيف نصنعهم. قرويا، يا هذه قرويا يعني قارئ اسم الفاعل. قرية مقروء اسم الفعل. قري، شوفوا هون ما في قري، اقرأ. قريم اقرأوا. أوكي.
الآن نأتي إلى الجذر الرباعي. هذا عن جذر الثلاثي. الجذر الرباعي اقرأ 4 آية، أنا ترجمتها للإنجليزي quadruple letters root. طبعا أعطيت معناها بالإنجليزي، هي ما يقابلها بالإنجليزي، ما في أي شكل، لأن هم ما يقسمون الأفعال إلى جذر وما جذر. عندهم infinitive كلها بسوية عندهم بس طبعا جروبات regular irregular. جروبات هي الجروب القياسي وغير القياسي، عندهم أنواع أخرى. أوكي، حتى في اللغة الإيطالية، اللاتينية، اللغات التي أعرفها أنا الأوروبية 3 و4. هذا جذر الرباعي اقرأ 4 آية هو الجذر الذي يتألف من 4 حروف، وينقسم أيضا إلى قسمين، سالم ومعتل مثل الثلاثي. وهذا بدوره المعتل، يعني هذا بدوره له أنواع مختلفة نسبة إلى عدد حروف العلة وموقعها فيه، مثل ما قلنا عن جذر الثلاثي. والآن سنأتي نشوف أمثلة عنها. سالم، إذا كان الجذر السالم الرباعي السالم، همزم، مرخط، كرمش. هاي أمثلة عنها أخذنا، همزم، مرخط، كرمش. وهاي تشوفها باللوحة رقم 8. كل الجذور الرباعية السالمة راح تجدها في اللوح رقم 8 من نفس الفصل 12 المخصص لها. معتل، نجي على المعتل أنواعه. المعتل الأول طبعا الجذر الرباعي يتكون من 4 أحرف مو 3 مثل الثلاثي، فإذا عندنا معتل ممكن يكون معتل في بدايته، في الثاني، في الثالث، في الرابع. أوكي. معتل الأول أشر، أرقل. أشر يؤشر من العربي مأخوذة، ولو باللغة القديمة الآرامية أشر يعني يحقق، يتحقق من أو يؤكد. لكن نحن باللغة الأشورية المعاصرة هي مأخوذة أي كلمة من العربي. أشر يؤشر نستعملها، أشر يعني أشر إلى فلان شيء مثل العربي. أرقل، أرقل يتأخر، أشر يؤشر قل. هذا معتل الأول، رباعي معتل الأول. أوكي. معتل الثاني عندنا مثال هيمن. هيمن، شوف يود بالوقع الثاني، الحرف الثاني من عنده. طيمن، هير، اليود هنا لا تنسوا مضاعفة، يعني يودين، هي 2 يود، لهذا 4. هو بالأصل رباعي، ولو بالظاهر هو تظهر 3 أحرف فقط، لكن هير مرتين نلفظها اليود. هاي أيضا ملاحظة قلتها في وقتها في الفصل الأول عندما تكلمت عن الأحرف. زيخ نفس الشيء، زيخ مرتين، يودين، لذلك يعتبر رباعي ولو أن ظاهره ثلاثي. هذا مهم. ومعنى طبعا هيمن معنى يؤمن، طيمن يثمن، هير يساعد، زيخ يحتفي أو يحتفل بشيء، يحتفي. معتل الثالث النوع الآخر، المعتل الثالث رباعي معتل الثالث. مزيد، عندنا مثال مزيد، شوفوا الثالث 1 2 3، الثالث هو معتل. مزيد، مميل، مآيد، أي يزيد، يزرق، لونه يصير أزرق، يزرق، مآيد، يتمرن. معتل الرابع، حرفه الرابع يكون معتل. قلطي، الرابع هذا الأخير معتل. ربي، هنا أيضا واحد يقول لي مو 3 أحرف، لكن ربي البي مضاعفة 2 فيكون 4. ظاهره 3 ولكن حقيقته 4. مشقي، ومعناه قلطي يتخثر، عندما يتخثر الدم أو الحليب وغير ذلك. الثاني ربي يرمي. ومشقي يحد ليس يعطي حدود، لكن يحدد الشيء، يحد سكين، يحد السكين، يحد الفأس. مشقوية. وأيضا عندنا مرادف له مخرب أيضا، بس نراه في
حينه. معتل الأول والآخر عندنا النوع الخامس هو الرباعي. جذر رباعي 5 أنواع من المعتل. الثلاثي تتذكرون 7 كانوا. الرباعي عنده بس 5 أنواع من المعتل. معتل الأول والآخر عندما يكون الأول والأخير في معتلين، مثل عندنا بعض القليلة الأمثلة. أردي وهو مرادف سينونيم لقلط أيضا، يعني يتخثر أيضا. أردي. أوي، وهذا أيضا هو ثلاثي مفتوح الرأس، لذلك هو ثلاثي في مظهره ولكنه رباعي في حقيقته، لأن واو هنا واوين 2. أو و، وهذا يتخثر طبعا مثل ما قلنا. وأو معناه يطابق أو يوافق، يطابق أو يوافق. وهاي تجدها هالنوع من الجذور المعتلة الأول والآخر في اللوح رقم 9 من نفس الفصل 12. نأتي إلى جذر آخر هو دخيل، هو ليس أصلي، لهذا ما نذكره، ما نقول نحن عندنا جذرين، ثلاثي ورباعي، لكن عندنا جذر آخر مصنوع، يعني مو أصلي، نسميه جذر الميمي. بالعربي عندنا المصدر ميمي بس هذاك غير معاني، غير استعمال. هذا الجذر نفسه جذر ميمي. اقرأ ميماية، بالإنجليزي ماكو طبعا ميم روت حتى بس أفسرها. كل جذر ثلاثي حرفه الأول يحمل حركة تاخة. هون شوف هسه راح نجي نشرحها. كل جذر ثلاثي حرفه الأول يحمل حركة تاخة بدلا من سقاپة، لأنه مثل ما شفنا عادة الاعتيادي القياسي هو أنه الحرف الأول من الجذر دائما يكون له حركة سقاپة، سواء بالثلاثي أو بالرباعي. لا بالرباعي، لا العفو، بالثلاثي خاصة، بالثلاثي. بالرباعي ممكن يكون سقاپة وممكن بتاخة على الأكثر. فإذا كل جذر ثلاثي حرفه الأول يحمل حركة تاخة بدلا من سقاپة يعتبر رباعيا، مثل ما شفنا أو ربي رباع، بالرغم من ظهور 3 حروفه، لأننا كما قلنا في الفصل الأول بأن حركة بتاخة تضاعف أو تشدد الحرف الثاني إذا كان متحركا. طبعا هذا الحرف الثاني إذا كان متحرك، إذا ما كان متحرك لا، ينتهي عند المقطع، يكون مثلا نقول قي طا، قي يوت هي غير متحركة فما تحسب 2، واحدة هي قي طا، ويعني الصيف قيطة. القيض بالعربي مأخوذ طبعا من قيطة، قيض، ومرادف آخر للصيف بالعربي، الأصل صيف هو، ولكن قيض مأخوذ من اللغة الأشورية والأرامية. الحرف الثاني إذا كان متحركا طبعا. لذلك فإن الجذر هذا الجذر يتألف من 4 حروف وليس 3 في الحقيقة كما هو ظاهر. أمثلة: شر، ولو نحن ماكو عثوري واشوري يقول شر، دائما يقول شعره، هيك يخففها شعره شر، لأنه تجي يعني يقول يعني مو حلوة، يعني ليست يعني ما شو اقول، مو من الاتيكيت، مو جميلة، شر، فيقول شعره، ولكن هي شر رائين لأنه قبلها مفتوح. هي في الحقيقة شر رائين، شر وري. شن نونين. برق، هي ما في أحد يقولها برق، يقول دائما يلفظها بارق، هي برق رائين. ربي، مثل ما شفنا هون، ربي هي ربي. قبل يقبل، ومعناه شر أو شر معناها يبدأ. شن معناه ينتقل. فارق معناها يخلص أو ينقذ. رب معناه يرمي مثل ما شفنا. قبل معناه يقبل. لذا
تكون اشتقاقاته، بما أنه صار رباعي، لهذا أنا هون هذولا حسبتهم من الرباعي، لذا تكون اشتقاقاته وتصريفاته حسب قواعد الجذر الرباعي وليس الجذر الثلاثي كما سنرى لاحقا عندما نجي على الاشتقاقات. ومن أجل عدم الاضطرار إلى تجديد الحرف الثاني والذي يعتبر غير مرغوب مثل ما قلت قبل شوية وثقيل على اللسان، عمد علماء اللغة الآشورية المعاصرة إلى صناعة نسخة ثانية لهذا الجذر بإيش؟ لتجنب تجديد وتكرار الحرف الثاني، وذلك بإدخال، شو عملوا؟ أدخلوا حرف ميم ساكنة في بدايته، مهم، وتغيير حركة حرفه الأول من بتاخة إلى سقاطة حتى لا يتشدد اللي بعده. ويسمى هذا الجذر المصنوع المزيد وليس أصليا، هذا الجذر يسمى بالجذر الميمي. ليش؟ لأنه أدخلنا عليه ميم يبدأ بالميم ده كله. أمثلة: مشانة بدل شنة نقول مشانة، شو تصير؟ أكثر رخوة لينة جميلة، مشانة. فمشانوي يصير الاسم المفاعل كما سنرى، ما يصير مشانة، لا مشانوي، مشانيته، مشانة، راح نشوف هذه ومعناه ينتقل. اوكي. غني عن القول بأن الجذر الميمي ليس أصليا مثل ما قلت بل مصنوعا أو مزيدا، لذا أكتبه في قائمة الرباعي مع أصله، أي الجذر الثلاثي المبدوء بحركة تاخة المفتوح الرأس نسميه تي خدريشة باللغة الآرامية والآشورية، مفتوح الرأس يعني حرفه الأول بدايته هو له فتحة بتاخة ليست سقاطة. وهذه تجدها في الفصلين 12 و 13، يعني أكتبوا هذا الميمي ما أكتبه بوحده في حقل وحده، لأنه ذاك الوقت راح يكون كثير، لأن كثير من الجذور اللي تبدأ بالبتاخة ممكن أن نعملها نسخة بالميمي، لكن أكتبه كل واحد منه تحت الأصل تاعه. يعني مثلا شنة أكتب شنة وكل المشتقات ماله، بعدين تحته مشانة ومشتقاته تحته، كي تعرف في نفس الحقل في نفس السطر أو الراد هذه اللاين، حتى يعرف أنه هذا من هذا نفسه، لأنه معناه نفس المعنى، فقط أنه شكله غيرناه من أجل الأسباب التي ذكرناها. تحذير: ألف، ميم الزائدة هذه، يعني هذه مال الميمي جذر الميمي، لا يمكن إطلاقا إدخالها على الجذر الرباعي طبعا، لأن تدخل على الجذر الثلاثي المفتوح الأول حتى تسويه ويصير رباعي. لا يمكن إدخالها على الجذر الرباعي ومشتقاته، بل على الجذر الثلاثي مفتوح الأول فقط. لذا من الخطأ أن تسمعوا اللي يمكن بعض الناس يستعملون هيك ما يعرفون هذه، فيقولوا مكرمش، لا غلط، لازم نقول كرمش بدون ميم، هو نفسه هذا رباعي كرمش، وما في لزوم، لأنه ليش أدخلناها الميم وسوينا كل هالزحمة هذه وعانينا هالعناء هذا؟ لأنه حتى نتجنب من تجديد الحرف الثاني الذي نعتبره عملية غير جميلة لفظا، لكن هنا ما في لزوم. وبعدين راح يصير هذا خماسي، وما عندنا جذر خماسي نحن باللغة، اللغات السامية كلها ما في جذر خماسي، في جذر ثلاثي ورباعي فقط. كرمش، فإذا غلط الآشوري مهما كان موقعه ومنصبه ودرجته، إذا قال مكرمش فهو غلط قواعديا، يغلط. ومهمزم ما يصير نقول مهمزم، همزم فقط بدون ميم. مبرمم ما في مبرمم بدون ميم. اوكي، هاي واحد، التحذير الأول. التحذير الثاني: يجب التفريق بين هذه الميم
هاي الميم، ميم الجذر الميمي، والميم المفتوحة التي تدخل على الفعل اللازم فتحوله إلى متعدي. سنرى في حقل الفعل اللازم والمتعدي، مثل شاتي، هذا فعل ثلاثي لازم، يشرب، هو يشرب. يصير مشتي يشرب بالعربي أيضا عندنا، بس طريقة التحويل شكل آخر في العربي. يشرب، شرب، شرب وشرب. بالعربي تجي بتجديد الحرف الثاني من الجذر، لكن عندنا طريقة التحويل هذا من اللازم للمتعدي، والذي يغير شوية من معناه. يعني عنها شاته، هو يشرب، هو يعني يقع عمل فعل الشرب على نفسه، على نفس الفاعل الفعل يشرب، فيصير يشرب أو شرب، يشرب الغير واحد. فإذن هنا يتعدى تأثير الفعل فاعله إلى مفعول به، إلى آخر، فيصير متعدي. فحذاري من هذا، لا تخلط بين هذه الميم والتي تكون دائما مفتوحة، وهذا فرق بيناتها، وميم الزائدة على التي تدخل الجذر وتكون الجذر الميمي، والتي تكون دائما ساكنة. هذه الميم تكون مفتوحة، فواحد لازم ينتبه لا يخلط بينها. وتاء ثالثا، ويجب أيضا التفريق بينها، بين هالميم هذه وبين الميم التي تدخل على الاسم والفعل، ولها غير صنف هي وغير معنى، والتي هي حرف الجر من، مجزومة صايرة من هذه ممكن نجزمها، خليها بس ميم، بس حرف ميم، ونلصقها ببداية الاسم، بالاسم، ما تدخل على الفعل، هذه على الاسم، كما رأينا سابقا. مثلا آشر تيلة مبيتة، بدلا ممكن نقول من بيتة، ممكن نقول مبيتة. فشوفوا هذه ميم، وبيته وبيت اسم، يعني آشور جاء من البيت. أوكي، بهذا نكون قد انتهينا من موضوع الجذر، جذر الفعل. الآن نأتي إلى القسم الثاني من الشيء الثاني، الموضوع الثاني عن الفعل، وهي مشتقات الفعل. مشتقات الفعل، فرع أو فروع الفعل نسميه بالله، فرعة سؤرانة أو فروع الفعل، derivatives يسموه بالإنجليزي، derivatives of the verb. بعد التعرف على جذر الفعل ننتقل إلى فروع أو مشتقات الفعل. للفعل فروع أو مشتقات عدة، ومثل ما تخرج فروع الشجرة من جذرها، هكذا نشتق فروع الفعل في اللغة الآشورية المعاصرة من جذره. يعني احنا نشتق الفروع من جذر، مثل ما بالضبط الشجرة الجذور فروعها تطلع من الجذر. وفروع الفعل عندنا في اللغة الآشورية المعاصرة هي 4: اسم الفعل، اسم المرة، اسم الفاعل، اسم المفعول. نأتي إلى الأول، إلى الاشتقاق الأول أو فرع الأول. اسم الفعل، شم سعرانة. شم هي مجذومة من شمة، شم سعرانة، بالإنجليزي قابلة جيرونت. اسم الفعل، ويدعى أيضا المصدر المجرد في بعض الكتب القواعد القديمة، ليس له زمان أو جنس أو عدد، ليس له، لذا يدعى أيضا باللا محدد، يعني لم تخمة، غير محدد، هو لا عنده لا جنس لا زمن لا عدد. وهو يصنع أو يشتق من الجذر، كما قلنا من الجذر تخرج هذه الفروع، من الجذر كما يلي: أولا من الجذر الثلاثي، أليف الثلاثي السالم، من الثلاثي السالم، يكون بتسكين الحرف الأول
وتغيير حركة الحرف الثاني إلى سقاپة وإعطاء حركة سقاپة للحرف الأخير، مثل بالأمثلة طبعا تتوضح القاعدة. براشا من إيش؟ جذر وبارش براشا. شو عملنا؟ سكننا الأولى، حولنا زلام الطويل مال الثانية ريش إلى سقاپة، وأعطينا سقاپة للحرف الثالث اللي هو ساكن دائما بالجذر إلى أعطيناه سقاپة أخرى. وطبعا بما أنه هو اسم الفعل فراح يكون لازم يختم بالألف حتى لا ينهزم حتى لا يتطشر، بالألف نختمه يكون ينتهي، هذا هو انتهى كمل. براشا. أوكي. زمارة من زامر يغني، زمارة يغني، عملنا نفس الشيء، زاء سكناها، ميم حولناها لسقاپة حركتها، الريش أعطيناها سقاپة وختمناه بألب. كتاوى من كاتب، كتاوى من كاتب، كتب كتبا، كتبا من كتب، كاتب يكتب، كتاوى كتبا. بالعربي هو كتب دائما هيك، مثلا فصل فصلا، براشا فصل، فصل فصلا، غنى غنى غناء، كتب كتبا. وزراق من زارق يعني أشرق يشرق، أشرق أشرق إشراقا. أوكي. هذا اسم الفعل الثلاثي السالم، كله حصرت أنا كله جمعتها بلوح رقم 1 في الفصل 12. باء من الثلاثي المعتل، من جذر الثلاثي المعتل كيف نحن نشتق أو نصيغ أو نصدع اسم الفعل هذا. يكون بالطرق التالية، لأنه عندنا مختلف ثلاثي المعتل، عندنا 7 أنواع، فكل نوع نشوف شلون نشتقه من عنده. من معتل الأول يتم بإسقاط الحرف الأول لفظا لا كتابة، لفظا لا كتابة، وتغيير حركة الحرف الثاني إلى سقاپة وإعطاء حركة سقاپة للحرف الثالث. يعني هل الإجراءين الثاني والثالث هو نفسه مثل السالم، ولكن إجراء الخاص اللي فقط هو لهذا المعتل الأول هو أنه نسقط الحرف الأول لفظا، لأن هذا اللي يكون معتل هذا الحرف. يعني خالة من آخل وجذر، اسم الفعل ماله خالة. شوف شو عملنا، أسقطنا أليف، حطينا هذا اللي حكينا عنه كثير، تكلمنا عنه كثيرا، هذا الشرطة فوقاتها ما نلفظها، وعملنا نفس الشيء مثل السالم، حولنا الزلامة مال الثاني إلى سقاپة وأعطينا سقاپة للثالث وختمنا بألف، ألب. خالة، ما نقول أخالة، خالة. مارة من آمر، آمر يقول آمر، مارة، نقول أمارة، لا، ألف ساقطة لفظا. زال من آزل، آزل يصير زال اسم الفعل ماله. ساقة من آسق. تاوى من ياتو، يود، لأن يود أيضا حرف علة مثل ألب. تاوى نكتبها ونحط الشرطة فوقاتها المائلة، يعني أنه ما نلفظها، ولكن هي جزء من تبقى جزء من الفعل. هذه الأسماء الفعل هالنوع من الجذر كلها تجدونها في لوح رقم 2 من الفصل 12. من معتل الوسط، إذا كان هذا الحرف ألب أو المعتل هذا الوسطي، إذا كان ألب يتحول إلى يود، وإذا كان يود فيبقى على حاله، والباقي مثل المعتل الأول، الباقي الإجراءات الثانية نفس الشيء مثل هذا، فقط أنه شو قائم، هذه ألب تتحول إلى يود وتأخذ سقاپة، وأيضا أخيرا نعطيها سقاپة ونختمها بألب.
قيام، قائم من قيام، يقوم قياما، تصير قياما اسم الفعل. فإيش يصير بياشا، يبقى بقاء. كايم كيامة، يسود سودادا. وهالنوع من هذه اسم الفاعل تجدونه في اللوح رقم 3 الفصل هذه. من معتل الأخير أو الآخر يكون عن طريق قلب ألب النهاية، والآخر دائما المعتل الآخر بالجذر الفعل هو ألب، ما في يوت. الألب هذه المعتلة الأخيرة نقلبها إلى ياء، قلب ألب النهاية إلى ياء يود مسقوفة، يعني ذات حركة سقافة، وختمه بألب ساكنة. أما الباقي فكما في المعتل الأول، يعني كالي يصير كلاية نفس الشيء، هذه تتسكن الأولى، الثانية تأخذ سقافة بدل زلامة، الثالثة هي الألب تتحول إلى يود وسقافة طبعا، بعدين نختمها بألف هذه الزائدة، ألف الختام. شاتي تصير شتاية، دامي دماية. كالي يعني يقف، شاتي يعني يشرب، دامي يعني يشبه. قراية من قارئ ومعناها يقرأ قراءة. كالي كلاية يقف وقوفا. شات اشتايا يشرب شربا، يشبه شبها. يقرأ قراءة أو قرأا. قراءة هذه اسم المرة راح نجي لها، والفرع الآخر. هذا النوع من الاسم الفاعل راح تجدوه في لوح رقم 4 من الفصل 12. من معتل الأول والوسط، عندما يكون الجذر له حرف علة في الوسط وفي الأول، في الأول وفي الوسط، يكون بتسكين الحرف الثاني وإعطاء حركة سقافة للحرف الأخير وإضافة ألف الختام إليه. يعني وعدنا طبعا مثل ما قلنا دائما من هالنوع هذا معتل الأول والوسط، عندنا فقط فعل واحد بكل هاللغة الآشورية، وهو فعل يائر، يارا، تصير نفس يارا. شو نعمل إيش؟ نسكن الثاني ألف زلامة ما تروح، تصير تبقى ساكنة، والأول مثل ما هو يبقى، والأخير يأخذ سقافة مثل بقية الجذور، ويختم بألف. انظر هذا موجود في لوح رقم 5. يعني الفعل هذا عنده لوح خاص له ولا هو واحد. هيك نحن عندنا نعطي حق لكل واحد، حقوق الفردية موجودة عندنا بالقواعدنا. أوكي. من معتل الأول والآخر، إذا كان جذر معتل بالأول والآخر شلون نشتق اسم الفعل منه؟ يكون بإسقاط الحرف الأول لفظا لا كتابة لأنه معتل الأول، وتغيير حركة الثاني إلى سقافة كالبقية، وتحويل الثالث إلى يود مسقوفة وإضافة ألف الختام. يعني شوفوا عنده هو يشترك مع اثنين من هالمجموعات. هو معتل الأول مثل المعتول الأول فتطبق عليه نفس القاعدة المعتل الأول، وبالأخير هذا المعتل وتطبق عليه قاعدة المعتل الأخير. يعني يكون يابي يكون بايا، مثل كالي كان كلايا، كالي كان فقط بالنهاية هو عنده معتل، هذا معتل بالبداية وبالنهاية. فيا بيسر بايا تسقط لفظا الأولى، بايا يا بي بايا. بعض اللهجات الآشورية، اللهجات هاي طبعا مش لغة، يقولون إي بايا، يخلوه إي بايا، ليه لا بايا، وتعني يغبس خبز أو كيك أو إيش ما كان. من آتي يأتي تايا، شوف هذه تروح وهاي تصير يود مسقوفة ويختم بألب زائدة، ألب الختام. من يامة تصير مايا يامة مايا. وهذا النوع موجود في لوح رقم 6 بالفصل 12. من معتل الوسط والآخر
يكون عن طريق تسكين الحرف الأول مثل البقية كل مثل السالم، وتغيير حركة الثاني لإسقافه مثل الكل بقية، وقلب الأخير إلى يود مسقوفة وإضافة ألف الختام. يعني هنا فقط إجراء واحد، الثاني ما يجي له أي تغيير، الحرف الثاني ولو كان معتل. أما الثالث فالأخير فإذا كان قلب طبعا ينقلب إلى ياء مسقوفة. أو عندنا خاي، خاي يعيش يحيى، خاي يود وقلب يصير خيايا. شو يصير؟ هذه تسكن الأولى كالبقية كالجميع، والإزلامة بتاع الثانية تصير سقافة خيا، وألب تنقلب إلى يود مسقوفة يا، ويختم بألب الختام. أما إذا كان الحرف الوسط ألب وليس يود مثل هون خيايا، فيقلب إلى يود مثل ليايا. فإذا هنا إجراءين، إذا كان ألب فقط يقلب إلى يود، فتصير من لا إيه يصير ليايا مو الآية. قسم باللهجات اسمه الآية غلط طبعا، ليايا حسب القاعدة ليايا. ويعني مثل ما شفنا يرثو الميت لمن يغنون على الميت. اوكي، هاي تجدوا هالنوع من اسم الفاعل في لوح رقم 7. نجي على الجذر الآخر الرباعي. هاي شفنا هاي كلها عن الجذر الثلاثي سواء سالم سواء معتل بأنواعه السبعة. هنا من الجذر الرباعي كيف نحن نشتق اسم الفاعل من الجذر الرباعي. أولا إذا كان رباعي سالم فيكون بتغيير حركة الحرف الثالث إلى رواخة. هو شنو؟ هو زلامة حرف الثالث مو، فيصير رواخة، وإعطاء حركة زلامة طويلة إلى الأخير. الأخير هو ساكن يكون، فنعطيه زلامة. بعدين طبعا هاي دائما مثل طماطة في كل أكلة، يعني قلب الأخير للأسماء والصفات دائما قلب لازم بالنهاية. قلب هذه التي لا تلفظ لكن يجب أن تكتب لكي ما تختم الاسم والكلمة. فعدنا من همزم ورباعي 1 2 3 سالم ما في أي حرف علة، يصير همزومة اسم الفعل همزومة. ثالث الأول والثاني يبقى نفسه. الثالث قلنا يأخذ رواخة بدل زلامة، والرابع نعطيه زلامة طويل ونختمه بالألف. كرموخ من كرمخ، كرمخ همزم يعني يتكلم. كرمخ كرموخ من كرمخ، يعني جذر هو الكرمخ منه هذا يأتي كرموخ اسم الفعل. ويعني هذا كرموخ يعني يلف، عندما تلف شيء تلفه الورق أو غير ذلك. جرجومة من جرجومة، ويعني يقرقع قرقعا أو قرقعة قرقعا. همزومة يتكلم تكلما، يلف لفا، يقرقع قرقعا أو قرقعة بالعربي. يمكن ما عنده اسم فعل، عنده اسم مرة فقط ما أدري. مبصورة من مبصر، مبصورة من مبصر. وينقص تنقيصا. ويعامل بنفس الطريقة كل جذر ثلاثي مفتوح الأول، كل جذر ثلاثي مفتوح الأول، وكذلك جذره الميمي أو نسخته الميمية بنفس الطريقة. خلينا ناخذ مثال. بارق هو شو؟ هو جذر رباعي مفتوح الأول، ثلاثي مفتوح الأول يعني يصير رباعي. فشلون نشتق اسم الفعل؟ يصير باروقة ويصير براقة. براقة من بارق،
لكن برق بالبتاء لما يكون بتاخة برق بروقه، هو رباعي فتنطبق عليه قاعدة الرباعي. بروقه بروقه يعني خلص تخليصا. والميم الجذر الميمي بتاعه برق، ايوه بارق. حولنا الباء الى البتاخة الى سقافة، حطينا ميم زائدة هذه، فيصير اسم الفعل ماله مباروق. مباروق. من طرس، طرس أو طرس يعني يصنع، طرس يصنع. طروسة طروسة. ومن جذره الميمي مطارس، يصير مطاروس. وهذه تجدها في اللوح رقم 8 من فصل 12. باء، هذا من السالم والمفتوح الأول والميمي. أما الرباعي المعتل فطبعا عندنا هناك في الرباعي المعتل في حالة المعتل الأول والثاني والثالث يكون بنفس الطريقة. الحمد لله هاي أقل بإجراءات. فسواء إذا كان الجذر الرباعي هذا معتل الأول أو الثاني أو الثالث يكون بنفس الطريقة اشتقاق اسم الفعل منه. مثال يهول، يهول يعني يعطي، يهول، يهول نفس الطريقة مثل ما الجسم السالم يهول. مثل همزم همزوم، يهول يهول. مياقر، مياقوره، وهو ميمي طبعا، قلنا ميمي. مفتوح الأول هذا، هاي أمثلته. والميمي هذا أمثلة، هو هذا أيضا مفتوح الأول ولكن رباعي. وهذا ميمي مياقر. من يقر، يقر ولا أصلي مياقر الميمي بتاعه فيصير مياقوره، نفس الشيء مثل السالم. مزيد ثلاثي المعلول الثالث أيضا مزيودة بنفس الطريقة. مكيم، مكيومة بنفس يعني هذه سواء المفتوح الأول أو الميمي فيكون بنفس طريقة السالم. أما معلول الأخير، أما في حالة معتل الآخر الفرق الوحيد يكون في قلب الحرف المعلول هذا الأخير إلى ياء، إلى يوت ذات زلامة طويل وإضافة ألف في الختام، فيصير من قلطه يصير قلطو يه، يا الألف تقلب إلى يوت مزلومة زلامة طويل، قلطويه. ألضي يصير ألضويه. مرئي مرؤويه. مشاني مشانويه. تمام. فقلط قلط قلط مثل ما شفنا يعني معناه يتخثر، يتخثر تخثرا. ألض ألضويه يعني يخدع، يخدع خداعا. مرء مرؤويه يرعى رعيا. مشان مشانويه معناها يتنقل تنقلا. أوكي، وهذه تجدها في اللوح رقم 9. كل هذه أخواتها، هي وأخواتها كل من نوعها في جذر في اللوح رقم 9. بهذا انتهينا من المشتق الأول للفعل الذي هو اسم الفعل. الآن نأتي إلى المشتق آخر وهو الثاني اسم المرة. اسم المرة، وهذا الشيء طبعا مو موجود بالإنجليزي قبل verbal noun. أما شم جاها، شم جاها يعني اسم المرة. مثلا كتب كتابة، كتبا اسم الفعل، كتابة اسم المرة، كتابة واحدة. وهذا الشيء موجود طبعا بلغاتنا نحن اللغات السامية. اسم المرة هو فرع الفعل الذي يشير إلى المرة، مرة، ويكون دائما بصيغة المؤنث، ويعامل معاملة الصفة فيما يخص الجمع ويشتق جمع، ممكن نجمعه، ويخص الجمع ويشتق من الجذر وكما يلي، يشتق كما يلي من الجذر. يعامل معاملة الصفة فيما يخص الجمع، أما تأنيث ماكو، دائما مؤنث وصيغته هي مؤنثة.
ممكن نجمعها بنفس طريقة جمع اسم المؤنث اللي شفناها في فصل الاسم. كيف نشتقه؟ أولا من الجذر الثلاثي، من الجذر أول شيء الجذر الثلاثي السالم يتم بتسكين الحرف الأول وتغيير حركة الحرف الثاني إلى سقافة وإضافة تاء مسقوفة إليه مع ختمها بألف الختام. أي شقلت، شاقل يصير شقلت، وهنا يأخذ أخذة بالعربي، شقلت بالآشوري، شاقل شقلت. شو عملنا؟ سكنا الأولى، أعطينا سقافة للثانية بدل زلامة، وبقت الثالثة تبقى كما هي، وادخلنا تاء مسقوفة، وهي مهمة، تاء مسقوفة، وختمنا طبعا بألف، بالألف واللي هي طماطم مثل ما قلنا دائما تدخل في كل الأسماء والصفات. من بارق بارق، برقتا، بارق برقتا، بارق برقتا. ينتهي، هنا مو يخلص، ينتهي. بارق بإسقاطها راح نشوفها طبعا بالفصل الثالث عشر، هناك خلي الجميع الجذور ومع معانيها بالعربي ومعانيها بالإنجليزي. هناك راح نشوف فرق بين برق بالبتاخة وبارق بإسقاطها. بارق براقة ينتهي، ينتهي. أما برق باروقه يعني يخلص أو ينهي أو ينقذ. فمن بارق صير براقتا. شوف تبقى هاي دائما تصير سقابة، ولو نلفظها براقتا كأنه قصيرة كأنه بتاخة، لا تكتبها بتاخة غلط، لازم نشوف أصل نفس القاعدة أنه الثاني الحرف الثاني زلامة تصير سقابة براقتا، ونضيف التاو المسقوفة. بارق براقتا. ينهي نهاية، نهاية. يأخذ أخذة واحدة، ممكن يكون أغذات، أغذات. هذا الجذر، وهذا عفوا اسم الفاعل تجدوه في لوح رقم 1 أيضا، لأنه الألواح هذه 1 2 3 4 فيها الجذر، عمود الأول، عمود الثاني اسم الفعل، عمود الثالث اسم المرة، عمود الرابع اسم الفاعل، وعمود الخامس اسم المفعول، والعمود السادس هو صيغة الأمر مثل ما قلت في فلذلك تشوف تتكرر ألواح نفس اللوح، لأنه نفس اللوح يحوي الاسم الفاعل واسم الفاعل، ولكن لكل نوع من أنواع هذه هو لوح معين رقم 1 فقط للجذر السالم. من معتل الأول، إذا كان من معتل الأول كيف نحن نشتق اسم المرة؟ شفنا كيف نشتق اسم الفعل، هسه اسم المرة نحن كيف نشتق اسم المرة. يكون هيك مثل السالم تماما، مثل السالم تماما، يعني تسكين حرف الأول، تغيير حرف الثاني إلى سقافة، وإضافة تاء مسقوفة وختمها بألف. ما آمر مرتا، شوف تسكين الأول لا بل وحتى، لأنه ألف هو فتطبق على قاعدة الحرف المعتل الأول، يسقط لفظا لكن يكتب ساكن، يصير فضمر رئيسي كساكن، يعني يصير فضمر أخرس. مرتا بالمرة يكون أخرس، يصير مرتا. عملنا إيه؟ أعطينا سقابة للثاني، بدل الزلامة سوينا سقابة، والثالث يبقى على حاله، وأدخلنا تاو مسقوفة مع ألف. من آسق سقتة، هاي تجدها باللوح رقم 2 لكن عمود الثالث. من معتل الوسط يكون بتغيير الحرف الوسطي إلى يوت مسقوفة إن لم يكن كذلك، يعني إذا كان ألف تصير يوت،
وتركه إذا كان يوت، إذا كان يبقى يوت، والباقي كما في السالم مثل ما سالم. يعني قائم يصير قيمت، لأنه هذا ألف فصير قيمت، سوى تسكين الأول، إعطاء سقافة للثاني بدل زلامة، وترك الثالث كما هو، وإدخال تاو مسقوفة مع ألف. بيشتا من بايش، كيمتا من كايم، هنا يود فتبقى يود أيضا، كيمتا من كايم. لوح رقم 3. من معتل الآخر يكون بتحويل ألب الأخيرة إلى يود ساكنة، ساكنة ومسقوفة مثل ما بالاسم الفعل ساكنة. أما الباقي فكما في السالم، يعني كالي يصير كليتا، اسم الفعل ماله كان كلايا، لكن هذا اسم المرة كليتا. قارئ قريتا، فتجدها في اللوح رقم 4. بهالألواح هذه هناك راح تشوف كل هالمشتقات فتقدر تميزها وتقارنها مع بعضها. من معتل الأول والوسط عندنا فعل واحد مثل ما قلنا، الفريد الوحيد، وهو يائر، فتصير معتل الوسط يرتى من يائر، تتحول الألف هذه الوسطية إلى ياء مسقوفة، الأول يسكن، الثالث يبقى على حاله، ندخل تاء مسقوفة، يرتى. أكيد طبعا هنا تسكن، وأيضا مثل الألف تخرس فضمرة، تصير ساكتة أيضا، تسكت، نخلي عليها فتحة مائلة، فتحة مائلة. شو أقدر أدخلها أم لا؟ لا أدري إذا كنت شو أحاول. صار يرتى من يار. انظر الفصل 12 لوح رقم 5، بالنسبة هذا مخصص لهذا النوع من الجذر المعتل الأول والوسط. من معتل الأول والآخر يكون مثل معتل الآخر، الوسط ما علينا منه، الأول الآخر ما عليه يتغير. مثلا نجي يابي تصير بيتا، طبعا الأول يكون له الشرطة هاي لا يلفظ، بيتا، الثاني سقافة ياخذ، والثالث كما هو، وإضافة تاء مسقوفة. بيتا من يام يصير ميتا، ميتا. لوح رقم 6 تجد فيه كل أنواع كل الجذور من هذا النوع. من معتل الوسط والأخير يكون كما في معتل الآخر، يعني خاي تصير خييتا، خييتا، تسكين الأول، قلب زلامة إلى سقافة، ترك الثالث كما هو، إضافة تاء مسقوفة مع ألب. لا إليتا، هذا ألب لأنه يتغير إلى يوت، وبقي كما في القاعدة العامة ليتا، وتجدها من كل الجذور من هذا النوع في لوح رقم 7. ثانيا الجذر الرباعي، هذا كان من جذر الثلاثي بأنواعه السالم وأنواعه السبعة المعتلة. هنا الآن الجذر الرباعي، الجذر الرباعي سواء كان سالما أو معتلا بجميع أنواعه عدا معتل الآخر والجذر الميمي، فإن اسم المرة منه يصنع بتغيير حركة حرفه الثالث من زلامة طويل إلى بتاخة، وإضافة تاء مسقوفة مع ألف الختام. يعني وهذا الشيء هو مشترك للسالم وللمعتل الأول والثاني والثالث، عدا معتل الآخر والميمي. من سالم نعطي أمثلة فقط لأنه قاعدة نفسها تطبق عليها. من سالم مثال همزمته، من همزم تصير همزمته. شو عملنا؟ القاعدة تقول
بجميع أنواعه يكون يصنع بتغيير حركة الثالث. غيرنا الثالث، 1 2 3. من زلامة كان همزم، من زلامة صار بتاخة، و الرابع بقى كما هو، وأدخلنا تاء مسقوفة فقط. من معتل الأول يهول، يهولت، مقرط، مقرط، هذا مو معتل، لا هو انقطع هذا ما أعرف ليش مسحته لك. أهلا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في الحلقة الماضية تحدثنا عن الفعل، خاصة عن جذر الفعل بأنواعه المختلفة، وأود أن قبل ما أبدأ الحلقة هذه أن أنوه على خطأ وقع عندما نزلت الشريط السابق، الحلقة السابقة إلى اليوتيوب. بدلا من الحلقة السابعة كتبت حلقة الثامنة، صار هذا خطأ في الترقيم الحلقة، فهي طبعا كانت حلقة السابعة، وهذه راح تكون الحلقة الثامنة. المهم اليوم راح نبدأ نتحدث عن أنواع الفعل. أتشي تسعرانا the kinds of the verb. أعني بها أفعال فعل المتعدي وفعل اللازم، المتعدي واللازم. الفعل المتعدي سعرانا مشنيانا transitive verb هو الفعل الذي يقع تأثيره على آخر خارجا عن الفاعل، والذي يسمى بالمفعول. يعني تأثير الفعل هذا ما يقع على الشخص نفسه، إنما يتعدى إلى شخص آخر، والذي يسميه مفعول الآخر. أمثلة عندنا فعل آخل، ماخي، شاتي، شاقل. هاي كلها أفعال متعدية، يعني لها مفعول، يعني تأثيرها يقع على آخر خارج الفاعل. فنقول مثلا سرغون خل خابوشة، سرغون أكل تفاحة، نينوس مخيلة الكلبة، نينوس ضرب الكلب. مرتا اشتيلة خمرة، مرتا شربت الخمر. صمخة شقل قرطيسة، صمخة اسم أحد أبنائي هو صمخة، والذي يقابله بالعربي ضياء. صمخة شقل قرطيسة، صمخة أخذ الشهادة شهادة جامعية وغيرها. فإن سرغون ونينوس ومرتا وصمخة هي فواعيل، وأما خبوشة وكلبة وخمرة وقرطيسة فهي مفاعيل طبعا. فلهذا يسمى فعل متعدي سعرانا مشنيانا، يعني أو الفعل الذي ينتقل مفعوله إلى آخر. والنوع الثاني هو الفعل اللازم سعرانا دويقة intransitive verb، هو الفعل الذي تأثيره يقع على الفاعل نفسه ولا يخرج خارجا عنه، لذا فليس له مفعول. مثل عندنا أمثلة: دامخ، شاله، همزم. ينام، يسكت، ويهدأ، وهمزم يتكلم. فنقول سرغون دمخلي تم البشاطة أسرة، سرغون نام البارحة الساعة 10، هو نام. تلميذ شليلون إيمن دور ملبانل آوانا، التلاميذ سكتوا عندما دخل المعلم إلى الصف. ملبانا هم زملة بتأن قايوتد للشانة يمة. المعلم تكلم عن ضرورة لغة الأم، عن ضرورة لغة الأم. أوكي. الآن نأتي إلى عندنا شيء تحويل الفعل اللازم إلى المتعدي. هناك بعض الأفعال اللي هي لازمة ممكن أن نحولها تصير متعدية. مثلا عندنا يمكننا تحويل الفعل اللازم إلى المتعدي عن طريق كيف؟ عن طريق إدخال ميم مفتوحة، ميم مع فتحة، بتاخة، ميم أبو البتاخة، في بدايته مع تسكين حرفه الأول. واعلم أيها القارئ الكريم
أن بإمكاننا عمل هذا مع الأفعال الثلاثية فقط، بس الثلاثية، الجذر الثلاثي فقط، أما الرباعية ما ممكن نعمل هالعملية هذه. وهذا النوع من الأفعال تسمى بالأفعال السببية، سعرانة، التاية، causative verb. أيضا هناك بالإنجليزي نوع من هذا الشيء، causative verb. أمثلة: مدمخ من دامخ، دامخ قلنا فعل لازم هو ينام، مدمخ ينوم، حتى بالعربية موجود هالشيء هذا، يصير مدمخ ينوم. شو عملنا؟ ايش عملنا؟ ادخلنا هذه ميم معها حركة بتاخة إلى الفعل في مقدمة الفعل، مثل prefix مثلا. مرخط من راخط، راخط يعني يركض، مرخط يصير يركض، جعله يركض، يعني سبب له أن يركض. أوكي. خادر، خادر، عفوا نجي هون، راخط. منبل من نابل، منبل من نابل، نابل يقع، منبل يوقع، يوقع. بإدخال هذه الميم ذات حركة بتاخة يتحول هذا الفعل اللازم إلى متعدي طبعا. مرئش من رائش، رائش يعني يستيقظ، مرئش يوقظ، يوقظه، يجعله يستيقظ. مطري من طاري، طاري يسوق، مطري يسوق، يجعله أن يسوق. أوكي. مغدر من خاضر، خاضر يعني يتجول، يجعله أن يتجول، مغدر. مدرس من دارس، دارس يعني يستقيم، مدرس يجعله أن يستقيم، يقومه، يعني يقومه. أوكي. واعلم أنني أكتب هذا الفعل تحت أصله اللازم في نفس الخانة بقائمة الأفعال الموجودة في الفصلين الثاني عشر والثالث عشر. الفصلين الأخيرين الثاني عشر والثالث عشر هي راح نشوفها بعدين، بها كل الأفعال بمختلف أنواعها، وأيضا مع مشتقاتها، جذرها ومشتقاتها مع صيغة الأمر فيها. فأنا أكتبها هذه الأفعال السببية هذه تحت نفس الفعل الأصلي بتاعها، يعني اللازم بتاعها اللي هي جعلتها يكون متعدي، أكتبها معاها تحت في نفس الخانة تحتها مع كل مشتقاتها وصيغة الأمر فقط فيها الفصلين الثاني عشر والثالث عشر. نأتي إلى موضوع آخر للفعل وهو صيغ الفعل. زناه سعرانة، بالإنجليزي the voices، وهي يعني المبني للمعلوم والمجهول والأمر، المعلوم والمجهول والأمر. ويدعى كذلك الفعل المبني للمعلوم، وهي تلك الصيغة التي فيها يشير الفعل إلى فاعله، ويكون فيها الفاعل ظاهرا ومعلوما، ظاهر ومعلوم. الفعل اللي بيها الفاعل يكون معلوم ظاهر، أيوة، أي صيغة الفعل المبني للمعلوم، أو صيغة الفعل الفاعل، صيغة الفاعل أيضا نسميها الفاعل أو مبني للمعلوم. أمثلة: كاتب يكتب، معروفة، يكتب هو يكتب. قارئ، آخل، شاقل، ماخي، هير، مودة، مقرط، آتي، زاون. يكتب، يقرأ، يأكل، يأخذ، يضرب، يساعد، يعترف، يقص، ويأتي، ويشتري. أوكي. صيغة المفعول أو المبني للمجهول، وهي الصيغة، أو بالإنجليزي passive voice، وهي الصيغة التي فيها يشير الفعل إلى الذي عليه يقع تأثيره، أي إلى المفعول، أما الفاعل فيكون مستتر. وهذا الفعل في اللغة الآشورية المعاصرة هو مركب، هاي المهم، باللغة الآشورية هي مركب، بالعربي لا. مثلا بالعربي ممكن أن نضم الحرف الأول فيه، مثلا أخذ، أخذ، بالعربي لا، يصير هو مجهول،
أخذ. باللغة الآثورية مركب دائما هذا الفعل. يركب من إيش؟ يركب من فعل مساعد والفعل الرئيسي. الفعل المساعد دائما يكون فعل بائش. بائش إذا ترجمنا العربي حرفيا يعني يبقى أو يظل. بائش مصرف. هذا الفعل المساعد يصرف حسب الزمان والفاعل، الزمن والشخص القائم به، يعني تصريف بالأزمنة المختلفة. أما الثاني الفعل الرئيسي يعني فيكون دائما في حالة اسم المفعول، في حالة اسم المفعول. مثال: بشلكتيوة كتولة كتب، بشلكتيوة كتب. بشلكتيوة يعني بقى مكتوب، صار مكتوب. هو هيك المبني للمجهول نعملها أيضا بهالطريقة. فعل مساعد بايش مصرف حسب الزمان، مع الفعل الرئيسي بصيغة المفعول. كتيوة كاتو كتيوة. بشلا مرئشة. أوقظنا أو استيقظنا. بشلا صرنا مستيقظين، يعني أيقظونا، أيقظنا، مبني المجهول. بشلخ قيرة. قدرت احترمت. بشلخ قيرة أنت صرت مقدرا. بالضبط لو ترجمها حرفيا صرت مقدرا أو محترما. أيوة. بشلون تشيدة. دعوا هم. بشلون هم صاروا مدعوين. بالضبط هذه حرفيا صاروا مدعوين، أي دعوا أو دعيوا. كتب، استيقظ، قدر، دعي. أوكي. في اللوح التالي نعطي أمثلة على كلتا الصيغتين، نخليها الأفعال هاي بالصيغتين في جميع الأزمنة. سرجون كتول غداء جرت. سرجون أو سرجون كتب رسالة. هاي معلوم مبني المعلوم. بالمجهول يصير صيغة المجهول غداء جرت بشلك توتا. رسالة كتبت. رسالة كتبت بين قوسين بيت سرجون، من قبل سرجون. رسالة كتبت. صمخة كآخل نونة. صمخة يأكل، عفوا هون غلط صار يأكل. صمخة يأكل يأكل السمك. كآخل نونة يأكل السمك. صمخة اسم أحد أبنائي اسمه صمخة. نونة المجهول بتاعه يصير نونة كيبيشة خلطة. السمك يؤكل. من قبل صمخ. السمك يؤكل على سواء أيضا يؤكل مؤكلا. يؤكل أوكي. السمك يؤكل. مريم بقراية لكتابة. مريم تقرأ كتابا. مريم تقرأ الكتاب. كتابة بياشيل قرية. الكتاب يقرأ. من مين؟ من قبل مريم، بيت مريم. الكتاب يقرأ. لا يقرأ. لماذا لا أدري. يقرأ. شيم مطاولة وجتة. شيم اسم كان يلعب. مطاولة وكان يلعب كرة القدم. جتة بشتة ومطولته. كرة القدم كانت تلعب. من قبل من؟ من قبل شيم، بيت شيم. تميمة كشاتي وخلوة. تميمة أيضا هو اسم.
تميمة، جائز التميم بالعربي مأخوذ منها، وتميمة باللغة الأشورية يعني وديع، وديع بالعربي. تميمة شاتي وخلوة كل يوم. تميمة يشرب الحليب، كان يشرب، شوف كان يشرب، ليش هيك ما أعرف. كان يشرب الحليب كل يوم. خلوة كيبها إيش وجتيا، الحليب كان يشرب، كان يشرب كل يوم. من قبل من؟ من قبل بيت تميمة، من قبل تميمة. نيشا زوينة وبيتة، نيشا أيضا اسم. نيشا زوينة وبيتة. نيشا كان قد اشترى بيتا، بيتا بيشة وزوينة، البيت كان قد اشتري، كان قد اشتري. من قبل من؟ من قبل نيشا، بيد نيشا. سرقس نشيوالي قديلة جوبيتا، سركيس نسي المفاتيح أو مفاتيحه، ليس المفاتيح، لماذا لا أدري. مفاتيحه في البيت. قديلة بيشوى منشية، بشوالة منشية، عفوا، قديلة بشوالة منشية أو نشية جوبيتا. المفتاح أو المفاتيح، المفتاح كان قد نسي، كان قد نسي في البيت، بيت سرقس، من قبل سرقس. المفاتيح كانت قد نسيت، كانت قد نسيت، لكيما نعطي الزمن الصحيح. لارسا لشتيلا خلوة. لارسا اسم بنت، وهي اسم مدينة قديمة في بلاد النهرين. لارسا لشتيلا خلوة، لارسا لم تشرب الحليب، لارسا لم تشرب الحليب. خلوة لا بشلشتيا، الحليب لم يشرب، لم يشرب من قبل لارسا. أوكي. هنا النيالي لينا بقرايا الدرس، هؤلاء الأولاد لا يقرؤون الدرس. درس ليل بياشا قرية، الدرس لا يقرأ الآن، لينا بقرايا الآن لا يقرؤون. الدرس لا يقرأ من قبل الأولاد. هذه كانت أمثلة للمبني للمعلوم والمبني للمجهول. توضيح: ليكن معلوما لديك أيها القارئ الكريم أن الفعل المتعدي وحده يأخذ مفعولا، لذا له وحده صيغة المجهول. فمن الخطأ الفادح أن نقول سرقون بشلد ميخة، سرقون صار نايم، لا ما ممكن. سرقون نامة، سرقون بشلد ميخة، أو آشر بشل تيوة، مشيخة بشل قيمة، إشاعية بشل منوبية. لا نستطيع القول هذا يعني، بل علينا أن نقول سرقون دمخلة، سرقون نامة، لا نوم نام، لأنه نام شيء، نوم شيء ونام شيء آخر. نام لازم، ونوم هذه متعدي. سرقون دمخلة، آشر تولة، مشيخة قملة، إشاعية منوبيلة. ومعنى هاي طبعا سرقون نام، آشور جلس، المسيح قام، إشعيا منوبة، إشعيا النبي، إشعيا منوبة، إشعيا تنبأ. انظروا بالعربي تنبأ هي مبني المجهول يعني، لكن بالشوري لا، هي مبني المعلوم. نبيلة هو نبأ يعني أعلن بالمستقبل شو راح يصير، لأن كل من دامخ وياتي وقائم ومنابه هي أفعال لازمة، أي أنها لا تأخذ مفعولا ولا ممكن أن يكون لها المبني للمجهول. لكن نستطيع بالمقابل أن نقول سرقون بشل مدمخة. أوكي، هنا نستطيع، أي سرقون جعل أن ينام، أو نوم، سرقون نوم. أوكي،
آشور بش آشور بش لمتوى آشور أجلس. أوكي. داود بش لمقمة داود أقيم. لأن مدمخ ومت ومقم أفعال متعدية. أوكي. انتهينا من هذه الموضوع الثاني. نجي للموضوع الآخر، صيغة الأمر من أنواع الفعل. هذه النوع الآخر صيغة الأمر. مبني المعلوم مبني المجهول خلصنا، هسه جينا إلى صيغة الأمر. صيغة الأمر زنابا قودا imperative بالإنجليزي. صيغة الأمر تشير إلى أمر صادر من شخص إلى شخص آخر أو أكثر أو أشخاص كثر. وصيغة الأمر تصاغ من جذر الفعل بالطرق الآتية. من جذر الفعل خلي أحمر بعدين أحمر بالطرق الآتية. أولا من الجذر الثلاثي. كيف نصيغ الأمر؟ من الثلاثي السالم. أولا إذا كان المأمور مفردا، إذا الأمر يصدر لواحد، فصيغة الأمر تكون بتسكين الحرف الأول من الجذر طبعا، وتغيير حركة الحرف الثاني إلى رواخة. أي من بارش، هذا جذر ثلاثي، بارش يفصل، يصير بروش افصل، بروش. شو عملنا؟ سكننا الأولى الحرف الأول، وأعطينا قلبنا الحرف الثاني إلى رواخة من زلامة إلى رواخة بروش، أعطينا له رواخة حركة، نغير حركة الثاني إلى الرواخة بروش، وخلينا البقي الآخر كما هو، الحرف الأخير كما هو ساكن هو بالأصل. بروش. داوق عفوا داوق يعني يمسك، يصير دوق امسك دوق. شاتق تصير شتق من شاتق، كتو من كاتو. أوكي. لكن لو كان المأمور جمعا، يعني الأمر صادر لنا كثيرين، فيكون بتسكين الحرف الأول وتغيير الثاني للرواقة كالمفرد، ولكن نضيف بإعطاء حركة رواخة للحرف الثالث. الثالث ما يبقى ساكن، لكن هو أيضا يأخذ حركة رواخة أيضا، ونضيف حرف نون ساكن في نهايته. أي يصير بروشن من بارش. بارش كان إذا كان الأمر لواحد هنا مفرد بروش، هنا يصير الجمع بروشن. وأيضا دوق بدل دوق واحد، دوق كثيرين، امسكوا. شتوق بدل شتوق للمفرد، شتوق للجمع، اسكتوا. كتو بدل كاتو، بدل كتو عفوا، كتو من كاتو، يعني اكتبوا. انظر الفصل 12 لوح رقم 1 عمود 6، تجدون في هذه الثلاثي السالم صيغة الأمر للثلاثي السالم. من الثلاثي المعتل. طبعا المعتل هو قلنا 7 أنواع، يكون كما يلي. المعتل الأول إذا كان الحرف الأول هو معتل في الجذر، يكون بحذف الحرف الأول، هذا المعتل، والباقي كما في السالم نفس الشيء، يعني نعطي رواخة للثاني ولا هذه. فيصير مر من آمر. آمر هو الجذر المعتل الأول، الياء في البداية تسكن، تروح الألف ما تسكن إنما تلغى تسقط، نحذف تحذف، ويصير مور. الثاني ياخذ رواخة والثالث يبقى هاي المفرد إذا كان المأمور مفردا مور، وإذا كان جمعا مور. نفس الشيء مثل السالم البقية، فقط الفرق هو أنه الأول بدلا من أن يسكن فيحذف بالكامل لأنه معتل، مور. وهذه إحدى الأسباب التي نعتبرها معتل هذا أو مريض أو ناقص الحرف، لأنه يقع مثل ما قلنا في ملاحظة بالفصل الأول عندما تحدثنا عن الأحرف. سوق آسق الجذر معتل الأول،
صيغة الأمر للمفرد يكون سوق، وللجمع سوق. توون لياتو، جذر ياتو يجلس، تو للمفرد، توون للجمع. وهذه تقدر تشوفها أيضا نفس العمود، نفس المكان اللي لا العفو في لوح آخر. هذه هذا لوح رقم 1 هو للثلاثي السالم. لوح رقم 2 عمود 6 أيضا نفس العمود، لكن من نفس الفصل 12. أوكي. من معتل الوسط، إذا كان الجذر في نوع الحرف الثاني يكون حرف معتل معلول، يكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى رواخة، وحذف الثاني أي المعتل، والباقي كما في السالم إفرادا وجمعا. أي قوم من قائم، الثاني هو معتل، شو يصير؟ الثاني يحذف، المعتل يحذف، ويأخذ الأول يأخذ رواخا بداله، والبقية يبقى الثالث كما هو مثل السالم. والجمع مأمور الجمع إذا كان قوم، قوم نضيف الرواخة لهذا الساكن الأخير مع نون ساكنة بالنهاية. خور من خائر يصير خور للمفرد، خور للجمع. انظر، انظروا. شوب من شائب يعني يمسح، فللمفرد يكون شوب امسح، للجمع شوب امسحوا. وهذا تجده في اللوح رقم 3 الفصل 12. من معتل الآخر، إذا كان حرفه الأخير معتلا، يكون بتسكين الحرف الأول مثل السالم، وتغيير حركة الثاني إلى خواصة. هنا الفرق، في السالم كان إلى رواخة، هنا الخواصة تصير، وحذف الثالث المعتل. شوفوا دائما الحرف المعتل يسقط، يحذف في صيغة الأمر، وحذف الثالث أي المعتل، هذا في حالة المفرد. أما في حالة الجمع فإضافة إلى الإجراءين هذين الإجراءين يضاف طبعا المقطع مون، يعني ميم ساكي، ميم رواخة ونون، مون إليه، فيصير من قارئ معتل الآخر، قارئ يقرأ، يصير للمفرد قري. شوف ألا بتروح، وهذه ريش الثانية تأخذ خواصة، حركة خواصة قري، وبالجمع قري من، حط هذا المقطع من، ميم وخانون، قريم. من شاتي شتيم. من داري دريم. قارئ يعني يقرأ، اقرأوا. شتيم، اشربوا. دريم، اسكبوا. اوكي. وهاي طبعا باللوح رقم 4 راح تشوفوا كل الانواع الفعل المعتل الاخير صيغة الامر. من معتل الاول والوسط، اذا كان الاول والوسط ايضا اثنينهم معتلين، يكون بتغيير حركة الحرف الاول الى الرواخة، الحرف الاول يصير رواخة، وحذف الثاني، والباقي كالسالم سواء في المفرد أو الجمع. أي وعندنا طبعا هذا من هذا النوع المعتل الأول والوسط عندنا فعل وحيد فريد مثل ما قلنا دائما، وهو فعل يائر، ويعني يجرؤ، يائر، فيصير للمفرد يور، هذا قلب سقطت، اليود الأولانية ما سقطت في هالحالة، هو شوية شاذ عن القاعدة. طبعا لو كان سقطت ما كان ممكن يبقى شيء من الفعل. يور، وللجمع يورون مثل السالم. كتوون، يورون. اوكي. وهي تجدها باللوح رقم 5، الفعل الوحيد في لوح هذا رقم 5 من الفصل 12 عمود 6. من معتل الأول والآخر، يكون بحذف الحرفين الأول والأخير أي المعتلين، وتغيير حركة الحرف الثاني إلى خواصة في المفرد،
وإلى وإلى وفي الجمع نضيف إضافة إلى الإجراء السابق، نضيف مقطع من مثل المعتل الأخير إليه. يعني يابي، شوف حرف يابي هو المعتل الأول والأخير، فشي يصير هذا الأول يروح والثالث أيضا يروح، والثاني يبقى فقط يأخذ خواصة في المفرد بي، فيابي يصير بي ومعناه يغبس، اغبس. يابي معناه يغبز، اخبز. وفي الجمع يكون بيمون، اخبزوا. كذلك من يامي يحلف يصير مي للمفرد، ميم للجمع، يعني احلف أنت واحلفوا أنتم. أوكي. أما الفعل آتي، عندنا فعل آتي هو ينتمي إلى نفس الفصيلة هذه، معتل الأول والآخر، فهو شاذ إذ تكون صيغة الأمر فيه بحذف الحرف الأول فقط، يعني الأخير ما نحذفه، وتغيير حركة الثاني إلى سقابة بدلا من خواصة، إلى سقابة، مع الاحتفاظ بالحرف الثالث ساكنا. هذا في المفرد. أما في الجمع فيتم عن طريق حذف الحرف الأول المعتل وتغيير ثاني إلى زلامة طويل بدلا من سقابة، وقلب الحرف الأخير إلى يود ساكنة، وإضافة المقطع من. شوية هون إجراءات كثيرة. فبالتا من آتي المفرد إذا كان الأمر موجه للشخص واحد يكون تعالى تا، وجمع يكون تيمون، شي يصير زلاما بدل سقابة، الحرف الأول يحذف، الحرف الثاني يأخذ في المفرد سقابة، في الجمع زلامة طويل، والثالث هذا يقلب إلى يود، تيمون ويضاف من، هذا تيمون. وهل النوع راح تشوفه في اللوحة رقم 6، يعني معتل الأول والآخر. من معتل الوسط والآخر والنوع السابع من المعتل، الفعل المعتل يكون كما في معتل الأخير بالضبط. خيم من خاي معتل الوسط والأخير، الأخير فقط يحذف، الثاني الوسط يبقى، بس شي يصير ياخذ خواصة بدلا من رواخة كما في السالم، فيصير مثل المعتل الأخير، يصير خيم، نضيف لهذا من، الإي لا إيه، الإيمون، خيم خاي يعني عيشوا، احيوا. الإيمون يعني ارثوا، رثى يرثو، رثى الميت، ارثوا. وهذا تجدها النوع من الأفعال تجدها في اللوحة رقم 7. ثانيا من الجذر الرباعي، هاي كان من الجذر الثلاثي سواء كان سالما أم معتلا بأنواعه السبعة. هنا ثانيا نجد كيف نصيغ صيغة الأمر من الجذر الرباعي. من الرباعي السالم أولا يكون بتغيير زلامة طويل للحرف الثالث إلى زلامة قصير، وترك الباقي كما هو. هذا فيما إذا كان المأمور مفردا. أما إذا كان جمعا فعلاوة على تغيير حركة حرفه الثالث زلامة قصير كما في السابق، تعطى حركة رواخة للحرف الأخير مع نون ساكنة. أي همزم هو فعل رباعي، شوف جذر رباعي، همزم عنده الحرف الثالث عنده زلامة طويل، همزم، يصير زلامة قصير في المفرد همزم، ويكون إذا كان مأمور جمع يكون همزم من الحرف الأخير هذا بدل أن يبقى ساكن يأخذ حركة رواخة ويختم بنون ساكنة، همزم، يعني تكلموا، خل نون من خلين يصير هاي زلامة قصير بدل طويل،
وخل النون بالجمع، النون هذه الساكنة تأخذ رواخة مع نون أخرى أخيرة ساكنة. خل النون يعني تقوى تقوى تقووا، يعني صيروا أقوياء، صير قوي صيروا أقوياء، تقوى تقووا. خربسن من خربس يعني يدفع، خربس ادفع، خربسن ادفعوا. مقم من مقم يقيم، هذا فعل متعدي من قام يقيم، يصير مقم للمفرد، مقم للجمع. اوكي. وهل نوع من الأفعال الرباعية السالمة تجدها في لوح رقم 8 وعمود 6 لصيغة الأمر. أما من الرباعي المعتل فيكون كالآتي، وتجدهم هاي كل أنواع في اللوح رقم 9. من معتل الأول أو الثاني أو الثالث، رباعي عنده 4 حروف، فسواء كان الأول أو الثاني أو الثالث نفس الطريقة، يكون كالسالم تماما. هاي إذا كان معتل الأول أو الثاني أو الثالث فيكون مثل السالم، يعني أخر من أخر يؤخر، هو كلام مأخوذ من العربي كلمة، وعدنا أيضا الكلمة الأصلية لها عرقل نشوفها أخر، فهذه شو اسمه معتل الأول ألف أخر رباعي. هذا ليش؟ لأنه يبدأ بالتاخة، فالثاني هو مضاعف، فيصير 4 أحرف من بدل 3. أخر مثل السالم بالضبط. مميل من مميل، وهذا معتل الثالث، مميل، يصير مميل لون مميل لون. مزيد. أما لو كان الجذر ميميا فعندها نقوم بتسكين الحرف الثالث في الجمع نسكن الحرف الثالث، أي مآخر، ومآخر هذا ميم، من أخر نعمله ميمي فندخل عليه ميم ساكن، تعرفون شايفي هذه قبل الوقت، فيصير مآخر، فيصير آخر، بدل فقط يتغير الزلامة الطويل يصير زلامة قصيرة، مآخر، وبالجمع مأخرون، شوف يسكن الثالث. هذا فرق من السالم، من الرباعي السالم، الفرق هو هنا بالجمع فقط، بدلا أن يبقى الثالث بزلامة يكون يسكن. مأخر، ما نقول مأخر، لا مأخر. ميقر من مياقر، يكون ميقر. أوكي. من معتل الأول والآخر، لو كان الأول والآخر معتل أو معتل الآخر، اثنيناتهم كان سواء الأول والآخر أو فقط الآخر، يكون بقلب الحرف الأخير المعتل إلى يود مع إعطائها حركة خواصة في حال المفرد، وبالجمع علاوة على هذه نضيف المقطع مون. دائما المعتل الأخير حتى في الجذر الثلاثي شفنا إذا كان في الآخر معتل أيضا دائما نعطي هاي المقطع مون في حالة الجمع. تمام. فيصير أردي هاي معتل الأول والأخير، فيصير أردي للمفرد، أرديمون للجمع. أردي يتخثر، فتخثر وتخثروا، أيها الحليب تخثر، وأيها الألبان تخثروا. طبعا ما فيه استعمال كثير بالواقع، المهم بس المهم قاعدة يعني، بس هنا موجود. ألضيمون من ألضي يعني يكذب أو يخدع أو يخدع. ألضي يخدع
أو يكذب عليه، يعني يخدعه، يخدع. فيكون الأمر للواحد ألضي، وللجمع ألضيمون. ألضي لهذا معتل الآخر، قلنا معتل الأول والآخر، أو فقط معتل الآخر، فهذا معتل الآخر، فيصير يأخذ زلامة خواصة هنا، هذا يتحول إلى يوت وخواصة. ألضي صربي صربيمون، العفو، هذا يحذف الأخير، والثاني يأخذ حركة خواصة. فيكون بالمفرد ألضي وبالجمع ألضيمون. صربي يصير صربي صربيمون، وصربي صربيمون يعني تسربل وتسربلوا. تسربل بالدم صربة صربوية، أو تسربل بالطين صربي تسربل تسربلوا. مشاني مشانيمون، وهذا طبعا ميمي. مشاني من مشاني هنا معتل الآخر أيضا وميمي، فيكون نفس مشاني مشانيمون، نفسه مثل الأول. أوكي، هنا الآن انتهينا من أصناف الفعل أو أنواع الفعل. شفنا المبني للمعلوم أو الفاعل، مبني للمجهول، وأيضا صيغة الأمر وكيفية صياغتها كلها. أتوقف هنا في هذه الحلقة، لأنه حتى أبدأ الحلقة القادمة بتصريف الفعل، وهو طويل جدا الموضوع، يمكن حلقة واحدة ما تكفي له. هنا أتوقف أيضا، وإلى أن ألقاكم في الحلقة القادمة، أستودعكم الله وأتمنى لكم أوقاتا هانئة. مرحبا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة، في هذه الحلقة الجديدة التي هي 9. في الحلقة السابقة انتهينا من القسم الثاني الرئيسي للفعل، ألا وهو مشتقات الفعل، والأقسام الأخرى الثانوية مثل أصناف الفعل وغيرها. وفي هذه الحلقة سنتعرض للقسم الرئيسي الثالث، ألا وهو تصريف الفعل، سرعانا conjugation. تصريف الفعل هو عملية ملائمة الفعل مع فاعله ومع الزمن الذي يقع فيه. هناك 3 أشخاص فاعلون في اللغة الآشورية المعاصرة، وهو الشخص الأول أي المتكلم، وهو المتكلم نفسه، والضمير الذي يشير إليه هو أنا للمفرد سواء كان مذكرا أم مؤنثا، أخنا للجمع سواء كان مذكرا أم مؤنثا. الشخص الثاني أي المخاطب، أي الذي يكون الكلام موجها إليه، والضمير الذي يشير إليه هو آت للمفرد المذكر، آت للمفرد المؤنث نفس اللفظ، ولكن للمؤنث هناك يوت صامتة بعد التاء، وأخت للجمع سواء المذكر أم المؤنث. أما الشخص الثالث هو الغائب. الشخص الغائب أي الشخص الذي يدور الكلام عنه، والضمير الذي يشير إليه هو هاو للمفرد المذكر، هاو هي نقطة كبيرة فوقها مع واو، هاو للمفرد المذكر، هاي هي نقطة كبيرة مع يود، هاي للمفرد المؤنث، آني آني للجمع
المذكر والمؤنث على السواء. هذه إذن الأشخاص الثلاثة، مفرد وجمع، مذكر ومؤنث. أما عن الأزمنة، هذه الأشخاص الثلاثة التي يجب علينا أن نلائم الفعل معها. أما عن الأزمنة التي يقع فيها الفعل، فهناك ثلاثة أزمنة رئيسية، هي الماضي والحاضر والمستقبل أو المضارع. الماضي والحاضر أو المضارع والمستقبل. وقبل أن نبدأ بتصريف الأفعال، علينا أن نقوم بالتعرف على تصريف فعل مهم، هو فعل الكينونة أو الوجود، سعرانة إيتوتا verb to be، لأننا نستخدمه كفعل مساعد في صياغة الأزمنة المختلفة لكل الأفعال الأخرى. لذلك قبل أن نخوض في تصريف الأفعال الأخرى، علينا أن نصرف هذا الفعل، أن نتعرف عليه جيدا، لأنه ليس فقط هو كفعل رئيسي يأتي، ولكن يأتي كفعل مساعد في جميع الأفعال الأخرى، يعني في تصريف كل الأفعال الأخرى. إن هذا الفعل هو فعل شاذ لا يتبع قواعد التصريف، ليس فقط في لغتنا الآشورية، بل في كثير من اللغات الأخرى أيضا. في كل اللغات التي أنا أعرفها، تقريبا 8 لغات، هذا الفعل هو شاذ. وليس لهذا الفعل سوى تصريف واحد في الحاضر وآخر في الماضي، ولا تصريف له في المستقبل. وحتى شكل جذره شاذ، إذ هو إيلة. شوفوا إيلة، يعني شكل غريب. وفي اللوح الأدنى أكتب تصريفيه، يعني الحاضر والماضي. أوكي. هنا نأتي الشخص أنا. في الزمن الحاضر فعل الكينونة يكون إيون. شوف وين إيلة وين إيون، أين هذا وأين هذا، إيون. حتى في الإنجليزي verb to be، ولكن لما جاء I am ليس له علاقة. أوكي. وفي الزمن الماضي إيون و، نزيد عليه هذه الكلمة و، إيون و. إذن إيون أنا أكون، أنا هو. إيون و أنا كنت. أنا هذا للمذكر وهذا للمؤنث. إيوان للمذكر، إيون للمذكر، إيوان في الحاضر، أي أنا أكون امرأة مؤنث. إيوان و، إيوان و أنا كنت مؤنث. آت إيوت أنت تكون أو هو. آت إيوت للمذكر، إيوت و للمذكر في الزمن الماضي. في الزمن الحاضر إيوت، في الزمن الماضي إيوت و. أنت تكون، أنت كنت. أنا كنت، أنت كنت للمذكر. للمؤنث آت مع يود، إيوت. الآن إيوت، أنت تكونين. شوفوا هذا اليود ولو ما تلفظ لكن تكتب إيوت. إيوت للمذكر، إيوت للمؤنث الشخص الثاني المخاطب. هذا الشخص الأول، هذا الشخص الثاني المخاطب المفرد. وفي الماضي إيوت و كنت أنت. للمؤنث إيوت في الحاضر كنت تكونين، وفي الماضي إيوت و كنت أنت. الشخص الثالث المفرد هاو، إيلي في الحاضر. شوفوا نفس صيغة الجذر، كذلك في كل الأفعال الأخرى.
في هذا الشيء، في هذه الجزئية، فهذا الفعل يتبع القاعدة فقط في هذه الجزئية، أي أنه نفس الصيغة له في زمن الحاضر الاعتيادي أو البسيط. أو إلى هو يكون، هاو إيوا، هنا شوفوا إيوا نشاط أيضا، إيوا. كان هو كان، ويكون هو كان. هي هاي إلى، شوفوا هناك إلى إلى للمؤنث في الزمن الحاضر، إلى مع نقطة فوق الهاء التي ترمز إلى التأنيث، إلى. وفي زمن الحاضر إيوا نفس صيغة المذكر، إيوا يعني هي تكون وهي كانت. كانت. أخنا الشخص المتكلم الجمع، أخنا إيوخ، نحن نكون. في الماضي أخنا إيوخوة، نحن كنا، سواء مذكر أو مؤنث نفس الشيء حتى في العربي. أختن إيتن، إيتن إيتن. أنتم هم، أنتم أو تكونون في الحاضر. في الماضي إيتن و، إيتن و. شوفوا فقط الماضي أنه يأخذ هذا نفس الحاضر لكن زائد هذه الكلمة و. أختن إيتن و. أنتم كنتم، أنتم تكونون الآن، أنتم كنتم. والشخص الغائب الجمع سواء للمذكر والمؤنث نفس الشيء، آني إينا أو إيلي، له صيغتين، إينا أو ين، إيلي، إينا أو إيلي في الحاضر. هم يكونون. وفي الماضي إيواو، شوفوا في المذكر في المفرد إيوا، في الماضي في الجمع الثالث أو الغائب الجمع إيواو، واو إيواو. هذا هو تصريف فعل الكينونة إلى. كل تصاريفه هي فقط صيغة واحدة في الماضي، ماضي واحد عفوا حاضر واحد وماضي واحد. أوكي. والآن نبدأ بتصريف الأفعال الأخرى في الأزمنة المختلفة. زمن الحاضر، نأخذ زمن الحاضر. زونة قائم present tense يرمز إلى حدث، هذا الزمن إلى حدث يقع في الزمن الحاضر، له صيغتان، يعني ما عندنا فقط حاضر واحد نوع، إنما نوعين، الحاضر البسيط والحاضر المستمر. قائم عيادايا الحاضر البسيط أو الاعتيادي، وقائم سعرانايا حاضر مستمر. simple present and continuous، present continuous المستمر. الحاضر البسيط قائم سعرانايا simple present يرمز إلى حدث يقع بصورة متكررة في الزمن الحاضر، وبصورة متكررة وغير محددة في الزمن الحاضر طبعا. لذا يسمى أيضا بالحاضر غير المحدد، لأنه يقع في زمن الحاضر بصورة غير محددة. يسمى حاضر البسيط قائم عيادايا، العفو، قائم عيادايا، قائم عيادايا، هذا خطأ هنا، قائم عيادايا، هذا قائم عيادايا simple present حاضر البسيط. يسمى أيضا قلنا بالحاضر غير المحدد قائم لم تخمة. ويصنع من جذر الفعل بإضافة الحرف الشخصي إليه مع وضع كلمة كي أو هذا مقطع كي قبله، قلنا
من الجذر بإضافة الحرف الشخصي. ما هو الحرف الشخصي؟ الآن سنعرف حرف الشخصي للفعل الحاضر مع كي قبله. الآن خلينا نشوف الحروف الشخصية لكل شخص. هذه طبعا للزمن الحاضر فقط، الحاضر البسيط. الحرف الشخصي للشخص المتكلم المفرد المذكر أنا هو نون ساكنة نضعها في نهاية إضافة حرف الشخصي إليه، جذر الفعل بإضافة حرف الشخصي. الشخص المتكلم المفرد المذكر أنا، والحرف الذي يسبقه يأخذ حركة زلامة طويل، يعني جذر الفعل الحرف الأخير فيه يأخذ زلامة طويل وينتهي بنون ساكنة. أمثلة: بارشن هو جذر بارش، يصير أنا بارشن، أنا بارشن. من قائم يصير قيمن، من آخر يصير أخلن، من همزم يكون همزم. من شو عملنا؟ وضعنا الحرف الشخصي في النهاية، والحرف ما قبله أخذ زلامة طويل. بارشن، قيمن، أخلن، همزمن. أوكي. للشخص المتكلم المفرد المؤنث نفس الشيء. المذكر والمؤنث حرفه الشخصي هو هذه النون الساكنة. أما الحرف الذي يسبقه في حالة المؤنث يحمل حركة سقاطة، في المذكر يحمل حركة زلامة طويل، أما في المؤنث فيحمل حركة سقاطة، وهذا هو ما يميزه عن المذكر. أي بارشن للمذكر، بارشان للمؤنث، قيما، أخلا، همزما. يعني هنا أنا أميز، أنا أقوم، أنا آكل، أنا أتكلم. هنا أنا مؤنثة، أنا امرأة. بارشن أنا أفصل، قيما أنا أقوم، بنت امرأة، أخلا همزما. بارشن، قيما، أخلا، همزما مذكر، بارشن، قيما، أخلا، همزما مؤنث، الشخص الأول. للشخص الثاني أو المخاطب، شخص المخاطب المفرد المذكر الذي ضميره هو أت، تاو، أيضا تاو، يأخذ تاو، حرفه الشخصي هو التاو الذي يوضع في نهاية الجذر. والحرف الذي يسبقه يحمل حركة زلامة طويل، أي برشت، قيمت، أخلت، همزمت. تميز، تقوم، تأكل، تتكلم. بالعربي التاء تجي قبل بالبداية، تأخذ، تتكلم، تميز. في الآشوري بالنهاية. برشت، قيمت، أخلت، همزمت. للمخاطب المؤنث هو تاو، يوت، مثل الضمير مالته، تاو، يوت، يأخذ، كلاهما ساكنين. الشخص المخاطب مفرد المؤنث، والحرف الذي يسبقه يحمل حركة سقاطة، هنا زلامة طويل، هنا سقاطة، أي بارشات، قيمات، أخلط، همزمت. يعني تفصلين، تميزين، تقومين، تأكلين، تتكلمين. أوكي. أما للشخص الغائب المفرد المذكر الذي ضميره هو هاو، لا يوجد حرف شخصي، وإنما نستخدم جذر الفعل كما هو، مثل ما شفنا حتى قلنا في فعل الكينونة الذي هو شاذ في كل التصاريف الأخرى، في هذا فقط يتبع القاعدة. هنا أيضا
كل الأفعال في الشخص الثالث المفرد المذكر في الزمن الحاضر البسيط هو نفس صيغة الجذر بدون زيادة ولا نقصان، ليس له حرف زيادة، حرف شخصي. يعني بارش كالجذر، قائم هو، بارش هو يميز، قائم هو يقوم، آكل هو يأكل، همزم هو يتكلم. في العربي طبعا هنا يجب أن نذكر في العربي بالعكس، هو الشخص بالزمن الماضي، ماضي البسيط، يكون هذا الشيء، يكون هذا الانطباق بين صيغة الجذر وصيغة الشخص الغائب المفرد المذكر، يعني قام. الجذر هو قام في العربي أو ميز، نفس الشيء بالشخص الثالث الماضي، قام، ميز، أكل، تكلم. أوكي، هذا سنأتي عليه بعد في الماضي. أوكي. أما للمؤنث أي الغائب المفرد المؤنث فشخص حرفه هو ألب، نزيد على الجذر ألب، فيكون والحرف الذي يسبقه يحمل حركة سقابة، أي بارشا هو يميز، هي تميز، بارشا بارش بارشا، قائم قيمة، آخل أخلى، همزم همزمة هي. أوكي. أما للشخص الأول أو المتكلم الجمع، إلى الآن كانت هذه الثلاث أشخاص في المفرد. أما في الجمع فحرفه الشخصي هو خيت، نضيف خيت على الجذر. الغائب جمع سواء كان مذكر أم مؤنث. في المتكلم الجمع ليس هناك فرق بين المذكر والمؤنث كما في العربي، نتكلم نحن سواء نسوة كنا أم رجالا، نقول نحن نتكلم. والحرف الذي يسبقه يحمل حركة تاخا، هذه مهمة، هذه الحركة، الحرف الذي يسبق الحرف الشخصي بتاخا، أي بصير برشخ، قيمخ، أخلخ، همزمخ. أما للشخص المخاطب الجمع طبعا سواء كان مفردا أم مذكرا أم مؤنثا ما في فرق. أخت في العربي هنا فرق، أنتم أنتن كما قلنا، الضمير في الآشوري ما في فرق، أخت هو. والحرف الذي يسبقه يحمل حركة خواصة، إذن تون، تاء رواخة مع رواخة ونون ساكنة، هو الحرف الشخصي، يعني وعبارة عن 3 أحرف، فنضعها بعد الجذر ويأخذ، الحرف الذي يسبقه يأخذ خواصة. شوف هذه الشين أخذت حركة خواصة، برشيتون، قيميتون، أخليتون، همزميتون، تميزون، تقومون، تأكلون، تتكلمون. ما في فرق بين المذكر والمؤنث. طبعا في العربي في فرق، يقول تتميز، تقمن، تتميزن، تقمن، في فرق. ولكن في الآشوري ما في نفسه، فرشيتون للمؤنث والمذكر يعني أنتم وأنتن، قيميتون، أخليتون، همزميتون. أوكي. للشخص الغائب الجمع حرفه الشخصي هو يود تحت نقطة، يعني حركة خواصة، حركة خواصة، يود في حركة خواصة للشخص الغائب الجمع سواء مذكر أو مؤنث، واللي ضميره هو آني، هم أو هن بالعربي. والحرف السابق له يحمل بالضرورة حركة خواصة، طبعا هي حركة هذه، أي يصير برشي، قيمي، أخلي، همزمي، يعني هم يميزون،
يقومون، يأكلون، يتكلمون. بيرشي، آني بيرشي، قيمي، أخلي، همزمي. أوكي. أما تصريف الأفعال في هذا الزمن فيكون كالآتي. الأفعال شفنا الحرف الشخصي وأعطينا بعض الأمثلة. الآن نأتي على تصريف الأفعال بمختلف أنواعها في هذا الزمن الحاضر البسيط. قائم، عياداية. من الجذر الثلاثي قبل نأتي. من الثلاثي السالم يكون كيف نصيغ يعني الزمن الحاضر البسيط؟ نصيغه طبعا من الجذر، جذر الفعل قلنا يكون بتسكين الحرف الثاني للجذر، يعني من الجذر، وإضافة الحرف الشخصي مع تغيير حركة الحرف السابق له حسب القاعدة على. يعني قاعدة على قلنا إيش؟ يكون الحرف الذي يسبق الحرف الشخصي يأخذ زلامة طويل في المذكر، وفي المؤنث يأخذ سقاطة. نفس هذه تطبق على كل الأفعال. ففي الثلاثي السالم يكون هكذا، يعني ونضع طبعا ما ننسى أنه نضع كي، قلنا في القاعدة على أنه نضع أيضا وضع كلمة كي قبله، تمام، مع حرف الشخصي بعده نضع حرف كي، فيكون من بارش، والفعل بارش جذر، يكون أنا كي قبله بارشن، نون هذه حرف الشخصي، وقبله يكون زلامة طويل. بارشن، بارش يصير بيرشن. أنا كي بيرشن، أنا أميز الآن في الحاضر، أنا أميز كل يوم، يمكن أنا أميز بين الأشياء. أنا كي بيرشن. أما نسوة، أما امرأة تقول أنا كي بيرشن، أنا أميز. بالعربي ما في فرق بين المذكر والمؤنث هنا، ولكن في الشوري هنا فرق. هنا أنا كي بيرشن، أنا أميز. أنا كي بيرشن، امرأة تقول مع سقاطة بدل الزلام الطويل. آت كي بيرشت للمذكر، آت كي بيرشت للمذكر، آت للمؤنث كي بيرشت سقاطة. هاو هو كي بارش، قلنا نفس صيغة الجذر بدون زيادة، ما في حرف شخصي خاص، ولكن كي هاي دائما لازم نضعها في الماضي البسيط. هي هذه رمز للماضي البسيط، عفوا الحاضر البسيط، قائم يداية. هاو كي بارش، هاي هي كي بارشا، هذا ألف الحرف الشخصي وقبلها سقافة كي بارشا. أخنا كي بارشخ، تاخا قبل الخاء. أخت كي برشيتن، آني كي برشي. هذا هو تصريف الفعل بارش في زمن الحاضر البسيط من الثلاثي. طبعا هو بارش هو ثلاثي سالم، ما في حروف علة. هنا نأتي إلى المعتل، والمعتل طبعا قلنا 7 أنواع. معتل الأول كيف يكون مثل السالم تماما، مثل الثلاثي السالم نفسه. فمثلا فعل آخر نأخذ وهو معتل الأول ألب، يكون كما يلي: أنا كأخل، لا أكرر الضمائر، معروف. أنا كأخل، أنا للمؤنث كأخلان. هاو كأخ، آت كأخلت، آت كأخلت مؤنث. أو هاو كأخل، هاي كأخلة. أخنا كأخلخ، أخت كأخليتن، آني كأخلي. أوكي. معتل الوسط، إذا كان الحرف المعتل هذا الوسطي ألب نقلبه إلى يوت، عدا في الغائب المفرد المذكر الذي يبقى على حاله. ليش؟ لأنه نفس صيغة الجذر الفعل فما يتغير. أما إذا كان يوت فيبقى على حاله والباقي كما في السالم. فمثلا فعل قائم يكون أنا كقيم، قيم نفسه مثل السالم. كقيما، كقيمت، كقيمت، كقائم هو نفس الجذر بدون
تغيير. هاي كقيمة هي أخنا نحن كقيمخ أختن أنتم كقيميتن أني كقيمي. هذا معتل الوسط. شوفوا هنا قائم وألف لكن انقلب إلى يوت. إذا كان يوت تبقى يوت، مثل كايم كيمن يبقى على حال. من معتل الآخر يكون بحذف الحرف المعتل هذا أي الأخير في كل الأشخاص عدا في المؤنث المفرد فنقلبه إلى يود، والباقي كما في السالم. فمثلا فعل كالي يقف كالي معتل الأخير يكون كما له كيكالن أنا كيكالن أنا كيكاليا. شوف نضيف هنا يود وهي التي تأخذ إسقاط لأن تكون هي السابقة للحرف الشخصي دون. أنا كيكالن أنا كيكاليان كيكالت آت كيكالت آت امرأة كيكاليات هاو كيكالي هاي كيكاليا يود. أخنا كيكالخ أختن كيكاليتن آني كيكالي. من معتل الأول والوسط يكون تصريفه في الزمن الحاضر بسيط مثل السالم تمام، مثل الجذر الثلاثي السالم. فمثلا يائر الذي هو الفعل الوحيد اللي عندنا من هذا النوع يعني هو معتل له حرف علة في الأول وفي الوسط يكون كما يلي مثل السالم. كيارن هي يائر يصير يارن، كيارن كيارت كيارت كيائر جذر نفسه كيارا كيارخ كياريتون كياري. الفرق شو هو من السالم؟ هو أنه هذا الثاني المعتل يسكن، يعني إزلام اللي عنده بالجذر تروح. تمام، هذا هو الفرق فقط من السالم، والبقية كالسالم هو. من معتل الأول والآخر يكون مثل معتل الآخر الكالي كالين. فمثلا فعل آتي يكون كما يلي كآتن مثل ككالن، كأتين مثل ككالين، كآتت مثل ككالت، كأتيت كاليت، كآتي كالي، كأتيا كاليا نفس الشيء يعني مثل المعتل الآخر. كآتخ. أما الأول فلا يكون فيه أي اختلاف أي تغيير الحرف الأول. كأتيا كآتخ كآتيتن كآتي. وفعل يابي نأخذ فعل آخر كمثال آخر الذي هو في البداية بدل الألب هي الحرف العلة الآخر هي يوت. يابي يابي معناه يغبس يغبس يصنع الخبز. يكون كيابن كيابيان كيابت كيابيات كيابي كيابيا يابيا كيابخ كيابيتن كيابي. أنا أغبز أنت تغبز أنت تغبزين هو يغبز هي تغبز نحن نغبز أنتم تغبزون هم يغبزون. أما من معتل الوسط والآخر يكون كمعتل الآخر هذا أيضا. فمثلا الفعل خاي يكون أنا كخاين يعني يعيش، أنا كيحيى، أنا كخاين، أنا كخاين يوتسخابة، كخايت كخايت كخاي كخايا كخايخ كخايتن كخاي. هذا الثلاثي. أما الرباعي جذر الرباعي كيف نصرفه في الزمن الحاضر البسيط؟ فهكذا. إذا كان سالم رباعي سالم يكون بإضافة الحرف الشخصي مع تغيير الحرف السابق له حسب القاعدة. ما يأخذ يعني كي ما في عنده هذا هذه الكلمة السابقة، عفوا كلمة سابقة دائما هذه مثل ما قلنا هي رمز للحاضر البسيط. عفوا.
فمثلا همزم ناخذ، هو رباعي سالم، يصير كي همزمن، كي همزمن، كي همزمت، كي همزمت، كي همزم، كي همزمة، كي همزمخ، كي همزميتون، كي همزمي. أنا أتكلم، أنا مؤنث أتكلم، همزمن. أنت تتكلم، أنت تتكلمين، هو يتكلم، هي تتكلم، نحن نتكلم، أنتم تتكلمون، هم يتكلمون. والفعل مفتوح الأول مثلا شرر، ما قلنا فعل مفتوح الأول ولو كان له شكل الثلاثي لكنه رباعي، هذه لا تنسوا هذه الملاحظة، لأنه الحرف الثاني هو مكرر. شوفوا في هذا شرر هناك ثلاث راء، ثلاثة ريش، واحدة هي اثنين بالجذر نفسه بالأصل، وواحدة لأن قبلها هو بتاخة هاي الثانية تتكرر فتصير شرر، شرر، أربعة. فيكون تصريفه مثل السابق، كشررن، كشررن، كشررت، كشررت، كشرر، كشرر، كشررخ، كشرريتن، كشرري. اوكي. وشو معنى شرر؟ يعني يحقق، يثبت، يؤكد. أما في المعتل، الرباعي المعتل، هذا الرباعي السالم سواء كان اعتيادي أو كان مفتوح الأول، أو كان يعني الثلاثي مفتوح الأول الذي يصبح رباعي. أما إذا كان معتل فمن معتل الأول أو الثاني والثالث نفس الشيء هما، ونأخذ مثال على كل واحد منا، يكون مثل السالم، أي فعل أخر الذي هو معتل الأول وهو من نوع هذا المفتوح الأول ثلاثي مفتوح الأول، يكون كأخرن، أخرن، كأخرن أنا بنت، كأخرت أنت ولد، كأخرت أنت بنت، كأخر هو، كأخر هي، كأخر أخ نحن، كأخريتن أنتم، كأخري هم. هذا الفعل يشبه العربي، يتأخر، يعني يتأخر، ولكن هو أيضا في الآرامي الأصلي هو أوخر، وأما في الآشوري المعاصر أخر. نأتي على الفعل الرباعي معتل الثاني. هذا كان مثل للمعتل الأول. المعتل الثاني يعني الثاني، الحرف الثاني هو من الحروف العلة، فيكون هكذا مثل السالم، كهيمنن، كهيمنن، كهيمنت، كهيمنات، كهيمن، كهيمنا، كهيمنخ، كهيمنيتن، كهيمني. والفعل مثال للمعتل الثالث مميل، شوف الحرف الثالث 1 2 3 هو المعتل، يكون كمميلن، كمميلن، كمميلت، كمميلت، كمميل، كمميلا، كمميلخ، كمميليتن، كمميلي. ومعناه يزرق، أنا أزرق، أصبح أزرق من البرد مثلا، من واحد يزرق. كمميلا أنا أزرق، أيضا بنت أنا أزرق، مميلا أنت مميلت، هي مميلت، تزرق، أنت تزرق، هي تزرق أيضا، هو يزرق، هي تزرق، نحن نزرق، أنتم تزرقون، هم يزرق. أما من المعتل الآخر يعني الرابع لو كان معتل، يكون بحذف الحرف المعتل، هذا يكون لا يكون مثل السالم كما في المعتل الأول والثاني والثالث، وإنما المعتل الرابع فيه بعض الإجراءات مختلفة. يكون بحذف الحرف المعتل،
هذا الأخير في كل الأشخاص عدا في المفرد المؤنث حيث نقلبه إلى يود والباقي كما في السالم. فمثلا فعل ألد معتل الأخير يكون كألدن كألديا. شوفوا مثل الثلاثي الحرف الأخير عندما يكون مثلا كالن كاليا ألديا ألدت ألديات. المؤنث دائما يأخذ يود سقابة. كألد كألدية كألدخ كألديتن كألدي. والفعل آخر نوع آخر نأخذ ممطي ممطي يكون كممطن كممطيا كممطت كممطيات كممطي كممطية كممطخ كممطيتن كممطي. هذا هو الزمن الحاضر البسيط سواء جذر ثلاثي أم الرباعي سواء سالم أو معتل. نأتي إلى الزمن الثاني الحاضر وهو الحاضر المستمر قائم سعرانية present continuous. أوكي. هذا يرمز طبعا إلى حدث بدأ في الحاضر يبدأ ولكن مستمر إلى اللحظة التي نحن نتكلم فيها. يصنع من اسم الفعل مو من الجذر كما في الحاضر البسيط إنما من اسم الفعل بالطريقة التالية. من الجذر الثلاثي يكون بوضع حرف بيت ذي زلامة طويل قبل في بداية الجذر ووضع فعل الكينونة مصرف في زمن الحاضر بعده. شوف بدأ فعل الكينونة يأتي كفعل مساعد في الأفعال الأخرى من هنا يبدأ. في الحاضر البسيط لم يكن بدله هو هناك كان في حرف الشخص. من هنا يبدأ حضور الفعل المساعد فعل الكينونة كفعل مساعد في صياغة الأزمنة للأفعال المختلفة. قلنا إذن من الجذر الثلاثي الحاضر المستمر يكون بوضع حرف بيت ذي زلامة طويل ب في بدايته ووضع فعل الكينونة مصرفا في زمن الحاضر بعده كالآتي. من الثلاثي السالم نأخذ مثال فعل بارش كما أخذناه في قبلا الذي اسم فعله هو إيش براشا. لا بارش براشا اسم فعل بارش براشا برشتا باراشا المشتقات. المشتق الأول هو اسم الفعل بارش هو براشا منه نصيغ أو نصنع الزمن الحاضر المستمر بهذه الصورة. نضع بيت زلامة قبله ببرا ونضع الاسم الفاعل اسم الفعل عفوا ببراشا ونضع فعل الكينونة مصرف في الزمن الحاضر والذي له زمن حاضر واحد قلنا كما شفنا أعلاه إيون. طبعا الخواصة مالت تروح لأنه راح يكون يلتزق لفظا بالفعل الرئيسي ببراشيون. هي ببراشا إيون ولكن لا نقول ببراشا إيون لأنه ممكن نقولها ممكن نكتبها أيضا ولكن للصورة النطق ببراشيون. شوف شاي يجي ببراشيون ببراشيون. الآ واليود ندمجها كالألوان تندمج تطلع لونها يطلع إيه ببراشيون ما نقول ببراشيون ببراشيون. أوكي. ببراشيون للمؤنث ببراشيوت للمخاطب المذكر ببراشيوت للمخاطب المؤنث ببراشيله. شوفوا فعل الكينونة في الشخص الثالث الحاضر يكون نفس الجذر ببراشيله ببراشيلا ببراشيوخ ببراشيتون ببراشينا. من المعتل الأول ثلاثي معتل الأول مثال فعل آخر خالة الذي هو اسمه فعلي هو خالة آخر خالة منه نصنع هذا الزمن بوضع ب قبله بخالة
ووضع إيون فعل كينونة بعده بخالي ون بخالي ون بخالي ود بخالي ود بخالي اللي بخالي لا بخالي وق بخالة بخالي لا. شوفوا نفس الشيء قياسي مثل المعادلة الرياضية. أوكي. من معتل الوسط مثال فعل قائم الذي اسم فعله هو قيامة قائم قيامة اسم المرة قيمته هاي شفناها في المشتقات. قيامة يكون بقيامون باء بزلام قبله وإيون بعده بقيامون بقيامون بقيامود بقياموت بقيامل بقياملا بقياموخ بقيامة بقيامنا. يعني نحن نقوم الآن مستمرين في القيامة. we are standing up. هاي صيغة standing going coming اللي هو مستمر continuous بالإنجليزي. أوكي. من معتل الآخر إذا كان هذا معتل الوسط معتل الآخر يكون نأخذ مثال كاله واللي اسم فعله كلاية يكون بكلايون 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 بكلايوت بكلايوت بكلايله بكلايلا بكلايوخ بكلايتون بكلاينا. أما فعل باء بآية الذي هو باية اسم فعله يكون ببآيون. شوفوا قصدا جبت هذا الفعل أيضا مثال لأنه يبدأ ببيت أيضا ونحن عندنا زيادة بيت قبله فيصير ببآيون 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 ببآيوت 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 ببآيله ببآيلا ببآيوخ ببآيتون ببآينا. طبعا نحن لما نتكلم ما نقول ببآيون ببآيون هيك نصهرها نذوبها العين مثل ما قلت لكم من البداية عندما تكلمنا عن الحروف. نحن الآشوريين العصريين لنا مشكلة مع هذه عين مع لفظ العين اللي هي من الحنجرة لنا شوية مشكلة معها فلذلك نصهرها شوية في فمنا لما نلفظها. ومرات مثل ما قلت لكم في المشتقات نلفظها كأنها يوت كأنها يعني ببايون ببايون ببايود ببايوت ببايل ببايوخ ببايلا ببايوخ ببايتون بباين. أوكي. من معتل الأول والوسط الفعل الوحيد الفريد الذي هو يائر واسم فعله يارا بيارون بيارون بيارود بياروت بيارل بيارلا بيارو بيارتون بيارنا. ومعناه طبعا لم تنسوه هو معناه يجرؤ. أوكي. من معتل الأول والآخر مثال يابه واسم فعله كان يابايا بإبطال لفظا لا كتابة. المعتل هذا الحرف المعتل الأول بيكون ببايون. شوفوا ببايون ببايون ببايود ببايوت ببايلة ببايلة ببايوخ ببايتون ببايلة. والمثال الآخر آتي وكان اسم فعله تايا بتايون بتايون بتايود بتايلا بتايوخ بتايلة بتايلا بتايوخ بتايتون بتاينا. أوكي. من معتل الوسط والآخر مثال خاي خيايا اسم فعله يعيش أو يحيا يكون بخيايون بخيايون بخيايود بخيايود بخيايلا بخيايلا بخيايوخ بخيايتون بخياينا. ولفظا نحن نصهر الاثنين اليود مع بعضهم نقول بخايون بخايون بخايود بخايلا كأنه يود واحدة ندمجهم مع بعضهم لسهولة النطق. من الجذر الرباعي هذا كان جذر رباعي يكون بوضع فعل المساعد الذي هو فعل كينونة مصرفا مثل السابق في زمن الحاضر بعد اسم الفعل المراد تصريفه وبدون استعمال
حرف بيت، ما نستعمل حرف بيت نفسه ال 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 اسم الفعل بدون زيادة بيت قبله، مثل ما كان في الثلاثي. في الرباعي ما في زيادة بيت قبله، ولكن في فعل المساعد بعده. فمن الرباعي السالم مثال همزم، والذي اسم فعله همزومة، تتذكرون يكون أنا همزومة ون، همزومة ون للمؤنث، همزومة وت للمذكر، همزومة وت للمؤنث، همزومة له هاو هي، همزومة لا نحن، أخنا همزومة وأخ، أختن أنتم، همزومة همزومة أني، همزومة همزومة زائدا نا، همزومة زائدا تن إيتن إيتن. أوكي. أما إذا كان الرباعي معتل الأول مثل فعل أخر، أخور الذي هو أخور اسم فعله، فيكون أخورون، أخورون، أخورود، أخورود، عفوا أخورلا، أخورلا، أخوروخ، أخورتن، أخورنا. من معتل الثاني هيمن، اسم فعله هيمونة، يصير هيمونة ون، هيمونة ون، هيمونة وإلى آخره، نفس الشيء. وهيمن معناه يؤمن، يؤمن، فأنا أؤمن، أنت تؤمن، هي تؤمن، نحن نؤمن، أنتم تؤمنون، هو يؤمن، هي تؤمن، وإلى آخره. أما إذا كان معتل الثالث فنأخذ هذا فعل مثال مزيد، واسم فعله مزيودة، يعني مزيودة مزيودة وش إلى آخره، نفس الشيء. معتل الآخر ألدة، شو يكون فقط ألدوية، هو اسم فعله ألدوية، فيصير ألدوية ألدوية إلى آخره كالباقي. هذا الفعل الحاضر في نوعيه، أي الحاضر البسيط والحاضر المستمر. والآن نأتي إلى الزمن الثاني، زمن الماضي. الزمن الماضي أو past tense، زمن الدأور. هناك 6 أزمنة للفعل في الماضي في اللغة الآشورية المعاصرة. هناك 6 أزمنة للفعل الماضي في اللغة الآشورية المعاصرة، 6، وهي الماضي غير التام، الماضي المستمر، الماضي البسيط، الماضي غير المحدد، الماضي التام، الماضي البعيد. ونبدأ بكل واحد منها بالتفصيل. الماضي غير التام، دأور عياداية، هو في الآشوري الماضي الاعتيادي، أما في العربي الماضي غير التام، past imperfect بالإنجليزي. يشير إلى حدث كان يتكرر في الزمن الماضي، كان يتكرر في الزمن الماضي. الحاضر البسيط هو كان يتكرر في الزمن الحاضر، أما في الماضي الغير المحدد أو غير التام عفوا، هو يتكرر في الماضي، لهذا هو ماضي غير التام، يعني لم يتم بعده، وفي الماضي لكن كان يستمر بدون انتهاء. يشير إلى حدث كان يتكرر في الزمن الماضي وتتم صياغته من جذر الفعل. هنا نرجع أيضا من جديد، جذر الفعل مضافا إليه الحرف الشخصي مع وضع المقطع و. إذن هو في الحقيقة نفس الحاضر البسيط مضافا إليه هذا المقطع أو هذه كلمة و. تمام؟ يعني الإجراءات التي نجريها عليه هي تدل على أنه نفس الحاضر البسيط مضافا إليه هذه كلمة و بعده لجميع الأشخاص عدا الشخص الغائب الجمع، فيكون مقطع واو بدلا، كما كان في، تتذكرون في الماضي للفعل الكينونة إيلي، واو بدلا من و. وهذا ينطبق على جميع الأفعال الثلاثية والرباعية،
لهذا الزمن، ويتضح ذلك من الأمثلة التالية. أخذ مثلا ثلاثي سالم، مثال كاتب يكتب. وللثلاثي المعتل نأخذ هاوي يكون، وللرباعي سالم ومعتل يكون نأخذ همزة، حتى لا نطيل، لأنه يعني كلها تشبه بعضها نفسها. مثلا الشخص الأول أنا كي كتون. شوف كي كتون هو الحاضر البسيط، تمام. كي كتون نضيف إليه و، كي كتون و، كي كتون و. كي كتون هو الحاضر البسيط للشخص الأول المؤنث، نضيف إليه و. أنت كي كتوت و. كي كتوت هو الحاضر البسيط مع و يصبح الماضي ماضي غير التام أو البسيط. ماضي غير التام هو بسيط، لأنه الماضي البسيط سنأتي عليه وصيغة أخرى. كي كتوت و، أنتي كي كتوت و، أو كي كاتوا، هاي كي كتواوا، أخنن كي كتوخوا، أختن كي كتويتن و، آني كي كتوي واو، بدل واو كي كتوي واو. أما من المعتل مثال هاوي، كي هاون و، كي هاوين و، كي هاوت و، كي هاويت و. لماذا وضعنا يود؟ لأنه معتل الآخر ألف تنقلب إلى يود. كي هاوي و، كي هاويا و، كي هاوخ و، كي هاويتن و، كي هاوي واو. رباعي همزم، كي همزمن و، كي همزمن و، كي همزمت و، كي همزمت و، كي همزم و، كي همزمع و، كي همزمخ و، كي همزميتن و، كي همزمي و. هذا الماضي الاعتيادي أو غير التام، يعني دعور عياداية. نأتي إلى الماضي المستمر، دعور سعراناية past continuous، يرمز إلى حدث كان مستمرا في الماضي عند وقوع حدث آخر. تمام. هذا هو تعريف في كل اللغات، حتى في الإنجليزي، في العربي، في الأشوري، تعريف الزمن الماضي المستمر يستعمل في هذه الحالة عندما يكون فعل آخر مستمرا عندما يقع فعل آخر، فعل كان مستمرا عندما يقع فعل آخر. وصياغته تكون كالحاضر المستمر مضافا إليه المقطع و، مثل ما كان الحاضر المستمر كذا أيضا حاضر الاعتيادي، أيضا هذا الماضي المستمر مثل الحاضر المستمر، الماضي المستمر زائدا مقطع أو كلمة و. لجميع الأشخاص عدد ثالث يكون واو بدلا منه، كما هو مبين في الجدول الآتي. ثلاثي السالم، مثال أخذنا شاقل، هالمرة مو كاتو، شاقل، حتى لكي ننوع قليلا. وأما الثاني فهو هاوي نفسه، والرباعي السالم معتل هو همزم. فيكون في الشخص الأول المتكلم المفرد المذكر بشقالون و. بشقالة ونشوف هو الحاضر المستمر، نضيف إليه و يصبح ماضي مستمر. بشقالة ون في الحاضر أنا آخذ. بشقالة ون وأنا كنت آخذ. بالعربي أيضا كنت. بشقالة ون وأنا كنت أيضا للمؤنث، بشقالة ون و. بشقالة وتوا أنت كنت تأخذ. بشقالة وت تأخذ الآن. بشقالة وتوا كنت تأخذ. بشقالة وتوا أنتي كنتي تأخذين. بشقالة وهو كان يأخذ. كان. بشقالة و للمؤنث أيضا بشقالة وهي. ونحن بشقالة وأخوة، وأنتم بشقالة تنوى، وهم بشقالي واو. أوكي. بهواية هاوي، بهواية ونوا، بهواية ونوا، بهواية وتوا، بهواية وتوا، بهواية بهواية ونفس الشيء، هي هو. بهواية واخوة نحن، بهواية وأنتم، بهواية وهم.
همزومة يصير همزومة ونوا، همزومة ونوا، همزومة وتوا، همزومة وتوا، همزومة ونوا، همزومة ونوا، همزومة وخوة، همزومة تنوا، همزومة يعني الحاضر المستمر زائدا و. أوكي، انتهينا من الماضي المستمر. أيضا نأتي على الماضي الثالث، نوع الثالث، الماضي البسيط. دأور بشيطة أو متخمة، أو الماضي المحدد نسميه إذا تخمة أيضا، لأنه منتهي ومحدد هو. دأور بشيطة الماضي البسيط simple past، يشير إلى حدث وقع وانتهى في زمن مضى، وهو على شكلين عنده. الشكل الأول، في كثير من هذه لها شكلين لكن أعطينا فقط أمثلة لهذا. الشكل الأول يصاغ من جذر الفعل بالطريقة التالية. من جذر الفعل أيضا بالطريقة التالية. من الجذر الثلاثي، من الثلاثي السالم بتسكين الحرف الأول للجذر وتغيير حركة الحرف الثاني إلى زلامة قصير، من زلامة طويل يصير زلامة قصير، وإدخال حرف لمد. هذه صفة الماضي البسيط. إدخال حرف لمد مع الضمير الشخصي، مش حرف الشخصي كما في الحاضر، إنما الضمير الشخصي المتصل. الضمير الشخصي المتصل في نهايته. الضمير الشخصي المتصل تجدونه في الضمائر الشخصية المتصلة، أخذناها، وهنا راح نعطي أيضا حول الضمائر المتصلة راجع الفصل الخامس. مثال ذلك نأخذ الفعل بارش فيصير برشلي. الضمير الشخصي هو إي للشخص الأول المفرد المتكلم، فنأتي لمد قبله، لمد ساكنة، وأجرينا على الجذر. ماذا أجرينا؟ سكننا الحرف الأول، أخذنا سقابة هو بارش، أخذناها سقابة. الثاني هو زلامة طويل في الجذر، قلبناه إلى زلامة قصير، بارش برش، يصير برش لي، برش لخ، برش لخ. هذه هي الضمير الشخصي المتصل. برشلخ أنت، برشلخ أنتي، برشله هو، برشلا هي، برشلن نحن، برشلوخن أنتم، برشلون هم، أو برشلي له صيغتين كما رأينا أيضا في الضمير نفسه، برشلي. من معتل الأول يتم بإبطال لفظ الحرف الأول أي المعتل، وأما الباقي كما في السالم. مثال فعل آخر نبطل لفظه، يعني إيش؟ يعني نكتبه ولكن لا نرفضه، نضع هذه علامة إبطال، هذه الخط المائل. من آخر يصير خلي، ما نلفظ الألب ونبطلها، خلي، خلوخ، خلخ، خلا، خلن، خلوخن، خلون أو خلي. راجع التوضيح في الأسفل بخصوص إضافة لمد من عدمها. شوفوا، آخل هو جذر نفسه عنده لمد، فما نضيف لمد أخرى، ما في لزوم، هو في الأساس في لمد، فما نضيف اللمد الأخرى، ندمجها مع هذه، خلي، خلوخ، خلا، خلوخ. أوكي، وهذه توضيح بالأسفل هو عن هذا الشيء هذا. بعدين من معتل الوسط. معتل الوسط كيف نصيغ الماضي البسيط؟ يتم بتغيير، مو عن طريق التغيير، بتغيير حركة الحرف الأول إلى زلامة قصير، حرف الأول، وحذف الحرف الثاني المعتل، والباقي كما في الجذر السالم. مثال الفعل قائم، قملة، وين الألف؟ ما في، تحذف. الأول من قا يصير ق، زلامة قصير، قا ق. الثاني هو كان معتل،
يحذف الثالث هو اللي يسكن، قم لمد ندخل مع الضمير الشخصي، قم لي، قم لخ، قم لخ، قم له، قم لا، قم لن، قم لوخن، قم لن أو قم لي. الفعل مثال آخر بائش يبقى، قام يقوم، بائش يبقى، بش لي، بش لوخ، بش لخ، بش له، بش لا، بشلن، بشلوخن، بشلن، بشلي. بقيت، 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 بقيتا، بقيتي، بقينا، بقى، بقيت، بقينا، بقيتم، بقوا هم. من معتل الآخر يتم بتسكين الحرف الأول والمحافظة على حركة الحرف الثاني والباقي كما في الجذر السالم. مثال ذلك كعلي، معتل الآخر يصير كليلي. شوفوا شو عملنا، سكنا، لم نبطل، فقط سكنا يعني حذفنا حركته، صار ساكن. كاب كانت حركة فتحة عليها راحت، سكنت. والثاني بقى كما هو، والثالث بقى كما هو، كلي، أدخلنا لمت والضمير الشخصي إي، كليلي، كليلخ، كليلخ. طبعا المؤنث المتكلم لم أعطي لنا نفسه، هو نفسه مثل بالعربي نفسه. أنا وقفت، البنت تقول وقفت، والولد يقول أيضا وقفت، في الأشهر أيضا كذلك. كليلي أنا سواء امرأة أو رجل، كليلخ أنت، كليلخ أنتي، وقفتي، وقفتا، وقفتي، كليلة وقف، كليلة وقفت هي، كليلا وقفنا نحن، كليلوخ وقفتم أنتم سواء رجال أم نساء، كليل أو كليلي هم سواء رجال أو نساء وقفوا. من معتل الأول والوسط يكون مثل معتل الوسط تماما. مثال ذلك الفعل يائر اللي هو فعل الوحيد الفريد، يري. ماذا عملنا؟ مثل معتل الوسط، معتل الوسط حذفنا الحرف الثاني سقط. يري، يرخ، يرخ، يرى، يرن، يرخن، يرون أو يرخ. أين اللام؟ لم نضعها. وهذه انظر التوضيح بالأسفل. شو يقول التوضيح؟ ستراهم. التوضيح يقول عندما يكون ينتهي الفعل بحرف لام، مثل شفنا كالي، لا نضيف لمت أخرى، أو ينتهي بحرف ريش لا نضيف لمت، رأسا يلتصق هذا الضمير الشخصي الملتصق، الضمير الشخصي الملتصق يلتصق بالحرف هذا بدون لمت، بدون وساطة لمت. نقول يرلي، لا يري، يري، يرخ، يرخ، يري، يرن، يرخن، يرون أو يري. حتى اللمت إذا كان، أو إذا كان ريش ينتهي ما نضيف اللمت، وإذا كان أيضا ينتهي بنون كما سنرى لا نضيف لمت. من معتل الأول والآخر يتم بإبطال لفظ، يعني يكتب لكن لا يقرأ، يبطل لفظ الحرف الأول والباقي كما في السالم. مثال ذلك يابي، جذر أو فعل يابي يغمز، يصير بيلي، أبطلنا لفظ اليوت، بيلي، بيلخ، بيلخ، بيلي، بيلن، بيلوخن، بيلون، بيلي. يعني مثل كالي، فقط أنه هنا لأنه أيضا معتل، فهذا المعتل الأول هذا يوقف لفظه. من معتل الوسط والآخر يكون مثل المعتل الآخر تمام. مثال ذلك الفعل خاي،
خيالي، خيالو، خيالة، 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 خيالا، خيالو، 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 مثل كالي، كلالي، كلالو، كلالو. أوكي. هذا ثلاثي. من الجذر الرباعي يكون بتغيير حركة الحرف الأول. لماذا هذا صار كله؟ أظن لأنه ما عم يقبل. أيوة صار. من الجذر الرباعي يكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى الرواسة، حركة الحرف الثالث إلى زلامة قصير، والباقي كما في الثلاثي كما يلي. الرباعي السالم همزم يكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى رواسة. الحرف الأول حركته بتاخذ تصير رواسة. هم يصير هم، هم يصير هم. هذه إزلام الطويل يصير إزلام قصير. هم زم، زم زم وزم. هم زم لما ندخلها حسب القاعدة، والضمير الشخصي الملتصق إي. هم زملي، هم زملوخ ضمير الشخصي. هم زملاخ، هم زمله، هم زملاه، هم زملن، هم زملوخن، هم زملن، هم زملي. تكلمت أنا، سواء رجل أو مرأة. تكلمت أنت، تكلمت أنت، تكلم هو، تكلمت هي، تكلمنا نحن، تكلموا، تكلمتم أنتم رجال ونساء، تكلموا هم رجالا أو نساء. مثال للرباعي المفتوح الأول. قبل، لا قبل، قبل لي، قبلوك، نفس الشيء. قبل نفس الشيء، ما في أي مشكلة طبعا، لأنه لمد موجودة فنضيف لمد أخرى، ما نضيف لمد أخرى. مثال للجذر الميمي، لأنه هذا عنده جذر ميمي لأنه مفتوح الأول. فمقابل يصير جذر ميمي اللي قبل، مقابل يصير مقوبل لي، مقوبل لي. شوف صار؟ الميم بقت كما ساكنة. من اللي أخذ خواصة؟ هو الذي كان سقافة. مقابل سير مقو، مقو باللي، نفس الشيء. مقوبلي، مقوبلوخ، مقوبلخ، مقوبلن، مقوبلوخ، مقوبلي. أوكي. من المعتل الأول. المثال الأول يقر، وهو يعني مفتوح الأول. يقري، يقرخ، يقرخ، يقر، يقره، يقرن، يقرخن، يقرن أو يقرن، يقري. أما جذره الميمي مياقر فيكون ميوقري. شوفوا هو هذا اللي يأخذ الأصل، يأخذ يا يصير يو. ميوقري، ميوقرخ، ميوقرخ، ميوقر، ميوقر، ميوقرن، ميوقروي، مقرخن، ميوقرون أو ميوقري. راجع التوضيح حول قضية لمد، أنه ما تأخذ لمد. ليش؟ لأنه ينتهي بريش. مثال ثاني يول، نأخذ مثال آخر. يول للرباعي، هو هذا معتل الأول، هو المعتل الأول. يول، يولي، اللي بتاخذ تصير رواسة. يو، يهولي، يهولخ، يهولخ، يهوله، يهوله، يهولن، يهولخن، يهولن، يهولي. أوكي. معتل الثاني مثال هيمن، هيمني، هيمنخ، هيمنخ، هيمنه، وإلى آخره نفس الشيء. شوفوا هنا أيضا لأنه ينتهي بنون لم نضع لمد، وتوضيح الذي في الأسفل بخصوص لمد. قلنا إذن في ثلاث حالات. في حالة كان الفعل منتهي بلا لمد لا نضيف لمد، وفي كان منتهي بنون لا نضيف لمد، وإذا كان منتهي بريش لا نضيف لمد. أما في حالات أخرى فنضيف لمد. معتل الثالث نأخذ مثال مزيد. مزيد لي، شوفوا ما تاخمال تصير أو. مزيد، مزيد لي، مزيد لخ، مزيد لخ، مزيد لا، مزيد لن، مزيد لخ، مزيد لن، مزيد لي.
مزيد يعني يضيف، يزيد، نفس الشيء بالعربي، يزيد، يضيف. معتل الأخير كسابقيه، عدا أن حركة الحرف الثالث لا يتغير، لا لام ياء صائرة باء، لا يتغير إلى زلام قصير، بل تبقى على حالها، حركته تبقى على حالها، يعني زلام طويل. مثال ألدي، هذا معتل الأخير، ألدي، ألديلوخ، تبقى كما هي، شوف تبقى كما هي، زلام طويل، وألب أيضا تبقى، نضيف اللام، لام، هاي لام حركة زائدة أخذت، ألديلي، ألديلوخ، ألديلخ، ألديلي، ألديلا، ألديلا، ألديلوخن، ألديلن، ألديلي. وألدى ألدوي هو ألدى يعني يخدع، يخدع، يكذب عليه، يكذب عليه، يكذب عليه أو يخدعه. أوكي. معتل الأول والأخير إذا كان رباعي يكون كما في المعتل الأول، مثال أردة، أرديلي، أرديلوخ، أرديلخ، أرديلي، أرديله، أرديلا، أرديلوخن، أرديل، أرديله. وأردي معناه يتخثر. طبعا لا يوجد في الواقع أنه أنا أقول بأنني أنا تخثرت، تخثر دمي، تخثر دموعي، أو إذا أنا نفسي ما أتخثر، ولكن كقواعد يجب أن نعمله، نعطي له أمثلة. لكن أنا هو أرديلوخ أو أرديلة، أرديلة هذه موجودة، تخثر يعني تخثر الدم، تخثر الحليب، هو تخثرت أشياء مؤنثة. أوكي. نعم، انتهينا أيضا من الرباعي. إذا شفنا الرباعي هذا الزمن الماضي البسيط المحدد للجذرين الثلاثي الرباعي بأنواعهم. التوضيح نهار، شوف بقى توضيح. إذا كان الجذر منتهيا بإحدى هذه الحروف، لمت، نون أو ريش، لمت، نون، ريش، يجوز عدم إدخال لمت بين الفعل والضمير الشخصي المتصل، بل إيصال الضمير مباشرة بالفعل وهو المفضل. يعني يجوز أيضا الآخر، لكن المفضل هو هيك، لأنه الآخر يكون إذا بإضافة لمت أيضا يكون ثقيل على اللفظ. على سبيل المثال فعل قبل، قابل، يكون قبل لي، قابل، قبل لي، ما نضيف لام أخرى، لامين مع بعضهم، قبل لي، قبل لخ، قبل لخ، قبل لي، قبل لا، قبل لن، قبل لخ، قبل قبل. وفعل شاخن على نون، مثال على نون شاخن، قبل لي قبلت يعني، وفعل شاخن يعني سخن أو حمية، شاخن. فشخني ما كن لزوم شخن لي، قسم يضعوها أيضا، ولكن ما في لزوم. شخني، شخن لي، مو شخن لي، شخني، شخنوخ، شخنخ، شخن، شخنا، شخنا، شخنوخ، شخني. وعلى الريش انتهي جاور، ناخذ فعل جاور والذي معناه يتزوج، جاور. جوري ما في لزوم نقول جورلي، جوري، جورخ، جورخ، جوري، جورا، جورن، جورخن، جورون، جوري. هذا كان التوضيح على هذا الشيء. أما الشكل الثاني قلنا هذا الزمن له شكلين، هذا كان الشكل الأول اعتيادي. أما الشكل الثاني فيكون بالعربي أيضا موجودة، هذه راح نشوف. استعمل للفعل المتعدي فقط عندما يكون سؤال مشاني فقط، سواء الثلاثي منه أو الرباعي، عندما يكون مفعوله ضميرا متصلا.
عندما يكون مفعوله طبعا متعدي يأخذ مفعول، عندما يكون مفعوله ضميرا متصلا، يعني مو اسم واضح، اسم كان صريح، إنما ضمير فقط، في هذه حالة يستعمل الشكل الثاني. ونصيغه من الزمن الحاضر البسيط الموازي له مسبوقا بكلمة قم، بكلمة قم بدلا من كي. طبعا الحاضر البسيط كان الكلمة التي تسبقها هي كي. هنا في هذا الماضي الشكل الثاني نستعمل بدلا من كي قم، أي آت قم شقلت لي، أنت أخذتني. شوف، أخذتني، أنت أخذت، أنا أخذت، أنا ما أقول أنت أخذت، إنما أنت أخذتني. آت قم شقلت لي، قم شقلت لي. آشور قم خازيلخ، آشور رآك قم خازيلخ. أنا قم يقرنخ، أنا احترمتك أو قدرتك، قم يقرنخ. هو يكون الاعتيادي يكون أنا ميقري اللخ ممكن، لكن الشكل الثاني قم يقرنخ. في اللوح عندنا تجدون أمثلة على كلا الشكلين لتوضيح الفرق بينهما. أوكي، هذه الشكل الأول. الشكل الثاني في حالة كون الشخص المتكلم المفرد المذكر هو الفاعل والآخرون الأشخاص الأخرى مفعول به، يكون هكذا. الشكل الأول يكون شوقلي، لا أنا شوقلي، هو هذا شوقلي اعتيادي، هو الماضي البسيط هو شوقلي، تركته. اللخ، لكن إذا كان عنده ضمير متعدي، طبعا هذا أخذت شيء، أخذت ماذا، ضمير ومو اسم صريح، ضمير، فممكن شكلين. الشكل الأول شوقلي اللخ، تركت لك، تركتك أنت، تركت لك أنت، شوقلي اللخ. أو الشكل الثاني قم شوقنخ، شوقنلخ أو شوقنخ بدون لمت. أنا وضعت أيضا لمت، يعني وضعت حتى الاحتمال الآخر. شوقنخ، شوقلي اللخ، تركتك، تركت لك، قم شوقنخ تركتك. فانظروا الفاعل هو دائما أنا الشخص الأول، المفعول به جميع الأشخاص الأخرى. طبعا عدا الشخص نفسه، لأنه أنا ما أقدر أقول لنفسي أنا تركت نفسي، تركتك أنت، أنت، هو، هي، هم، هن. أوكي. شوقلي قم شوقنخ، قم شوقن تركته، قم شوقنا تركتها، قم شوقنوخن تركتكم، قم شوقني أو شقوقن تركتهم. في حالة كون الشخص المتكلم المفرد المؤنث هو الفاعل والآخرون مفعول به، فتكون يعني المتكلم تكون امرأة. شوقلي اللغة نفس الشيء، قم شوقنوخ، هنا الفرق، بدل قم شوقنوخ قم شوقنوخ تأخذ بتاعها. شوقلي اللخ، تركتك، بنت تقول لبنت أخرى تركتك. قم شوقنخ أو شوقنلخ، شوقنخ. شوقلي إلا الصيغة الأولى، يعني يكون قم شوقن
شوقلي إلا قمشوقن. شوقلي لوخن قمشوقن نوخن. شوقلي إلا قمشوقني أو قمشوقنن. في حالة كون الشخص المخاطب هكذا تمشي جميع الحالات. أنا مخليها لكم لتسهيل الأمر. أوكي، في كل هذه الأحوال. هنا علي نقف لأنه طال الزمن، يكون ممل شوي، مملة هذه التصاريف. فهنا نقف الآن، على أمل أن نراكم في الحلقة القادمة لنستكمل ما تبقى من التصاريف من أزمنة الماضية، وبعدها زمن المستقبل أيضا. فنأخذ بعدها الزمن اللي بعده هو الماضي غير المحدث بإذن الله. وإلى ذلك الحين أستودعكم الله، متمنيا لكم أوقاتا هانئة. مرحبا بكم أعزائي متابعي قناة اللغة الآشورية المعاصرة في هذه الحلقة الجديدة التي سنكمل الحديث عن الزمن الماضي. ونتحدث الآن عن الماضي التام، أي دعوة مقدمة past perfect. يرمز هذا الزمن إلى حدث وقع في وقت بعيد قبل الآن، ويصاغ من جذر الفعل وبالشكل الآتي: من الجذر الثلاثي سواء السالم أو المعتل، يكون بتسكين الحرف الأول ووضع كلمة و مضافا إليها الضمير الشخصي المتصل بحرف لمت، مثل كتو واله. كتو واله. من كاتو ماذا عملنا؟ سكنا الحرف الأول، يعني أخذنا السقافة، حركة السقافة، فصارت كتو، وأضفنا وبعدها الضمير المتصل الشخصي المتصل مسبوقا أو متصلا بلمت. ولماذا زلام طويل تحت اللمت؟ لأن هذه قاعدة هذه الضمائر. رأينا الضمائر الشخصية المتصلة عندما تتصل بكلمة، فالحرف الذي يسبقها يجب أن يأخذ حركة زلامة. هنا الحرف الذي يسبقه هو لمت، لذلك لمت زلامة. كتو واله، خل واله، قم واله، شتي واله، ير واله، بي واله، خي واله. أما إذا أكون أنا، هذا طبعا كل شخص الغائب المفرد المذكر. أما إذا أكون أنا الشخص الأول فأكون كتو والي، لأن الضمير المتصل هو إي للشخص الأول، يعني للمتكلم قصدي، فكتو والي يكون. ولكن عندما يكون الغائب فيكون لي، كتو والي كتو. أوكي. أما من الجذر الرباعي سواء السالم أو المعتل أيضا، فيكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى رواسة، بدلا من تسكينه في الرباعي نغير حركة الحرف الأول إلى رواسة، ونضع كلمة و بعده مضافا إليها الضمير الشخصي المتصل بحرف لمت، مثل من همزم يصير همزم واله. همزم واله. همزم البتاخة لها صارت رواسة. همزم واله. أخر واله. هيمن واله. مزيد واله. خردي واله. أردي واله. مؤخر واله. أوكي. في اللوحة عندنا، وهنا راح تتضح الأمور أكثر، في اللوحة عندنا نورد مثالا لكل من الفعل الثلاثي السالم والثلاثي المعتل والرباعي السالم والرباعي المعتل. الثلاثي السالم أخذنا فعل كاتب يكتب، ومن الثلاثي المعتل أخذنا فعل هاوي يكون يصير، ومن الرباعي السالم أخذنا همزم
ومن الرباعي المعتل أخذنا أردي وهو معتل الأول والآخر. أوكي. فمن الثلاثي السالم يكون كتوالي أنا، كتوالي أنا مؤنثة نفس الشيء، كتوالخ أنت مذكر، كتوالخ أنتي، كتوالي هو، كتوالا هي، كتوالا نحن، كتوالوخ أنتم، كتوالون هم، أو كتوالي. الغائب الجمع عنده صيغتين كما قلنا دائما سابقا. أما من الفعل المعتل الثلاثي المعتل والمثال هو هاوي، فيكون هوي والي، هوي والي، هوي والوخ، هوي والاخ، هوي والي، هوي والا، هوي والن، هوي والوخن، هوي والون، أو هوي والي. أما من الرباعي السالم همزم فيكون همزم والي، همزم والي أيضا أنا بنت، أنا امرأة، همزم والوخ أنت، همزم والخ أنتي، همزم والي هو، همزم والا هي، همزم والا نحن، همزم والوخ أنتم، همزم وال هم، أو همزم والي. والرباعي المعتل أخذنا مثال أردي يعني يتخثر، أردي والي، أردي والي، أردي والوخ، أردي والخ، أردي والي، أردي والا، أردي والن، أردي والوخن، أردي والون، أو أردي والي. أوكي. لهذا الزمن له شكل ثاني يستخدم مع الفعل المتعدي فقط، المتعدي فقط، عندما يكون بشرط أن يكون المفعول به ضميرا متصلا، ضميرا شخصيا متصلا وليس اسما صريحا أو ضميرا منفصلا، ويصاغ من مثل الشكل الثاني للماضي البسيط كما رأينا، مع وضع كلمة و قبل الضمير الشخصي المتصل بحرف لمت، أي قم شاوق ولن، قم شاوق ولن. من الماضي البسيط قم شاوق لن، الماضي البسيط كان قم شاوق لن، هنا أضفنا أي هذه وهي رمز الماضي فتصير قم شاوق ولن. كذلك قم باخل ولخ، من الماضي البسيط قم باخل لخ، ومن الميمي قم باخل ولخ، قم باخل ولخ. قمشتي واليه، من الماضي البسيط قمشتي. أوكي. الماضي غير المحدد، هذا الماضي التام، ماضي غير المحدد دعور لم تخمة indefinite past، يشير إلى فعل حدث في وقت غير محدد من الزمن الماضي، ويصاغ من اسم المفعول مو من الجذر، من اسم المفعول مضافا إليه فعل الكينونة إلى مصرف في الزمن الحاضر كما ترى في الأمثلة الآتية. الثلاثي السالم كاتو أخذنا، كتو كتيوة ون، كتيوة ون، كتيوة هو اسم المفعول لكاتو، كاتو كتيوة، كتيوة ون، وإي ون هذه أو إي ون هي أصلا هي إيلة مصرف في زمن الحاضر للشخص الأول المفرد المذكر، يعني المتكلم المفرد مذكر. كتوتا ون للمفرد المذكر المتكلم المؤنث ون، كتوتا ون. وهنا نرى جليا دور الفعل إلى فعل الكينونة كمساعد لصياغة الأزمنة. كتيوت أنت، كتوتوت أنتي، كتيوالي هو، كتوتيلا هي، كتيوخ نحن، كتيوتن أنتم، كتيوانا هم. ومن الثلاثي معتل هاوي، هويون
هويتيون. قلنا طبعا اسم المفعول هو يعامل كصفة، لذلك له كل خصائص الصفة، يعني مؤنث، مذكر، جمع، مفرد. أوكي. ويتيون، ويوت أنت، ويتيوت أنتي، ويلا هو، ويتيلا هي، ويوخ نحن مؤنث ومذكر، وياتن أنتم مؤنث مذكر، ويانا هم. ومن الرباعي أخذنا همزم كالعادة، هم زمون أنا مذكر، هم زمتيون أنا مؤنثة، هم زموت أنت، هم زمتوت أنتي، هم زمل هو، هم زمتيلا هي، هم زموخ نحن مذكر ومؤنث، هم زميتن أنتم مذكر ومؤنث، هم زمينا هم. انظروا هنا أيضا في الجمع، الأشخاص الجمع سواء المتكلم أو المخاطب أو الغائب يصبح جمعا مثل الصفة، فيأخذ زلامة بدلا سقابها. كتيوة كتيوة، كتيوة وكتيوة. أوكي. وأيضا لهذا الزمن له شكل آخر يستعمل مع الأفعال عفوا، يستعمل مع الأفعال المتعدية فقط سواء مشانيانه، عندما يكون المفعول به فيها ضميرا متصلا وليس اسما صريحا أو ضميرا منفصلا، ويصاغ من اسم المفعول أيضا بحذف ألب. نحذف الألب، اسم مفعول لأنه ينتهي بألب، نحذف الألب ونضع الضمير الشخصي المتصل مكان الحرف، حرف ألب، وفعل الكينونة إيلي مصرف في زمن الحاضر بعده. مثال: أنا خزيوخ إيون، يعني أنا رأيتك، أنا خزيوخ إيون، أنا خزيون كتيون خزيون. في هذه الحالة يكون خزيوخ إيون. هنا الضمير المتصل الشخص الثاني أو المخاطب المذكر خزيوخ، أنا رأيتك خزيوخ إيون. آشور خزيان إيل، آشور رآنا نحن، خزيان نحن. آني هم بخلانينا، هم سامحونا. وفي اللوحة عندنا أكتب مثالا لكلا الشكلين ليسهل على القارئ التمييز بينهما. الشكل الأول حيث أن اسم صريح أو ضمير منفصل، ضمير شخصي منفصل. وهنا الشكل الثاني اللي تحدثنا عنه الآن حيث الضمير المفعول به هو ضمير متصل وليس منفصل. ففي الشكل الأول يقول شويقون اللخ أو شويقون الآشر، بدل اللخ الآشر، اسم صريح أو ضمير منفصل، شويقون اللخ. وفي الشكل الثاني يكون شويقخ إيون. انظروا كيف هذا هو قصير، صيغة قصيرة جدا. هذا شكل جميل جدا، صيغة جميلة. شويقون اللخ، تركت لك أنت، تركتك. شويقخ إيون، تركتك، أيضا نفس المعنى ولكن بصيغة أخرى. طبعا هذا نستطيع أن نعمله فقط مع الأفعال المتعدية، مثل هذا ترك من ترك، لأنه ترك يأخذ مفعول ومتعدي، فعل متعدي. أما للأفعال الغير المتعدية أو اللازمة لا يمكن صياغة هذا الشكل الثاني. مثلا دميخون أنا نائم، ليس له، ما لا نستطيع أن نقول دميخون الأخرى. دميخون أنا دميخون،
أنا نائم، هذا الفعل لازم، ليست له هذه الصيغة الثانية. أوكي. شويق ون إلخ تركتك شويقخ إيون، شويق ون إله شويقه إيون أو شويق إيون، مثل ما نعرف أنه الشخص الثالث أو الغائب المفرد له ممكن نقول شويقه أو شويقو بالرواسة أو بزلامة. شويقه ون إله تركتها، أو ممكن نقول تركت شميران، تركت مرتا، تركت مريم. شويقه ون مريم شويقه ون شويقه. انظروا، هذه هاء هي ترمز، هو ضمير متصل للشخص الثالث المفرد المذكر، شويق أو شويقه إيون، هذه هاء. شويقه ون إلا تركت لها، تركتها هي شويقة، شويقه شويقة هذه مع نقطة كبيرة فوقها ترمز إلى هو ضمير متصل للشخص الثالث المذكر المؤنث، شويقه إيون أو شويقه إيون. شويقه ون إلا شويقه ون لوخن تركتكم شويقوخن إيون، الصيغة الثانية. شويقه ون إلي تركتهم شويقي إيون، شويقيه إيون. هذا عندما يكون الضمير الشخص المتكلم المفرد المذكر الفاعل، والآخرون هم مفعول به. أوكي، انظروا، أخ أخ إيه قه قا قوخن قي. عند كون الشخص المتكلم المفرد المؤنث هو الفاعل والآخرون مفعول به، المؤنث هنا كان المذكر، فيكون شوقتا ون اللخ. شوقتا شويقة تصير شوقتا مؤنث لأن هي شوقتا ون اللخ، شوقتخ إيوان، ون إيوان للمؤنثة، شوقتا للمؤنثة شويقة، اسم المفعول للفعل الرئيسي، اسم المفعول مؤنث مع حرف الكينونة مصرف في الزمن الحاضر مؤنث، الشخص الأول أو المتكلم مؤنث إيوان، شويقتاوان اللخ، شويقتخ إيوان. وكذلك شويقتاوان اللخ شويقتغيوان. أنا امرأة، تركتك أنت أيضا امرأة، شويقتاخ إيوان. شويقتاوان إله أنا امرأة، تركته شوقته إيوان أو شوقته إيوان. وهكذا بقية الأشخاص. عند كون الشخص المخاطب المفرد المذكر فاعل والبقية مفعول به يكون شويقاوت، لأن أنت هو الفاعل، شويقاوت اللي تركتني، شويقي إيوت، شويقيوت، شويقاوت اللي تركته، أنت تركته شويقه أو شويقه إيوت، شويقه إيوت، شويقه إيوت. شويقوت إلا أنت تركتها، فشويقه إيوت أو شويقه إيوت. وهكذا بقية الأشخاص. لكن عند كون الشخص المخاطب مش المخاطب المفرد المؤنث وليس المذكر فاعل والبقية الأشخاص مفعولين بهم، يكون شوقتاوات، شويقاوت، شوقتاوات اللي شوقتي إيوت،
شوقته وات إله شوقته أو شوقته إيوت شوقته وات إله شوقته إيوت أو شوقته إيوت شوقته وات إلن شوقتا إيوت وهكذا. عند كون الشخص الغائب هالمرة مو المخاطب الغائب المفرد المذكر فاعل والبقية مفعول به يكون شويقة لأنه اسم المفعول للشخص الثالث هو شويقة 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 إيله يكون شويقة له اللي هو ترك آني تركني شويقي الشويقي بالصيغة الثانية شويقي له شويقي هذه أنا ضمير المتصل للشخص الأول شويقي إله هو ترك هو تركني وشويق لإلخ تركك شويقخ إله صيغة ثانية شويق لإلخ شويق غيله شويق لإله شويقه أو شويقه إله شويق لإلا شويقه أو شويقه إله شويق لإلن شويقا إله شويق لإلوخن شويقوخن إله شويق لي شويقي إله. عند كون الشخص الغائب المفرد المؤنث فاعل والبقية مفعول به يكون شوقته شويقة المذكر شوقته شوقتيلا اللي شوقتيلا شوقتيلا اللخ شوقتغيلا شوقتيلا اللخ شوقتغيلا شوقتيلا اللي شوقته أو شوقته إيلا شوقتيلا إلا شوقته يعني شوقته إيلا شوقتيلا إلن شوقتا إيلا شوقتيلا اللوخن شوقتوخن إيلا شوقتيلا اللي شوقتي إيلا. عند كون الشخص المتكلم الجمع ماكو فرق بين ليس هناك فرق بين المذكر والمؤنث عندما يكون هو الفاعل والبقية مفعول يكون شويقة وخ انظر شويقة وإلى شويقة صارت شويقة شويقة المفرد شويقة صارت اسم المفعول للجمع شويقة وخ و الفعل كينونة مصرف في الزمن الحاضر للشخص المتكلم الجمع هو وخ إيوخ شويقة وخ اللخ شويقخ إيوخ تركناك نحن تركنا لك تركناك تركنا أنت تركناك شويقة وخ اللخ تركناك فيكون الصيغة الأخرى شويقخ إيوخ شويقة وخ إله شويقه أو شويقه إيوخ شويقة وخ إلا شويقه أو شويقه إيوخ شويقة وخ اللوخن تركناكم شويقوخن إيوخ شويقة وخ اللي تركناهم شويقي إيوخ. عند كون الشخص المخاطب الجمع سواء مذكر مؤنث ما في فرق فاعل والبقية مفعول يكون شويقة أنتم لأن شويقة اللي تركتم لي تركتم أنا شويقة اللي تركتموني شويقيتن تركتموني شويقي شويقي إيتن شويقة إلا شويقه أو شويقه إيتن شويقة إلا شويقه أو شويقه إيتن شويقة إلا شويقا إيتن شويقة إلي تركتموهم شويقي إيتن. عند كون الشخص الغائب الجمع المذكر والمؤنث فاعل والبقية مفعول به هم يعني شويقينا هم شويقينا اللي
شويقينا. شويقينا شويقينا، فندمجها يصير شويقينا. لما نلفظها نقراها شويقينا. شويقينا اللخ شويقخينا. شويقخينا. شويقينا اللخ شويقخينا. تركوكي. شويقينا اللي تركوه شويقه أو شويقهينا. شويقينا إله شويقه أو شويقه إينا. شويقينا إلخ إلن عفوا نحن تركونا. شويقنينا تركونا. شويقنا اللوخم تركوكم. شويقوخنينا. شويقنا اللي تركوهم شويقينا. هذا الصيغتين معا لهذا الماضي التام. أما الماضي البعيد مع الماضي البعيد فيكون، وهو الأخير هذا ماضي كان ماضي غير المحدد. الماضي البعيد أو رقيقة remote past، فهو يشير إلى فعل وقع في وقت بعيد من الزمن الماضي، ويصاغ من الماضي غير المحدد الذي تكلمنا عنه بزيادة و عليه، أي كتيوين و كتيوين كان هذا الماضي غير محدد. أما الماضي بعد فيكون كتيوين و نضيف إليه و. أوكي. من الماضي غير المحدد كتيوين لا كتيوين و، من الماضي غير المحدد كتيوين. وأدناه مثال لثلاثة أنواع من الأفعال. الفعل السالم الثلاثي السالم كاتو كتيوين و كتيوين ماضي غير المحدد. كتيوين و الماضي البعيد. كنت قد كتبت في زمن بعيد. كنت بالعربي بالضبط نستطيع ترجمتها إلى كنت قد تركت. هنا تركت، هنا كنت قد تركت. كتوتين و كنت أنا امرأة قد تركت. كتيوتوا كنت أنت قد تركت. كتوتوا كنت أنت قد تركت. كتيوا هو كان قد ترك. انظر دائما صيغة الشخص الغائب المفرد هي أقصر الصيغ في كل الأزمنة. دائما هي أقصر الصيغ. كتيوا كان قد كتب. كتوتي وكانت قد كتبت. كتيوة وخوة كنا قد كتبنا. كتيوة وكنتم قد كتبتم. كتيوة واو كانوا قد كتبوا. أيضا الجمع الغائب هي صيغة بسيطة، بدل وا تصير واو. كتيوة واو. الثلاثي المعتل هاوي ويا ونوا. ويا هو اسم المفعول لهاوي، ويا ونوا. كنت قد صرت. كنت قد أصبحت ملكا. كنت قد أصبحت رئيسا. كنت قد أصبحت معلما. كنت قد أصبحت سائقا وما إلى ذلك. ويت ونوا كنت أنا امرأة مؤنثة قد أصبحت أو صرت. ويت وتوا كنت ويا وتوا كنت قد أصبحت. ويت وتوا كنتي قد أصبحت. ويا وكان قد صار أو أصبح. ويت وكانت قد صارت. ويا وخوة كنا قد صرنا. كنا قد صرنا. ويا تنوى كنتم قد صرتم. ويا وكانوا قد صاروا. رباعي همزم همزم ونوى كنت قد تكلمت. همزمتي ونوى أنا مؤنثة كنت قد تكلمت. همزم وتوى كنت قد تكلمت. همزمتي وتوى كنتي قد تكلمت. همزم وكان قد تكلم. همزمتي وكانت قد تكلمت.
هم زمة وأخوة كنا قد تكلمنا، هم زمة وكنتم قد تكلمتم، هم زمة واو كانوا قد تكلموا. وبهذا تنتهي تصريف الفعل الماضي بأنواعه الستة. وهنا لتسهيل عليكم عملت جدول بجميع هذه أنواع الماضي وبجميع أنواع الفعل الثلاثي والرباعي سواء سالم أو المعتل. هذا الجدول سيساعدكم جدا، جدول عن تصريف الأفعال في جميع أنواع الزمن الماضي. لو خال سرعافة سؤران بكل بصلة زونة ضعور. أوكي. فيما يلي أكتب تصريفات الفعل في جميع أنواع الزمن الماضي آخذا فعلا واحدا من كل نوع من الأفعال يعني، ومعطيا مثالا لتصريفه. فالماضي غير التام عيادايا أخذنا ثلاثي سالم، أخذنا مثال فعل بارش فيكون كيبرشنوة، ماضي غير التام كيبرشنوة. المستمر يكون كي ببراشة ونوا. بالبسيط أو المحدد يكون برشلي. في الماضي التام يكون قد ما يكون برشوالي. ماضي غير المحدد لم تخمة يكون بريشيون. البعيد ماضي البعيد حقيقة يكون بريشيون. وبقية الأشخاص أيضا عندكم هذا الجدول يساعدكم كثيرا. وأيضا الفعل الثاني ثلاثي معتل الأول أخذت مثال آمر، فعل آمر يقول. بارش طبعا كما قلنا سابقا مرارا عديدة، يفصل أو يميز يفرز. آمر يقول كي أمرنوة الماضي غير التام كي أمرنوة. بماريونوا المستمر ماضي المستمر. مري الماضي البسيط أو المحدد. مروالي الماضي التام مروالي. ميريون ماضي غير المحدد لم تخمة. ميريونوا الماضي البعيد يعني كأمرنوا كنت أقول. بماريونوا كنت هنا كأمرنوا بالعربي ما كنت أقول. بماريونوا أيضا يكون كنت قائلا عندما حدث شيء آخر. عندما أتيت أنا كنت أقول هكذا كذا كذا. كما قلنا طبعا في المستمر هو continuous past continuous. I was saying بالإنجليزي. بالعربي ما في فرق بين الاثنين. هنا I was saying I have said. طبعا لكل لغة لها صيغ خاصة للفعل. فالماضي البسيط أو المحدد مري كأمرنوا. الحاضر غير المحدد أو الحاضر غير تام قصدي كأمرنوا. بماريونوا المستمر. مري البسيط المحدد. مروالي التام مروالي. ميريون غير المحدد لم تخمة. ميريونوا البعيد. وأيضا للثلاثي المعتل الوسط قائم كي قيمنوا بقيامونوا قملي قموالي قيمون قيمونوا. وللمعتل الآخر شاتي فعل شاتي يشرب كي شاتنوا بشتايونوا شتيلي شتيوالي شتيون شتيونوا. ولبقية الأشخاص. من ثلاثي معتل الأول والوسط يائر الفعل الوحيد الفريد كي يارنوا بيارونوا يري يروالي يراونوا يرون يرونوا. ولبقية الأشخاص.
ثلاثي معتل الأول والآخر، مثال يامي معتل الأول والآخر. كيامنوا معناه يحلف أو يقسم. كيامنوا بمايونوا بمايونوا ميلي ميوالي يميونوا وإلى آخره. من ثلاثي معتل الوسط والأخير خايه يعيش يحيى. كي خاينوا بخايونوا خيلي خيوالي خيونوا. رباعي سالم قشمن. رباعي سالم فعل قشمن معناه يجسم قشمن. كي قشمننوا قشمونوا قشمني قشمنوالي قشمنون قشمنونوا وإلى آخره. رباعي معتل الأول أخر، مثال أخر. كي أخرنوا أخورونوا أخري أخروالي أخرون أخرونوا. رباعي معتل الثاني هيمن يؤمن. كي هيمننوا هيمونونوا هيمني هيمنوالي هيمنون هيمنونوا. رباعي معتل الثالث، مثال مزيد يزيد. كي مزيد دنوا كي مزيود ونوا مزيد لي مزيد والي مزيد دون مزيد دونوا. رباعي معتل الرابع ألد يعني يكذب أو يكذب على يكذب أو يخدع، حتى تجي معنى يخدع. كي ألدنوا ألدوية منوا ألدالي ألدوالي ألدية ونوا. رباعي معتل الأول والأخير فعل أوي يوافق يطابق. كي أونوا أوية ونوا أويلي أويوالي أوية ونوا. والميم له، لأنه هذا كما ترون هو شكل ثلاثة حروف ظاهرة، ولكن لأنه مفتوح الأول فهو الحرف الثاني كما قلنا مرارا، لكن أكرر أيضا للتذكير الحرف الثاني هو مضاعف، هو حرفين، لذلك يعتبر رباعي. وقلنا الميمي هذا النوع من الأفعال له شكل آخر أكثر ليونة ونعومة، هو الميمي بإدخال الميم وبدلا الفتحة تصير سقافة بتاخيس سقافة، لذلك لا يضاعف أو يشدد الحرف الذي بعده، فيكون من مآوي من أوي يصير مآوي. كي مآون مآوية ونوا مؤويلي مؤويوالي مؤوية ونوا. أوكي، بهذا ينتهي الماضي كله. والآن لنا وقت نذهب إلى الزمن الآخر الأخير وهو زمن المستقبل. رأينا الزمن الحاضر بكلتا نوعيه الاعتيادي والمستمر، والزمن الماضي بستة أنواعه. والآن زمن المستقبل زون الضعتت future tense، ويشير إلى فعل سيقع في وقت لاحق أي في المستقبل، وهو على نوعين. النوع الأول وله صيغة الفعل الحاضر البسيط، الحاضر البسيط مع اختلاف واحد، ألا وهو استبدال كلمة كي استبدال كلمة كي، خلي أشرها أحسن، كلمة كي بكلمة بد. هذا مهم، كلمة بد. كلمة كي التي تسبقه بكلمة بد، أو حرف ب فقط مختصرة، ب ملصوقا ببدايته. هذه طبعا كلمة هي فلا تلصق، ولكن تكتب مفصولة قبل الفعل. أما إذا اكتفينا بالصيغة المختصرة ب فقط باء،
فتكون ملصوقة في بداية الفعل. أدنى أمثلة على تصريف 3 مجموعات من الفعل في هذا الزمن. نفس الشيء نأخذ فعل كاتو كمثال للثلاثي السالم. بتكتون، تتذكرون في الزمن الحاضر البسيط اللي نستعمل كي كنا نقول كي كتون، فالفرق فقط هو بين كي وبه. كي بتكتون تصير مستقبل، كي كتون أنا أكتب حاليا، أكتب مرات عديدة، أو أكتب الآن، غير محدد هو. بتكتون سأكتب، سوف أكتب، أو الصيغة المبسطة حتى بالعربي في سأكتب، سوف أكتب، هذه بتكتون. سأكتب بكتون، الباء فقط، مثل ما بالعربي سوف فقط الساء تؤخذ. انظروا كيف أنه هناك تشابه بين العربي والآشوري في هذه الجزئية. بتكتون أو بكتون. بتكتون أنا مؤنثة سأكتب، سوف أكتب. بتكتوت سوف تكتب، أو بكتوت ستكتب. نفس الشيء هذه نستطيع أن نطبقها على كل الأشخاص. هذه بتكتوت أنت ستكتب، سوف تكتبين. بتكاتو سوف يكتب، بتكتوت سوف تكتب هي. بتكتوخ سوف نكتب، بتكتويتون سوف تكتبون، بتكتوي سوف يكتبون. ثلاثي المعتل هاوي، بتهاون بهاون الصيغة المختصرة. بتهوين سوف أكون، يعني سوف أصبح، سأصبح. بتهوين سوف أصبح أنا بنت مؤنثة، بهوين سأصبح. بتهاوت سوف تصبح، بتهويت سوف تصبحين. بتهاوي سوف يصبح، بتهوية سوف تصبح هي. بتهاوخ سوف نصبح، بتهاويتون سوف تصبحون، بتهاوي سوف تصبحون أو تكونون. الرباعي السالم همزم، بتهمزم من أو بهمزم من، سوف أتكلم سأتكلم. بتهمزم من أنا مؤنثة، بتهمزمت أنت، بتهمزمت أنتي، بتهمزم هو، بتهمزم ما هي، بتهمزمخ نحن، بتهمزميتن أنتم، بتهمزميهم. فنفس الشيء بدل كي لو تراجعون الحاضر البسيط، حاضر البسيط سوف تجدون كيها كاتو، كي همزم، كي همزم، كي همزميتن، وبدل كي بت أو ب واحدة. النوع الثاني قلنا للمستقبل هو يكون بإضافة كلمة و على النوع الأول، يعني بتكتون نضيف عليها و ستصير بتكتون و. أوكي. لجميع عدد الشخص الغائب الجمع حيث نستعمل واو من بدل و كما قلنا في الماضي. فهل تلاحظون أنه تكون صيغة الماضي هذا النوع هو كأنه الماضي في المستقبل أو المستقبل في الماضي. لذلك يجدر بنا، أقول يجدر بالذكر، أن هذا النوع من المستقبل يستعمل فقط في الجملة الشرطية، فقط في الجملة الشرطية بادغام نوايا conditional sentence كما سترى في الفصل العاشر. راح نشوف الجمل الشرطية. أدناه نقدم 3 أمثلة على هذا التصريف، تصريف النوع الثاني. بتكتون و بدل بتكتون كان بتكتون النوع الأول، الثاني بتكتون و. كنت سأكتب، حتى بالعربي هناك هذه كنت سأكتب يعني شرطية. لو أنت قلت لي كنت سأكتب، لو أو إذا شرط. إن أمرت لي بتكتون و، بتكتون و بتكتوت و، وجميعها نفس الشيء كما هناك بزيادة فقط و، وبالشخص الغائب الجمع واو بدل و هي علامة الجمع. أوكي. بهذا نكون قد انتهينا من الزمن المستقبل. أيضا هنا نأتي إلى
فقرة أخرى جديدة: الأفعال الشاذة. لا توجد لغة ما فيها أفعال شاذة بجانب الأفعال القياسية. في بعض اللغات هناك كثير من الأمثال الشاذة. في لغتنا الآشورية المعاصرة هناك عدد قليل بأصابع اليد الواحدة من الأفعال الشاذة. صغران شنيزة irregular verbs. كل فعل لا يتبع القاعدة في فرع أو أكثر من فروع مجموعته عند الاشتقاق يعتبر فعلا شاذا. ما هي الأفعال الشاذة؟ هي الأفعال التي لا تتبع القاعدة عندما نشتق، نعمل عملية ندخل عليها الاشتقاق، ما تتبع، وسوف نرى. في اللغة الآشورية المعاصرة هناك أفعال قليلة جدا من هذا النوع، وهي فقط هي: آزل، آته، راخش، ياه، ويول. يعني يذهب، يأتي، يمشي، يعطي ويعطي. اثنينهم معناه يعطي، هذه بالصيغة القديمة آرامية، هذه بالصيغة الحديثة، ونستعملهم كلاهما. هذه نستعملها أكثر على يهب، بمعنى يهب. شوف، هما مرادفات كمثل العربي يعطي أو يهب أو يمنح، ومرادفات بالعربية أيضا. هنا ياهو أو يهول هي مرادفات لليعطي، يمنح، يهب. وهنا أمثلة لها، وحتى تجد هذه أيضا في الفصل 12 اللوح 10. الجذر آزل اسم الفعل، هاي اشتقاق. قلنا في الاشتقاق يكون شاذ، يكون ما يتبع. سنرى كيف هو في أي من الاشتقاقات لا يتبع. آزل، زال، زلت، إلى هنا يتبع فقط لأنه معتل الأول، فيتبع قاعدة المعتل الأول. أزانا هنا لا يتبع. أزال، أزانا هنا لا يتبع، لأن هذه لمد ليست من الحروف المعلولة لكي ما يدخل عليها تغيير لا تلفظ، لكن لكونه شاذ فيدخل عليه هذا التغيير في هذه الجزئية في اسم الفاعل. زيلا هنا هذا هنا قياسي، هنا غير قياسي، شاذ. زل، زي، حتى لام ما نذكرها، زي أو زيم في صيغة الأمر للمفرد وللجمع سيمون. لأنه شاذ حتى أنه هناك له صيغة أخرى هذا الأمر، يكون سي أو سيمون، سي أو سيمون بدل زي، زيمون، زيمون. فشاذ كثير في، خاصة فيها صيغة الأمر وفي اسم الفاعل. أوكي. الجذر الثاني أو الفعل الثاني الشاذ هو آته، يأتي. تايا هنا غير شاذ. تيتا غير شاذ. آتايا غير شاذ. آتويا غير شاذ. أتيانا هو غير شاذ. اتيا أو تيا غير شاذ أيضا. تا، تيمون هنا يشذ. تا، تيمون هنا يشذ. فقلنا لا يتبع القاعدة في فرع أو أكثر. هنا في هذا الفرع، فرع صيغة الأمر. فعل يهول أو ياهو قبل الآرامي. هاوى، انظروا، هاوى، هوتا، يهاوى، يهوى، يهوانا، يهوى. هل، انظروا، باء التي ليست من الحروف المعلولة هنا تسقط عن اللفظ. الحروف العلة مفهومة، هذه لها قاعدة، لكن هنا ليست هناك قاعدة، فلذلك شواذ هذا. هل، أوكي. والمرادف الآخر ليعطي، يمنح، يهب. يهول، يهول، يهولتا، يهوانا، هنا شواذ. حتى سقطت، ليس فقط وقف أبطل لفظها، ولكن سقطت بالكامل، يهوانا صار. فهنا الشواذ الكبير. يهوى غير شاذ. هل أيضا، شوفوا مثل الآخر، هل أيضا شاذ. راخش، يمشي. خاشا، شوفوا من هنا يبدأ الشواذ.
الريش ليست حرف علة لكي حتى يدخل عليها تأغير، هي حرف كامل سالم، لكن لأنه شواذ يبطل لفظها ليس كتابتها. خاشة نقول، راخش ما نقول خاشة، خشتة، راخاشة هنا تصير أيضا قياسية، راخوشة، رخشانة، وهنا يكون خيشة من جديد تشث، خوش تشث، خوش تشث. ها هي الأمثلة، الأفعال الخمسة هي 2 3 4 5 بالضبط، بأصابع، عدد أصابع اليد الواحدة. هناك أيضا نوع آخر من الأفعال الغير القياسية، وهي أفعال الناقصة، هذه ناقصة أفعال، فلهذا نميزها عن الأفعال، نفصلها عن الأفعال الشاذة. أفعال ناقصة سعران باصورة incomplete verbs هي الأفعال التي ليس لها فروع أصلا، ليس لها فروع، ليست لا فقط فروعها شاذة، إنما ليست لها فروع ولا صيغ، يعني صيغة المجهول والمعلوم وصيغة الأمر، وتصريفها يكون غير كامل، حتى تصريفها غير كامل، يعني هي من جميع النواحي غير تمام، يعني مريضة بالمرة، هذا نسميها ناقصة الفروع، الاشتقاقات، ناقصة في وغير قياسية في التصريف. وفي لغتنا الآشورية المعاصرة هناك 3 أفعال فقط من هذا النوع، وهي فعل الكينونة، وهذا رأيناه، ورأينا أنها كان شاذا، وكان له أيضا في تصريفه هناك له فقط تصريفين، وتصريفه أيضا شاذ. فعل الكينونة سعران إيلة، جذره إيلة. وفعل التملك سعرانة قنيانة إيت. وفعل الوجوب سعرانة دواليتا والي. أولا فعل الكينونة له فقط تصريفان، تصريف واحد في الزمن الحاضر وآخر في الزمن الماضي، وليس له تصريف في المستقبل، وما عنده فروع، يعني إيلة ما عنده اسم الفعل، اسم الفاعل، اسم المفعول، وصيغة الأمر، ما له، فيكون تصريفان فقط كما قلنا، لكن عيدة أيضا لأنه في هذا المجال. شخص أنا إيون، انظروا أين إيلي وأين إيون، ليست علاقة. أيضا بالإنجليزية verb to be، لكن I am و you are، لا علاقة بين الجذر وبين التصريف. إيون في الحاضر، إيون وفي الماضي، أنا أكون أو أنا هو، إيون وأنا هو في الماضي كنت. أنا إيون إيون حاضر مؤنث، أنا المؤنثة، إيون حاضر، إيوت كنت، إيوت وكن، أكون تكونين كنت. هاو إيلي هو نفس هنا فقط قياسي، لأنه يتبع القاعدة أنه صيغة الجذر هي نفس صيغة الشخص الغائب المذكر المفرد. إيلي هاو إيلي، إيوة، انظروا في الزمن الماضي كيف يصير إيوة. هاي هي إيلا، هي تكون إيوة أيضا مثل المذكر بالماضي كانت. أخنا إيوخ، إيوخوة، أختن أنتم، إيتن إيتنوة، آني إينا أو إيلي إيوة. أوكي. ثاني فعل تملك له أيضا تصريفان، أحدهما للزمن الحاضر والآخر للماضي، إذ ليس له تصريف في المستقبل، وكما يلي طبعا it تملك هو it قلنا مع عددهم تملك it، فتصريفه يكون بالحاضر اتلي أنا،
اتوالي أنا في الماضي، اتلخ أنت، ما كتبت أيضا أنا المؤنث لأن نفس الشيء، اتلخ أنت، اتوالخ أنت، اتلخ أنتي، اتوالخ، اتله هو، اتواله، اتله هي، اتواله، اتلن نحن، اتوالا، اتلوخن أنتم، اتوالوخن، كان لكم، لكم الآن كان لكم، أو تملكون، كنتم تملكون. آني اتوال أو اتوالي في الماضي، اتوال عفوا، آني اتل أو اتلي في الماضي يكون اتوال أو اتوالي. والفعل الثالث فعل الوجوب الذي هو والي، فيكون تصريفه هكذا، له ثلاثة تصريفات. الاثنين الماضيين تصريفين كان، هذا له ثلاث تصريفات، واحدة للحاضر والأخرى للماضي والثالثة للمستقبل، له في المستقبل نوع واحد. أنا واليلي الآن، أنا يجب علي الآن، والي كان يجب علي، بدواليلي سوف يكون علي، آت واليلخ أنت يجب عليك، كان يجب عليك، سوف يجب عليك. أنت واليلخ يجب عليك، واليوالخ كان يجب عليك، بدواليلخ سوف يجب عليك. هو واليله يجب عليه، واليوالخ كان يجب عليه، بدواليله سوف يجب عليه. هاي واليله يجب عليها، واليواله كان يجب عليها، بدواليله سوف يجب عليه. نحن وليلا يجب علينا، كان يجب علينا، سوف يجب علينا. أخت أنتم، وليوالوخ يجب، وليوالوخن، وليوالوخ وليلوخن، وليوالوخن، بدواليلوخن. آني هم واليل يجب عليهم، وليوال يجب، كان يجب عليهم، بدواليل سوف يجب علينا، أو واليلي واليلي ولا. أوكي. بهذا نكون أحبائي المتابعين قد وصلنا إلى نهاية الفعل، فصل الفعل انتهينا منه ورأينا كل ما يختص بالفعل. أترككم هنا على أمل اللقاء بكم في الحلقة القادمة التي فيها سوف نتحدث عن عنصر آخر من عناصر الكلام، ألا وهو الظرف أو الظروف. إلى ذلك الحين أستودعكم الله، متمنيا لكم أوقاتا هانية. مرحبا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة، في هذه الحلقة الجديدة التي نتحدث فيها عن عنصر آخر من عناصر الكلام، ألا وهو الظرف، الملتة، adverb. الظرف كلمة غير متغيرة لا جنس لها ولا عدد. الظرف يأتي مع الفعل للتعريف عنه أكثر عن الفعل. الظرف يختلف عن حرف الجر من حيث أن الأول يأتي مع الفعل ويشير إليه، بينما الثاني يأتي مع الاسم ويشير إليه. والظرف يختلف عن أدوات الربط حيث أنه لا يقوم بربط كلمتين أو جملتين مع بعضهما كما تفعل هذه، أي أدوات الربط. هناك عدة أنواع من الظروف استنادا إلى نوعية المعلومات التي تقدمها لنا عن الفعل، وهي ظرف الزمان، ظرف المكان، ظرف الكمية، ظرف الاستفهام، ظرف التأكيد، ظرف النفي، ظرف التمني، ظرف الارتياب، ظرف المقارنة، وظرف الحال.
وتنقسم هذه الظروف إلى قسمين: بسيطة وهي الأصلية، ومركبة وهي التي تصاغ من الاسم أو الصفة كما سنرى لاحقا. نأتي إلى القسم الأول أي الظروف البسيطة، الملة بشيطة، وكلمة الملة هي جمع لكلمة الملتة لأنها باللغة القديمة. كما قلنا أعلاه فإن الظروف البسيطة هي الأصلية، وهي أنواع كثيرة بالنظر إلى نوعية التعريف الذي تقدمه عن الفعل، وهي الآتية: أولا ظرف الزمان، الملتة زونة. هنا أقدم مثالا لكثير من هذه الظروف، ظروف الزمان، مع تقديم مثال على استعمالها في الجملة وعن معناها باللغة العربية وباللغة الإنجليزية. أولا آدية، آدية مطيلة آشر البيت، ومعناها الآن now. قمت، آشر قمت مصليلة وخرطة دمخلة أولا first. قدمت كآزي إسكولاي المدرشة صباحا morning. كاوترة كدائر شاؤل من مدرشته أي ظهرا midday. برمشة بتآتي جيورجس من كورة، وكورة معناها محل الحدادة، أي تعني برمشة مساء in the evening. بليلة الطيرة بليلة كبرخي، وهكذا بقية الظروف التي تشير إلى زمن وقوع الفعل، إلى زمن حدوث الفعل، وهناك الكثير: هلا، هيش، خرتم، قام، انبار، تمال، أديوم، تمل، قدمة، جلدة، هماشة، آلم، متوم، هيجا، خريشة، مناقستن، ميشلتانة، وكليهما نفس المعنى، هذه بالحديث وهذه أيضا بالآرامي، ونستعملها أيضا في الكتابة. هججة أو تشوجة بنفس المعنى. دايموتا دائما على الدوام. بتبقوا صدفة at random. بيلزو داود كأخذ بيلزو بالعجلة in a hurry، وهكذا. والقسم الثاني أو النوع الثاني من الظروف البسيطة هو ظرف المكان، الملتدوكة، وهو يعطينا شرحا عن مكان حدوث الفعل، مثل تاما دوكت اتمية تاما كجامي طير. هناك هو المكان الذي فيه الماء، هناك تجتمع الطيور. أخا قوملة خبلاشة خلانة، هنا here. لخة طيرة كلهم كئات لخة إلى هنا. شوفوا الفرق بين أخا ولخة. هو هنا عندما يتحدث عن المكان، مكان الحدوث التي نحن فيه. أما لخة فإلى هنا، هناك تستعمل مع الأفعال التي تشير إلى حركة. إلى هنا، من هنا. مخة لخة إلى هنا، مخة من هنا. okay. وأخة هنا. ألل قسم يقولون ألل. نشرة براخل ألل منطورة فوق above. التخ
ها وقاريرك صالة التخ تحت دام جواي باب اختيبه الجواي داخل inside الجواي اسكولاي ورون الجواي مقم ملباني هنا أيضا إلى الداخل ودر بيت تحت نقطة كبيرة بيت ملينة سرجستيفل ودر جوجنت خارج الودر بقيت أهواني كبلطي الودر إلى الخارج اليمينة طاوة بتكالي اليمين دمارا على يمين لليمين رايت السمالة جو إنجلند كطاري السمالة يسار بيت وهكذا قماي باراي القامة الأبارة رخقة قربة الدبنة أوكي. النوع الثالث ظرف الكمية ومن اسم طبعا من اسم هذه الظروف نحن نفهم إلى ماذا تشير فتشير إلى كمية الفعل الملتة كنايوتا رابع لو قرابة بشتاير أنه فعل الشرب هو كثير لو قرابة بشتاير كثيرا too much خدشة هيمنان شارير خدشينا قليلا few خكمة غزيلي خكمة ناشن أخراي أديوم بعض صم زودة قم يرد لي زودة من شختي أكثر more than أكثر من باصورة مرقش قل باصورة من هاقه أقل less مدري نكتبها هكذا أو هكذا أصلها هو هذا ولكن ممكن أن نكتبها أيضا كذا هكذا وليس آخر مدري وتقرأ نفس الشيء مدري لأن النون تبطل لفظها وأيضا ريش هي أصلها من دريش يعني من جديد يعني مرة أخرى بالضبط من جديد مرة أخرى again مدري درغ الأضطخ قاميتها مدري درغ الأضطخ قاميتها هل رجعت إلى عادتك القديمة من جديد هل رجعت من جديد إلى عادتك القديمة أوكي وهكذا ظرف الاستفهام الملتة شو أهلا يعطي معنى الاستفهام للفعل أو عمل أو استفهام للفعل وظيفة الاستفهام قامودي لا تكتبوا لغل درسخ لماذا واي قامو طشل إيران قامودي وقامو نفس المعنى هذه هي هذه مجدومة كما قلنا أيضا حتى في فصل عن الضمار عفوا قاموا طشلا إيران لماذا واي داخي كآزة المدرشة كيف هاو إيمن طيلوخ البيت متى وين أيك كيف الخد أين where ظرف الإثبات والنفي الملتة سايوموتا وتسروتا هم بيت أيضا هي آتت قدم أمن شوقة هي بتآتن نعم يس دخ ليه أخلط أمن دخ أخلن بلا يس شوف نعم وبلا نعم هي للإجابة على جملة مثبتة على سؤال إثباتي سؤال خبري وبلا على سؤال نفي عندما نريد أن نثبت سؤال منفي
حتى بالعربية نستعمل بلى، ولو كثير نستعمل نعم فغلط، بلى. ونستعمل دخ لا هي، لا أخلط أما دخ أخلا. حتى في الألماني هو دخ، هو يشبه هذا دخ، ما يقولون دخ. دلاشيك وكلمة طبعا غريبة عربية. شميرم دلاشيك رابا شابرتلا، بدون شك without doubt. دلابوشخ، وهذا هو الأصلي، معنى الأصلي لهذا باللغة الأصلية القديمة العربية. دلابوشخ، دلابوشخ طورة هملايا رابا راميل، بدون شك without، نفس المعنى. ختت أرامية أيضا، ختت إلى غزاتا أديوم الطالطة جوتا، يعني أكيد هي مشاهدتنا اليوم للعب الكرة، أكيد sure. هلبات وهي غريبة. جناوها هلبات خلطة طبعا of course. من كل بروس، وهي المعنى بالآرامية لنفس المعنى. إن شمرايم قم أكدايوا وأكدايم قم بولايوا، بس شمرايم من كل بروس قم بولايوا. طبعا هذا نوع من سولوجيزم يسموه بالعلم المنطق. يعني إذا كان السومريين قبل الأكديين والأكديون قبل البابليين، إذن السومريون كانوا بدون من كل بد قبل البابليين. نعم، من كل بد certainly. مسابب، وهي كلمة غريبة عربية، ويقابلها بالنحوي الأشوري مطل. لاقم خازنه مسابب خشكيوة، لأنه because for مطل، لاقم خازنه مطل خشكيوة، نفس المعنى ممكن نستعمل هذه أو هذه، لأنه ساخ لي وخزي طيرة شابيرة قط أبدا never ساخ. نستعملها أيضا اليوم نفس المعنى، وهي كلمة غريبة تركية فارسية. هج نفس المعنى، ساخ أو هج له خزي طيرة شابيرة قط أبدا، نفس المعنى. أبخى ليه ما سبطاء الله يقرأ، لا أحد nobody. لا قيتت بنورد لا يقضي إداتخ. أبلا لا يامت أبلا بريشت قامخ، لا ولا حتى. خاس لي تخشوين جاني أضل من خينة، حاشا لي أن أحسب نفسي أحسن أو أعلى من الآخرين. ظرف التمني والشك، الملتة سكايا وتبوشاخة. طوة برخنوة أخطيرة، ليتا وش. تكلة بنفس المعنى نستعملها أيضا، وهي غريبة طبعا مأخوذة من لغة أخرى. تكلة تخازنوة لساونر، انظروا دائما تجي دلت معها الفعل الذي يليها يأخذ دلت. طود، لهذا قسم يلفظوها طوت أو طوت، هي طوة دبرخنوة. تكلة تخازنوة، لا تكلة تخازنوة، تكلة تخازنوة لساور. قسم حتى يستعملوه مع تاو، تكلة تخازنوة. خزي، وهي غريبة أيضا. خزي لها ونوى إتيا، ليت أيضا نفس المعنى. انظر، ثلاث مرادفات. قومة لا آشر ديوم المدرجة، ربما perhaps. بلكة بابخ أديوم، ربما أيضا perhaps.
كيهوية قدمة كيهوية دلاها وين شغلة ممكن maybe وهي مرادفات كلها وهي طبعا تنم عن الشك يعني لسنا متأكدين في حين طوى وتكلى للتمني ليت يا ريت. ظرف المقارنة الملتة بوخامة أخ صدر خورت لا أختلقة مثل like as عفوا بوش سباي لا أخلط خيوطة أحسن لا أكثر أحسن أنا أخلط هو أكثر صلاحا ممكن وهي المعنى هو في هذه الجملة أحسن ولكن أكثر هي حرفيا أكثر صلاحا أكثر جودة أن لا تأكل الحلاوة. بوش من كل نينوس هوناني لبوش من كل الأكثر most هدخة طبعا هاي مقارنة هذه للمقارنة هي هدخة خلطة هدخة كي بشليلة هكذا هادخ هادغ رامي ودخ أخونخ هكذا أو هدخة لا هدخة كاروبة كذا so much خهادخ آشور خهادخ مريه ليلم صايا هنا مسح هذا الفعل ليلم صايا قائم من شويته كذا آشور كذا مريض هل قد مريض ليلم صايا قائم من شويته لا يستطيع بحيث لا يستطيع القيام من السرير. أوكي. ظرف الحال الملتبط أي كنايوتا يعني أهول سباي سارقون سباي برخاطئ جيد good خربة داود خربة مثل سوء بسوء badly badly بالضبط. أوكي نيخة راديتا رابا نيخة بجواجيلة ببطء slowly راديتا يعني سيارة هذه السيارة تتحرك ببطء أو ببطء تتحرك. قوية شمعون قوية وطرايلة بسرعة قوي quickly شمعون قوية بطرايلة شمعون يسوق بسرعة. مو ضالة يلودم وضالة طاولنا سويا كذا. بالخط ميخائيل تيلة بالخط لوحده alone. زودة يخنى زودة همزوميلة بالزيادة excessively زايد. تمام نيشة تمام بدمايل الآخونة تماما exactly. تشم بيت تشم جورة جدا very. هنا تنتهي بهذا الظروف البسيطة الأصلية. والآن نأتي على الظروف المركبة. الملة مركبة وهي تركب من الاسم أو الصفة سواء الأصلية منها أو النسبية وذلك بإضافة المقطع إيت إليها. كيف نركب هذه الصفات من الاسم أو الصفة لذلك تسمى مركبة نركبها من بإضافة إيت إليها بعد حذف ألب الختام مثل كيانا إيت من الاسم كيانا وهي طبيعة كيانا إيت طبيعيا وراما إيت من الصفة الأصلية راما وشميانا إيت من الصفة النسبية شميانا
وإلى آخره. وفيما يلي بعض الأمثلة: كيانايت مية كجاري من أولو الألتخ. طبعا وهذه الظروف لا نهاية لها. نستطيع أن نركب من كثير، مو جميع، كثير من الأسماء والصفات نركب منها ظروف، مثل الإنجليزي بإضافة لي badly goodly strongly suddenly. أوكي، هي بالضبط تقابل الإنجليزي. وبالعربي بالتنوين: طبيعيا، إنسانيا، اجتماعيا. طبيعة طبيعيا، إنسان إنسانيا، اجتماعي اجتماعيا. أوكي. ناشئيتهم زمل مارا بإنجاليون، إنسانيا humanly. إنسانيا تكلم الرب ربنا في الإنجيل. شوتا بائيت سبايلتها وخشوتا بائيت صير بأوضة. من الجيد أن نكون مرتبطين ببعضنا اجتماعيا، أو أن نكون اجتماعيا مرتبطين ببعضنا اجتماعيا socially. يومائيت أربلينا يومائيت كم صلي صلوتا يوميا. لماذا لم أكتبها؟ لا، كيف انمسحت بالأعراب. يوميا. متومائيت أختي ألهم تومائيت إله أزليا eternally. فقط الله هو أزلي هو. المينائيت مريم بيشان أبديا. شوف، هناك نحن بالعربية وأيضا بالأشورية هناك فرق بين الأزلي والأبدي. الأزلي طبعا نحن باللاهوت هكذا نفهمها. الأزلي معناه ما ليس له بداية، أما الأبدي تومائيت ما ليس له نهاية. فالله أزلي وأبدي أيضا كما نفهم بالإيمان أو بالفلسفة. أما بالإنجليزي وكثير من اللغات الأوروبية وكلها لا يفرقون بين هذا وهذا. فللكلتا الحالتين سواء بدون بداية أو بدون نهاية يسموه eternally. رخمانائيت بسم لمارا أين تسميه بالرحمة mercifully. أمينائيت يلودة. أمينائيت كهاب بخايا دائما always. زونانائيت كخيه برناشة الأرأة وقتيا. شوفوا كلها ترمز إلى الفعل وليس للاسم، وتعطينا معلومات عن الاسم سواء كان وقتي أو أبدي أو أزلي أو دائمي أو يومي. وقوع الفعل، حدوث الفعل، كان يوميا، كان أزليا، كان دائميا. أوكي. وهذا الذي يميزها عن أدوات الربط وعن حروف الجر. كالشيرائيت داود كالشيرائيت كما كمل الشولة بنشاط. اكتب لي داود بنشاط يكمل عمله. بريشائيت هرمس بريشائيت قاتق كما غب خصوصا especially. هرمس خصوصا لك يحبك أنت. كنائيت ألا بالدان الألم كنائيت بالعدالة rightly. الله سيدين العالم بالعدل. خميمائيت آشور خميمائيت قبل للألخ بحرارة warmly. آشور استقبل ضيوفه بحرارة. طوائيت سرغون طوائيت كبالخ بصلاح kindly. سرغون يعمل بصلاح. بيشائيت داود بيشائيت هنزم لباسخ بسوء badly. داود تكلم عنك بسوء وإلى آخره. كما قلت نستطيع أن نصيغ هذه من هذا النوع من الظروف من كثير من الأسماء والصفات، سواء كانت صفة أصلية أو صفة نسبية
بأنواعها المختلفة. أوكي. فلا تقريبا نهاية لها، كثيرة جدا لا حدود لها. هنا أقف لكي لا أطيل زائد. بهذا نكون قد انتهينا من هذا الفصل ومن هذا العنصر من عناصر الكلام، ألا وهو الظرف. ألقاكم في الحلقة القادمة، وإلى ذلك الحين أستودعكم الله وأتمنى لكم أوقاتا هانئة. مرحبا بكم أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في هذه الحلقة سنتحدث عن العنصرين الأخيرين من عناصر الكلام، ألا وهما حروف الجر وأدوات الربط. أولا حروف الجر، قديمة السيامة prepositions. حروف الجر هي عبارة عن حرف أو كلمة غير متغيرة توضع قبل الاسم أو الضمير الشخصي المتصل أو حرف آخر لإقامة علاقة بينها وبين الفعل الذي يسبقها بهدف التعريف عنها بصورة أكبر، يعني عن الاسم أو الضمير أو الحرف الآخر. هذه الحروف هذه الحروف لا تتحد مع الأفعال ولا تدل عليها، وبهذا تختلف عن الظرف أو الظروف كما رأينا سابقا في الحلقة السابقة، ولا تقوم بربط كلمتين أو جملتين ببعضهما، وبهذا تختلف عن أدوات الربط كما أشرنا سابقا أيضا وكما سنرى في لاحقا. هنا نعطي قائمة بأحرف الجر في اللغة الآشورية المعاصرة مع أمثلة على استعمالاتها في الجملة. حرف الجر مثال على استعماله في الجملة: أولا مع الاسم، وثانيا مع الضمير الشخصي، وما يقابلها باللغة العربية. الحرف الأول هو بيت أو بي. مثال مع الاسم: شمع بكتابة بقنيا أو بقلامة، بالقلم. شمعون يكتب بالقلم. هنا اتحدت هذه مع الاسم الصريح. فماذا عملت هذه؟ أعطت تعريف أكثر عن الكتابة الفعلي. يكتب ماذا أو بأي شيء؟ يكتب بالقلم. شمعون يكتب بالقلم. فنورت أو عرفت أو وضحت أو شرحت أكثر عن الفعل. عندما يدخل هذا الحرف على كلمة مبدوءة بأحد الحروف الشفهية، أي بيت ميم ب، يعني التي تخرج من الشفهية، فعندما تأتي هذه قبل كلمة تكون مبدوءة ببيت أو ميم أو ب، هذه حروف الشفهية، فمن الأسهل للنطق استعمال بي بدلا من ب. مثل برناشك آخل بي بومة، بدل أن نقول برناشك آخل بومة صعب شوية بو، لأنه الباء والباء اثنيناتهم شفهية، حروف شفهية، فمن الصعب أن تنطقا معا بدون أي حركة، فلذلك نقول برناشك آخل ببومة. طبعا يقابلها بالعربي حرف الباء، حرف جر باء بي. دلت كتابة للشانيلة. كتابة للشانيلة، هذا كتاب اللغة، كتاب بتاع لغة، كتاب مال لغة. قبلها العربي لام تقريبا، هذا كتاب للغة.
هذه مع الاسم الصريح للشأنة. أما مع الضمير الشخصي المتصل كتابة ديله، هذا كتاب أنا، كتابي، ليس كتاب اللغة، كتابي أنا، أو ديوخيله أو ديخيله أو ديانيله، وبقية الضمائر الشخصية المتصلة. من أو أم أو ميم وحدها. شميرام تيلا من بيته أو بيته. شميرام أتت من البيت، العربي من. مع الضمير شميرام شقلا كتابة مني أو منخ أو منخ أو مني أو منا أو منن أو منوخن أو مني. هنا ذكرت كمثال البقية، ذكرت جميع الضمائر الشخصية لكل الأشخاص. شميرة مشقلة كتابة مني أو منخ أو منخ أو مني أو منا أو منن أو منوخن أو مني. شميرام أخذت كتابا مني أو منك أو منه أو منك أو إلى آخره. أخ، مثل بيتا أخ بيتو خنيلة. بيتا أخ بيتو خنيلة. هنا يجب أن تكون حمراء. أخ بيتو خنيلة. آشور بزماريلة أغدي، أغدي وغدية وإلى آخره. هل بولس لبلخ لبالخ هل خوشيبة. بولس لا يشتغل إلى الأحد. لا تستعمل مع الضمير، لا نستطيع استعمالها مع الضمير، ومعناها بالعربي حتى. بين، مثل العربي بين اتياما جورتا بين أوروبا وأفريقيا. اتياما جورتا بين أوروبا وأفريقيا، يعني هناك بحر كبير بين أوروبا وأفريقيا. اتشخلابة بشن بيني وبينك. هناك فرق بالعمر بيني وبينك، أو بيني وبينك، بيني وبينها إلى آخره. بيت بواسطة معناها. خا شبيلة بشلة بسمة بيت مارن إيشم شيخ. مشلول شفي بواسطة ربنا يسوع المسيح. كتابة بشلة كتيبة بيدي. هذا الكتاب كتب بواسطتي، مني، بي ديوخ أوكي. بوت من أجل. مشيقة مثل بوت برناشة، والبعض يكتبها بوت بالتاء لكن نفس المعنى. مشيقة مثل بوت برناشة، المسيح مات من أجل الإنسان. أنا تيلي بوت ديوخ، أنا أتيت من أجلك، أو ديخ أو دية أو إلى آخره، بقية الضمائر الشخصية. جو في طيرة جو قبسيلة. الطير في القفص. شلامة جاونيلة. السلام فينا، في داخلنا، فينا. جاونيلة فينا، جاوخ فيك، فيكم، فينا، فيهم، فبقية مع بقية الضمائر الشخصية. كس
عنده. غزالي خاققوانا كس أين دمية، رأيت حجلا عند عين الماء. غزالي خاققوانا كس أين دمية. كتاوخ كس ليلة أو كس ليلة أو كس لنيلة أو بقية مع بقية الضمائر الشخصية. يعني كتابك عندي هو، عندي هو، أو عنده عنده عندها بقية مع بقية الضمائر الشخصية. الكس مع لمت، كس مسبوقة بلمت. عند، لكن هذه تستعمل عندما يكون الفعل حركيا، يعني أذهب إلى عند بالعربي يقول إلى، عندنا نحن نقول إلى، ممكن نقول أذهب إلى. آشور خشلة الكس بابو، آشور ذهب إلى عندي أبيه. ممكن العربي نترجمها ترجمة حرفيا نقول إلى عندي أبيه، يعني ممكن تكون هذه إلى عند. قا أو طاء أو له، ثلاثتهم تستعمل من قبل الآثوريين المعاصرين أو الآشوريين المعاصرين. مريم زنا صولة قبرونو نينب. مريم اشترت حذاء لي أو إلى ابنها نينب. وإذا استعملنا الضمير الشخصي نقول مريم زنا صولة قالي لي، قالخ لك، قال له، إلى آخره. مريم زنا صولة طه، إذا استعملنا طه، مريم زنا صولة برونو نينب، يكون مع الضمير طالي، طالخ، طالي، طالا، طالوخن. لا لمت لي بالعربي، إذن لي إلى أو لي. تميمة بزالة للمدرشة، تميمة يذهب إلى المدرسة. أو لالي تميمة ممكن هنا استعملها مع اشترى، لأنه ما ممكن استعمل مع فعل بزالة. يذهب لي، يذهب ممكن يقول يذهب لي. فمريم زن صولة لالي لي، لالخ لك، لالي لالا لالخ. فهذه تستعمل، لكن الأكثرية استعمل هذه الأولى ق. كتابة الباتوريل على كتابة الباتوريل، الكتاب على المنضدة هو. خاكي بمبل اللي حجر وقع علي، اللي الله عليك، الله عليك، وإلى آخره. خد تحت. قاطو توتيلا خد كرسي. القطة جالسة هي تحت الكرسي، ممكن هو تحتي، خوتي، خوته إلى آخره. لوقا كي أزل الشولة خورة نينوس. لوقا مع، يعني لوقا يذهب إلى الشغل مع صديقه نينوس. أو لوقا كي أزل الشولة أمي، إذا استعملنا الضمير الشخصي، أمي، أمخ، أمخ، أمي، أمخ. بار بعده. لوقا كيازل أو عفوا آشور مطيلة بر توما. آشور وصل بعد توما. أو آشور كليلة باري،
إذا استعملنا الضمير. آشور واقف هو بعدي، يعني ورائي. باروخ بارم وبقية الضمائر الشخصية. قم قبله. توما مطيلة قم آشور. توما وصل قبل آشور. توما كليل قامي. توما واقف قبلي. قاموخ قامي قاموخ بقية الضمائر. برقل مقابل. مدرشة برقل بتكري هيلا. مدرسة هنا مقابل المستشفى هي. تميمة كليل برقولي. تميمة واقف مقابلي. وممكن مع بقية ضمائر الشخصية. برقول برقولة برقولا برقولو برقل. هذه ليست هي ميم وليست باء وليست ميم. برقولخ برقولي. درقل ضد. هما شطوت درقل بشترى. دائما الخير ضد الشر هو. داود كليلة درقولي جودوراشا. داود وقف ضدي في المناقشة. أو درقولخ ومع بقية الضمائر الشخصية. أو يا اثنيناتهم نستعملها. أو هي بالآشوري القديم أو الأرامي، ويا مأخوذة من العربية ونستعملها كثيرا. أو مريا مراخم الله. أيها الرب ترحم علي. أو مريم رحم الله. أو يا مريم رحم الله بنفس المعنى. ويستعمل للمنادات. طبعا هذا الحرف للمنادات ولا يأتي مع الضمير. ممكن نستعملها مع الضمير دائما مع الاسم الصريح. مريم. أوه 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 منخ يا موتى. ممكن نستعمل أيضا وأوه، لكن على أكثر أوه منخ يا موتى. منك أيها الموت. يستعمل التشكي ولا يأتي مع الضمير. واي تعني ويل. واي البرناش لبانة. الويل للإنسان المحتال أو المخادع الماكر. ويلي أنا خطايا. ويل لي أنا الخاطئ. ويلخ ويلخ. هذه هي حروف الجر التي نستعملها في اللغة الآشورية المعاصرة. توضيح: أولا، عند دخول أحد هذه الأحرف بدلت لام فقط، هذه من الأحرف الجر فقط، هذه الثلاثة عندما تدخل على كلمة مبدوءة بحرف ساكن فمن الأسهل للنطق إعطاء حركة زلامة طويل لهذا الحرف. مثال: دقيمت بدلا من قيمت صعب النطق، فلذلك نعطي حركة للحرف هذا دقيمت بدلا من قيمت، صعب شوية لأنه ساكنين مع بعضهم. لبرونا بدلا من لبرونا. بشلامة بدلا من بشلامة. ممكن نستعمل بشلامة، نضرب بشلامة كأنه تخرج من الفم كأنها بي ليست باء، إنما هي بي ليست بيت بي. فلذلك قسم من الناس
الذين لا يعرفون الكتابة والقراءة عندما يسمعوها، عندما يريدون أن يكتبوها باللغات الأخرى مثلا، يكتبوها يعني بحروف لغة أخرى مثلا الحروف الإنجليزية، يكتبوها هذه بي بدلا بي، هي بي، لكن تخرج من الفم كذلك عندما لا تكون محركة. لذلك لأجل وضوح النطق نعطي هذا إزلامة لها، بشلامة. هنا لا يكون هناك، ليس هناك مجال للاختلاط أو للسهو. بشلامة تخرج بصورة واضحة وصافية. ثانيا، عند دخول حرفان من حروف الجر على كلمة، فالحرف الأول يبقى ساكن، أما الثاني فيأخذ حركة زلامة طويل. مثال: دبقيمته، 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 دبقيمته. بشلامة، دبشلامة، دبشليوته، دبشليوته. دبقيمته، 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 يعني بالقيامة. دبشليوته، دبشليوته، بالهدوء. الفصل التاسع: أدوات الربط. انتهينا من أدوات الجر، من حروف الجر، نأتي إلى أدوات الربط الساري conjunctions. أدوات الربط هي عبارة عن حرف أو كلمة غير متغيرة تستعمل لربط كلمتين أو جملتين مع بعضهما. أداة الربط لا تعرف عن الفعل مثل ما يفعل الظرف، أو ولا عن الاسم أو الضمير مثل ما يفعل حرف الجر، بهذا تختلف عنه. نستطيع أن نعرفها من هذه الخصائص. فيما يلي أدوات الربط الموجودة في اللغة الآشورية المعاصرة مع أمثلة على استعمالها في الجملة. الأداة استعمالها في الجملة مقابلها بالعربي: دلت، سرغون بلوتلد آزل المدرسة. انظر، دلت ممكن تكون حرف جر إذا أتى بعدها اسم، وممكن تكون حرف أداة ربط إذا أتى بعدها فعل أو جملة. هنا دال تربط بين هاتين الجملتين وتعطي سبب. الجملة الثانية هي سبب للجملة الأولى. سرغون خرج ليذهب للمدرسة، أيضا بالعربي لكي يذهب، لكي يذهب. سرغون بلوتلت آزل المدرسة. هنا تلعب، تؤدي وظيفة الربط وليست وظيفة الجر، فهي أداة ربط وليس حرف جر. واو، ملبانا ور صدرة ودريل شلامة التلميذ. المعلم دخل الصف وسلم على التلاميذ، وربطت الجملتين. دخول المعلم للصف وتسليمه على التلاميذ. إن إذا بابي بتكارب إن لا آتيتن كسلا أديم. أبي سيغضب إن لم تأتوا، أو إذا أو إن لم تأتوا عندنا اليوم. وهي طبعا تستعمل للشرط أيضا، ولكن تربط جملتين وتؤدي عمل الشرط. إذا إن، وإن حتى بالعربي إن ممكن إن وإذا. إينا لكن زلي الكس لوقا، إينا لاقم خازن. ذهبت عند لوقا لكن لم أراه. أب دو أيضا دومارا زل الشوقة
ببرونة نوبلة أمه. دومارة اسم، زل الشوقة ذهب إلى السوق وأخذ أيضا ابنه معه. انظروا، هذه تأتي قبل الاسم في العربي. نقول دومارة زل الشوق. إذا ما أردنا أن نترجمها حرفيا بالعربي تكون هكذا: دومارة زل الشوقة أيضا ابنه أخذ معه. ولكن بالعربي لا نستطيع أن نترجمها هكذا، لأن كل لغة لها صيغتها. يجب أن نقول دومارة ذهب للسوق وأخذ أو جلب ابنه، وجلب ابنه أيضا معه. أبزة كذلك: طلاية أو يالزورة طلاية مخملاننا أبزة مكشخاننا. الأطفال ماذا نقول بالعربي؟ مخملان يعني يلهون. الأطفال يلهوننا وكذلك يتعبوننا. يعني الأطفال هم يلهوننا وكذلك يتعبوننا. بالعربي هكذا يجب أن نترجمها، لا يمكن أن نترجمها حرفيا. إذا ترجمناها حرفيا تكون هكذا: الأطفال هم لاهين وكذلك هم متعبون. ولكن طبعا ركيكة جملة تأتي ترجمة ركيكة. أبخة لا أحد: كل يسكولاي قريلون إين أبخة لقريلة أخ مريم. جميع الطلبة قرأوا الدرس ولكن لا أحد قرأ مثل مريم. يعني مريم قرأت أحسن من الجميع. حينئذ إيتا تلميذ شوقل مارا رقل. حينئذ ترك التلاميذ ربنا يعني حينئذ ترك التلاميذ المسيح وهربوا. طبعا هذا حدث من الإنجيل، مكتوب في الإنجيل. آبن خليوتا ليلة سبايقة خلمانا آبن دي لباسمتا ولو بالرغم من آبن. الحلاوة أو الحلويات ليست جيدة للصحة بالرغم أو ولو هي طيبة. ليس كذلك؟ الحلويات ليست جيدة للصحة بالرغم من أنها طيبة. إلا أي حبيتة لا قرطيلة إلا بلاءك بليلة. هذه الحبة، حبة الدواء، لا تقرض بل تبلع بلعا. فتقرضها إلا بلاءك بليلة. بوت لي، انظروا بوت أيضا كان حرف جر، لكن هنا سيأتي كأداة ربط. لي عن تمل مريء ونوا بوت آهلاتي للجماعة.
البارحة كنت مريضا لذا أو لذا أكثر لذا لم أأتي إلى الاجتماع. جملة أخرى كتاوة إلى بود بلاشة تيولاية تريان، هنا تأتي بمعنى عن. هذا الكتاب هو عن الحرب العالمية الثانية. انظر بود بالعربي ممكن تعطي معنى لي أو لذا وعن أيضا كما نرى في الجملتين. بهاي لأن هاي لا صارت هاي دليلخ شختل ناشم يقرأ أغديوخ لا تشتم أو تسب، لأن لا يليق ذلك برجل محترم مثلك. لا صارت هاي دليلخ شختل ناشم يقرأ أغديوخ. بس إذن تمل مريئة وتوا بس قاموا لا قمضت لي البارحة كنت مريضا، إذن لماذا لم تعلمني؟ هانودين كلمتين وتختصر بها هي نقطتين ودلت وتعني هانودين. كتاوة تعني أي كتاوة تسماني له هانودين الضرمنان. هذا الكتاب للأدوية هو أو للسموم، كتاب السموم أي كتاب الأدوية الدواء، لأن أيضا قبل الأدوية كانت تسمى سموم. هناك سموم مشفية وسموم مميتة، سموم شافية وسموم مميتة. فباللغة الآشورية النحوية سمانة سمانة يعني سموم أو أدوية أيضا، فهي سموم قاتلة أو سموم شافية. هناك الدواء، كما أنه باللغة الإنجليزية دراك ممكن تستعمل كدروك كمخدرات سامة أو مخدرات جيدة. يعني هي عربية الأصل هذه، وتعني أيضا يعني نفس الشيء، يعني ونستعملها أيضا بدلا هانودين. يعني هاو ناشا لا ليلي يعني ليه ماسة همزم. هذا الإنسان أخرس أي يعني أو يعني لا يستطيع الكلام. ممكن أيضا نستعمل هانودين، نقول هاو ناشا أو ناشا ذلك الإنسان أو هذا الإنسان لا ليلة هاو ناشا لا ليلة هانودين ليه ماسة همزم. أيضا ممكن استعملت أنا جملتين مختلفتين بهذه الكلمتين مختلفتين لكن بنفس المعنى مرادفة. بالعربي هو ذا هاي براتتهم زملا باصو تمل هدولتيلة تلك البنت التي تحدثنا عنها البارحة هو ذا قد أتت. هاي براتتهم زملا باصو تمل هادولة تيلة هر مثله راديت دبابي راديت أو أوتوموبيل نستعمل راديت هي أصلية أوتوموبيل بالإنجليزي نستعملها أيضا. هر أغديلة يعني سيارة أبي هي مثل هذه هي مثل هذه أو مثل هذه هي. زي وتأتي بعد الاسم واسم ما
أهشيتا زي ورا من خيّن، تعني أيضا كذلك. هذه السنة أيضا عبرت من حياتنا، من عمرنا، مثل ما نقول جلفي راحت من عمر. ين تعني أو. اديو بتآتت المشتوتة ين بتآزت السينما اليوم ستأتي للحفل أم أو تذهب إلى السينما. طبعا تستعمل الاختيار بين شيئين. كد يعني عندما. كد غزيلي إيشو الكنش سقل الطورة. عندما رأى يسوع الجموع صعد إلى الجبل. هذه جملة مأخوذة من الإنجيل. قد كي نينوس لا تيلي لمدرجته قد لا مقرو بخرام. نينوس لم يأتي للمدرسة اليوم، يعني لكي أو كي لا يقرب الامتحان أو لا يمتحن، لأنه الظاهر لم يكن حاضرا للامتحان، لم يدرس جيدا لكي يمتحن فغاب عن المدرسة. كي أو لكي. توضيح: قسم من الظروف وحروف الجر تصبح أدوات ربط عندما يليها حرف الدلت. أمثلة: أيك تخين، تروح هذه دالات. أيك تخين عفوا باء تخين. أيك دليت قرت. أريد أن أعيش حيث أو في ذلك المكان الذي ليس فيه برد. ذلك المكان غير البارد، يعني الذي لا يوجد برد فيه. أو ممكن نقول الذي ليس فيه حرب، الذي ليس فيه ضوضاء، الذي كل الأمور الأخرى، ممكن معاني أخرى. إيمن ده أيك عندما يأتي بعد دلت، وإيمن يأتي بعد دلت. آشور كي باخي إيمن شامي لهزمرتا. آشور يبكي عندما يسمع هذه الأغنية. أغنية حزينة هي آشور يبكي عندما يسمع. هل دآتت بتهاون بريقة من درسي. إلى أن تأتي أكون قد أنهيت درسي. هل دآتت بتهاون بريقة من درسي. قام با أنت خازن نخم قم آزن المدرسة. أريد أن أراك قبل أو من قبل أن أذهب للمدرسة. من هالخد بوش سبايلا من ديتوت باطيلة جبيت. أن تعمل خير لك من أن تجلس عاطلا في البيت. هالخد بوش سبايلا من ديتوت باطيلة جبيت. بهذا أعزائي نكون قد انتهينا من جميع عناصر الكلام السبعة، أي الاسم، الصفة، الضمير، الفعل، الظرف، حرف الجر، أدوات الربط. 7 انتهينا منهم. وفي الحلقات القادمة سنرى أمورا أخرى عن اللغة، عن قواعد اللغة، مثل الجملة وأنواعها، ومثل طريقة الإعراب أيضا. فهنا استودعكم الله، أملا أن ألقاكم في الحلقة القادمة،
وإلى ذلك الحين أتمنى لكم أياما أو أوقاتا هانية. مرحبا بكم من جديد أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. بعدما تحدثنا عن عناصر الكلام السبعة، بقي لنا موضوعان مهمان آخران، ألا وهما الجملة والتحليل النحوي أي الإعراب. نبدأ بالجملة. الجملة بإدغامة the sentence. الجملة تتألف من مجموعة كلمات مربوطة ببعضها تعطي معنى كامل ومحدد. ولكي يكون للجملة معنى كامل يجب أن تحتوي على فاعل وفعل على الأقل، ويمكن أن تحتوي على المفعول أيضا. والفاعل يمكن أن يكون اسما أو ضميرا شخصيا منفصلا أو متصلا، والفعل بطبيعة الحال يمكن أن يكون بجميع أشكاله وأزمنته. أما المفعول فيمكنه أن يكون واحدا أو أكثر من مختلف عناصر الكلام. أنواع الجمل زناهة بإدغامة types of sentences. لدينا 4 أنواع من الجمل. الجملة المثبتة بإدغام مسيماية affirmative sentence. الجملة المنفية بإدغام مريماية negative sentence. الجملة الاستفهامية بإدغام شؤلاية interrogative sentence. والجملة الشرطية بإدغام تنواية conditional sentence. أولا الجملة المثبتة بإدغام مسيماية، وهي الجملة التي تخبر عن حدث أو حالة معينة، لذلك تدعى أيضا بالخبرية، الجملة الخبرية. أمثلة: داود كي آخل رابع، تخبرنا بأن داود يأكل كثيرا. داود كي آخل رابع، داود يأكل كثيرا. مرقس دميخل، مرقس نائم، هو نائم هو. شموني بخياطة له، شموني تخيط. آتور خشل المدرسة، آتور ذهبت إلى المدرسة. شمعون بكتابة للدرس، شمعون يكتب درسه. شبت دورة يوسف مريوة، الأسبوع الماضي يوسف كان مريضا، أو في الأسبوع الماضي يوسف كان مريضا. توما بتآزل كسخوري قدمه، توما سيذهب إلى عند صديقه غدا. ثانيا الجملة المنفية بإدغام مريماية، وهي الجملة التي تدل على نفي حدوث شيء ما، ويتم ذلك باستعمال أداة النفي قبل الفعل مباشرة. وأداة النفي في اللغة الآشورية هي على شكلين مختلفين، لا وليه، واستخدام كل منها يعتمد على زمن الفعل الذي يليها. أدناها أمثلة على حالات استخدام كل من هذين الشكلين. أولا، لا تستخدم مع الفعل في الأزمنة الآتية. أولا الزمن البسيط أو الزمن الماضي البسيط، دعور بشيط. أنا لشتيلي قهوة، أنا لم أشرب القهوة. المثبتة تكون أنا اشتري قهوة، لكن منفية ننفيها بلا، نقول أنا لشتري قهوة.
داود لا خل ضلمة. داود لم يأكل ضلمة أو المحشي. دانيال لا قرأ للدرسة. دانيال لم يقرأ درسه. اسكولاي لا زلوا المدرسة. التلاميذ لم يذهبوا إلى المدرسة. ومع الماضي التام دعوة مقدمة. أنا لشتي والي قهوة. لشتي والي قهوة ماضي التام. داود لا خلوال ضلمة. دانيال لا قري والي الدرسي. اسكولاي لازل والون لمدرسته. وأيضا تستعمل هذه لا مع صيغة الأمر زنا باقودا. لا يامد بشمد مريا. لا تحلف باسم الرب. لا ماخيت ليلود زؤوره. لا تضربوا الأولاد الصغار. لا ياويت راب خليوت قبل نوخن. لا تعطوا الكثير من الحلوى لبنيكم ولأبنائكم. لا هاوت شقلانة باتا. لا تكن مرائيا أو ناظرا للوجوه. لا هاويت شوهران. لا تكونوا فخورين بذاتكم أو متباهين. هذه استعمالات لا. أما ليه فتستخدم مع الفعل في الأزمنة الآتية. أولا الزمن الحاضر البسيط قائم عياداية. الحاضر البسيط قائم عياداية. يتم نفي الفعل في هذا الزمن بحذف الأداة الخاصة به كي. هي أداة خاصة بزمن الحاضر البسيط. وإحلال أداة النفي لمحلها. أي أنا ليشات قهوة بدلا من أنا كيشات قهوة في المثبتة. إذن فيها أنا ليشات قهوة بدل كي لا. داود لي آخل ظلمة. دانيال لي قار الدرسي. اسكولاي لي آزي المدرشة. أديوم. اسكولاي لي آزي المدرشة أديوم. التلاميذ لا يذهبون إلى المدرسة اليوم. وأيضا مع الماضي غير التام دعور عياداية. الماضي غير التام دعور عياداية. في هذا الزمن أيضا يتم حذف أداة كي الخاصة به بهذا الزمن وإحلال أداة النفي لي محلها. أنا ليشات وقاوة بدلا من المثبتة تكون أنا كيشات ماضي غير التام أنا كيشات وقاوة. النفي أنا ليشات وقاوة. داود لي آخل ورابة. دانيال لي قاري والدرسي. اسكولاي لي آزيوة المدرشة تمل. التلاميذ لم يكونوا يذهبون إلى المدرسة البارحة. لم يكونوا ليذهبوا إلى المدرسة البارحة. الحاضر المستمر. أيضا مع الحاضر المستمر نستخدم لي قائم سوراناي. عندما تدخل أداة النفي على الفعل في هذا الزمن ينقلب ترتيب الفعل الرئيسي والمساعد حيث يأتي الفعل المساعد قبل الفعل الرئيسي. أي أنا ليون بشتايا قهوة بدلا من أنا بشتايا من قهوة في المثبتة. وفي الطبيعة وهي الاعتيادية يكون المساعد بعد الرئيسي لأن هذا الزمن كما قلنا تتذكرون في فصل الفعل مكون من فعلين رئيسي ومساعد. والمساعد يكون في زمن الحاضر ويأتي بعده. ولكن عندما ننفي الجملة فينقلب ترتيب هذين الفعلين المساعد والرئيسي. فالمساعد يأتي قبل الرئيسي فنقول أنا ليون بشتايا قهوة. داود ليلة بخالة ظلمة بدلا من داود بخالة لظلمة. داود ليلة بخالة ظلمة. دانيال ليلة بقراية الدرسي.
اسكولاي لينا بزال المدرسة. وأيضا نستعمل لي مع الماضي المستمر دعور سعرنايا، حاضر المستمر والماضي المستمر. هنا أيضا يتغير ترتيب الفعل المساعد والفعل الرئيسي. أنا ليونوا بشتاية قاوة بدل من أنا بشتاية من وقاوة. في الزمن الحاضر المستمر بشتاية من قاوة تصير بشتاية من وقاوة. ليون بشتاية قاوة ليونوا بشتاية قاوة. داود ليوة بخالة ضلمة. دانيال ليوة بقراية درسي. اسكولاي ليوة بزالة المدرسة. وأيضا نستعمل لي مع الماضي غير المحدد دعور لم تخمن. كذلك هنا يتغير ترتيب الفعل المساعد والفعل الرئيسي. أنا ليون شتيا قاوة بدل من أنا شتيون قاوة في المثبتة صير أنا ليون شتيا قاوة. المساعد يأتي قبل الرئيسي. داود ليلة خيلة ضلمة. دانيال ليلة شتي قرية الدرسة. اسكولاي لينا زيلة المدرسة. وأيضا مع الماضي البعيد دعور رخيقة. وهنا أيضا يحدث ذلك يعني يحدث تغيير ترتيب الفعل المساعد والرئيسي. أنا ليونوا شتيا قاوة. ليون شتيا قاوة الماضي غير محدد. أما الماضي البعيد ليونوا فيكون أيضا أنا ليونوا شتيا قاوة بدلا من أنا شتيا ونوا قاوة. داود ليوا خيلة ضلمة بدلا من داود خيلة وضلمة. دانيال ليوا قرية درسة بدلا من دانيال قرية ليوا قرية. اسكولاي ليوا وزيل المدرسة بدلا من اسكولاي زيليوا المدرسة يكون اسكولاي ليوا زيل ليوا وزيل المدرسة. أيضا مع الزمن المستقبل نستعمل هذا الشكل ليه بدلا من لا وليس لا يعني. المستقبل زون الدعتت. هنا يتم حذف الأداة الخاصة بالمستقبل التي يبد وتحل محلها أداة النفي له وكما يلي. أنا ليش قهوة قدمة. أنا لا أشرب القهوة غدا بدلا من كان بالمثبتة أنا بدشات قهوة قدمة. أنا ليش قهوة قدمة. داود لي آخل ظلمة قدمة. دانيال لي قار الدرس قدمة. غدا وضعت هذه حتى نؤكد على المستقبل. اسكولاي لي آزي المدرسة قدمة. أوكي. أما الجملة الاستفهامية ثالثا الجملة الاستفهامية فدغام شؤلاية. هذه الجملة تستعمل للسؤال والاستفسار عن حدث أو شيء ما. في لغتنا الآشورية لا يوجد اسم الاستفهام أو أداة الاستفهام هل كالعربي، لكننا نستعمل علامة الاستفهام هذه في نهاية الجملة. كما يمكننا تقديم الفعل على الفعل إن أردنا، يمكن أن نقدم أو يمكن لا نقدم. هذا فيما إذا لم يوجد أي ضمير استفهام مثل ماني مودي التي تثبت أنها هي استفهامية جملة، أو ظرف استفهام مثل إيمن إيكا أيكا قامودي في الجملة. أمثلة: كي آخل داود رابا. كي آخل داود رابا هنا قدمنا الفعل على الفاعل. كي آخل داود رابا. وأيضا نبرة، طبعا نبرة يجب أن تكون نبرة السؤال. ويمكننا أن نقول داود كي آخل رابا. داود كي آخل رابا يعني أن نبقي الفاعل قبل الفاعل. دميخيل مرقس، طبعا تقديم الفعل على الفاعل هو أحسن. دميخيل مرقس خش لآتر المدرسة. أنائمة. أنائم هو مرقس، وهل مرقس نائم؟ خش لآتر المدرسة. أذهبت آتور
إلى المدرسة أو هل ذهبت آتور إلى المدرسة. كتب شمعون درسه، كتب شمعون درسه، هل كتب شمعون درسه. أزل توما الكسخورة قدمه، هل سيذهب توما لعندي صديقه غدا. ماني لمخايل ترى، هنا لدينا ظرف الاستفهام ماني لمخايل. ظروف دائما هنا مع الظروف هذه أو مع الضمائر والظروف الاستفهامية يجب هنا أن نقلب الفعل على الفاعل. ماني لمخايل ترى، مودي لبكتاوى نينور. هنا من يطرق على الباب، هنا مودي لبكتاوى نينور. ماذا يكتب نينور. إيمن طيل بابوخ، متى وصل أبوك. أي كيل قلامي، أين هو قلمي. مودي ليود همزومة، أو عفوا قامودي ليود همزومة. لماذا لا تتكلم. مريوا يوسف شبت دورا، هل كان يوسف مريضا في الأسبوع الماضي. مريوا يوسف بشبت دورا. هذه جمل استفهامية. أما الجملة الشرطية وهي النوع الرابع، إدغام تنواية، تدل هذه الجملة على اشتراط حصول أمر ما بحصول أمر آخر قبله. يشترط حصول أمر على أمر ما يحدث قبله، سواء في الزمن الحاضر أو الماضي أو المستقبل. وأداة الشرط المستعملة هي إن دائما، في العربي إذا وإن أيضا، لكن في الأشوري إن دائما. واعلم أن أداة الشرط تأتي دائما في بداية الجملة التي تسبق الأخرى في الزمن وليس في الترتيب. ممكن في الترتيب تأتي بعدها، أما هي في الزمن، زمن الحدوث الفعل. مثلا إن داود آخل رابة بالطارس، إذا أكل داود كثيرا سيسمن. يعني أكل الكثير قبل وسمنة بعدها تأتي. لذلك إن تأتي مع الجملة التي تحدث قبل الأخرى زمنيا. إن داود آخل رابة بالطارس، لا مرشت لمرقس إن دميخيل، لا توقظ مرقس من نومه إذا كان نائما. انظر، إذا كان نائما زمنيا قبل، وبعده لا توقظه. ولو اقتصدت على كتابتها بهذا الترتيب لنعرف بأنه ممكن أن نكتبها في الترتيبين، ولكن المهم أن أداة الشرط دائما تكون مع الجملة التي الفعل الذي يحدث قبل الآخر، أو الجملة التي تحدث قبل الأخرى. لا مر الشتل مرقس اندميخل، لا توقظي مؤنث مر الشتل ليس مر الشتل مرقس اندميخل إذا كان نائما. إن يضنوا باب خليبايلي لها ونواتي الكسلوخن. إذا كنت أعلم أن والدك أو أبوك لا يريدني لم أكن آتي عندكم أو إليكم. إن يضنوا باب خليبايلي لها ونواتي الكسلوخن. آتر بديال باوا قراية وكتابة إنها وياوا خشت المدرشة. آتور كانت تتعلم القراءة والكتابة إذا ما هي ذهبت إلى المدرسة. يعني إن ذهبت آتور إلى المدرسة كانت تتعلم القراءة والكتابة. طبعا
ذهاب إلى المدرسة شرط لأن تتعلم هنا طبعا، فيحدث قبله. إذا راحت المدرسة تتعلم، أو إذا ما راحت ما تتعلم. إن شمع هاوي وكتي والدرس تمل رابي لمن خسوال. إذا كان شمعون كتب درسه البارحة معلمه لم يكن يوبخه، لم يوبخه يعني لأنه لم يكتب فوبخ. إن آزل توم الكسخوري بابي بتكارب منه. إذا ذهب توما إلى عند صديقه والده سيغضب منه، سيغضب والده منه أو عليه. أوكي، بهذا نكون قد انتهينا من كل أنواع الجمل المثبتة والمنفية والاستفهامية والشرطية. نأتي إلى موضوع آخر، الموضوع الثاني، وهو التحليل النحوي أو الإعراب Analysis Grammatical Analysis. أوكي. الإعراب أو التحليل النحوي هو عبارة عن عملية تفكيك مكونات الجملة لتحديد نوع كل كلمة فيها، أي من أي عنصر من عناصر الكلام السبعة أهي اسم أم صفة أم ضمير أم فعل أم ظرف أم حرف جر أم أداة ربط. وإذا كانت اسما أو صفة فما جنسها وما عددها وما موقعها في الجملة، هل هي فاعل أم مفعول؟ أما إذا كانت فعلا فما نوعه وما صيغته ولأي شخص يدل وفي أي زمن يحل أو يحدث، وهكذا بالنسبة إلى بقية العناصر. وفيما يلي بعض الأمثلة على طريقة إجراء التحليل النحوي. جملة الكلمة تحليلها. الجملة الأولى: سرغون بكتابة لجرتقى أخونه. سرغون يكتب رسالة إلى أخيه أو لأخيه. سرغون شما قنوماي دخرناي غداناي عودة. اسم علم مذكر مفرد فاعل. بكتابة له سؤرانة فرصوفة لتاي غداناي دخرناي بزونة قائم سؤراناي. فعل للشخص الغائب المفرد المذكر في زمن الحاضر المستمر. إجرتا رسالة. شم جنسنايا نقبتانايا غدانايا خشوشة. اسم جنس مؤنث مفرد مفعول. قا قديم السيامة حرف جر. أخونه أخونا شما جنسنايا دخرانايا غدانايا. هي هذه خلب شما قنايا البرصوفة تليتايا دخرنايا غدانايا برماز العودة سرقون. العربي: أخونا اسم جنس مذكر مفرد مفعول. وهي أخ أخيه هي ضمير تملك للشخص الغائب المفرد المذكر وهو يشير إلى الفاعل سرغون، أخو سرغون يعني. أوكي. قاطد بنا خلا خاء قبرة. قطة بنا أكلت فأرا. قاطو شم جنسناي نقبتاناي غداناي عودة وملوث. اسم جنس مؤنث مفرد فاعل وهو مضاف. دلات دال يدعى دملوتوت أداة الإضافة. بنا شم قنومايا نقبتانايا غدانايا لملوت. اسم علم مؤنث مفرد وهو مضاف إليه. قاطو مضاف بنا مضاف إليه وأداة الإضافة دلت. خلا سعران البرصوفة تليتايا نقبتانايا غدانايا بزونة ضأور بشيطة.
فعل للشخص الغائب المفرد المؤنث في الزمن الماضي البسيط. أكلت هي. خ شم من ينايا شرشايا دخرنايا غدنايا اسم عدد أصلي مفرد مذكر واحد، يعني في اللغة الآشورية كما رأينا عندما تحدثنا عن الجملة عن التعريف والنفي، التعريف والنكرة، المعرفة والنكرة عفوا. قلنا أنه في النكرة دائما نستعمل خا للمفرد وخكمة للجمع لكي مع الاسم طبعا لإثبات أنه نكرة ليس معرفة، لأنه عندما لا نستعمل هذه فالاسم يكون معرفة دائما. أوكي. فهنا فأر لذلك أو فأرا هنا في محل نصب لأنه مفعول، يجب أن نقول فأرا واحدا أو فأرا. فخا هي واحدا. شم من ينايا شرشاد وهو اسم عدد أصلي مفرد مذكر، عدد أصلي وليس عدد ترتيبي. أخبرا فأرا. شم جنسنا دخرا غدنايا خاشوشة اسم جنس مذكر مفرد وهو مفعول. اسم جنس مفرد مذكر مفرد مفعول. الجملة الأخرى إن إرميا هاوي وإتيا القلولة بدنا بسموها رابة. إن يدعى التنوايوتا أداة شرط. إرميا الشمق نومايا دخرانايا غدانايا عودة اسم علم مذكر مفرد فاعل. هاوي وإتيا وفعل كل هذا هاوي وإتيا. سعرانة تنوايا بزونة الضأ رخيقة اتبرصوبة لتايا غدانايا دخرانايا. فعل شرط في زمن الماضي البعيد للشخص الغائب المذكر المفرد. إن لم يكن في حالة شرط لكان يقول اتيوا، لكن هاوي واتيا. لمت الخلولة، لمت قديمة السيامة حرف جر. خلولة اسم جنس مذكر مفرد وهو مفعول. طبعا معنى الجملة لم أقوله لكم، معنى الجملة هو إن إرميا إذا إرميا كان قد أتى إلى العرس سوف يكون قد تنعم كثيرا أو تونس. بدم بسمو رابع كان يتونس كثيرا أو يتمتع. رابع كثيرا. الملتت كما يوتا ظرف كمية كثيرا. داود يخنى تمل لا تيلون الجمعتا أو الجمعتا بسبب ليو لخ. داود ويوحنا لم يأتوا البارحة إلى الاجتماع بسبب أنهما لم يكونا هنا، يعني لم يكونا هنا في المدينة. يخنى شمق نوما يغدانا يدخرنا يعطيبا الداود وعودة أغذية. يخنى اسم علم مفرد مذكر معطوف على الأول على داود. عفوا يمكن الأول ما قلنا قبل، خلينا نأتي إلى داود. داود شمق نوما يغدانا يدخرنا يعودة متعطبانة اسم علم مفرد مذكر فاعل وهو معطوف عليه. واو يدعى طبيا أداة عطف. يخنى اسم شمق نومايا غدانايا دخرنايا عطيبا الداود وعودة أغذية.
اسم علم مفرد مذكر معطوف على الأول وفاعل مثله. الأول داود. تمل الملتت زونة ظرف زمان البارحة. لا يد عدم باية سراوة أداة النفي. تيلون سعران البرسوبة لتاية سقي أنايا بزون الضاء وبشيطة. فعل الشخص الغائب الجمع في الماضي البسيط. الجمعتا لما تقدم السيامة حرف جر. جمعتا شم جنسنا نقبتانا يغدنايا خشوش. اسم جنس مؤنث مفرد مفعول. مسبب الملتا التا ظرف سبب. ليه يد عدم باية أداة النفي. واو لواو سعرانة إيتوت البرسوبة ليتا يسقيانا بزون الضاء وربشيت. فعل الكينونة للشخص الثالث الجمع في زمن الماضي البسيط. إيواو ليواو. لخا الملت الدوكة ظرف مكان هنا. ماني شمطوال الآها قلامة. من كسر هذا القلم. شمطوالي سعران البرسوبة ليتايا دخرناي غداناي بزون الضأور مقدمة أعودا برسوبة ليتايا طشيا برمازة اللي هي. شمطوالي فعل للشخص الغائب المذكر المفرد في الزمن الماضي التام. أما الفاعل مخفي ترمز إليه هي أو تشير إليه هي. هذه هي هذا الضمير المتصل الشخصي هو بالعربي يقول في محل رفع فاعل. عندنا في الأشهر ليس هناك في محل رفع إنما يرمز إلى الفاعل. لاها قديم السيامة حرف جر. آها لمتها قديم. آها خلف شمام خويانة قربة ضمير إشارة قريب. هذا لهذا. من كسر هذا القلم بالعربي طبعا ما كسر لا يأخذ فعل كسر لا يأخذ لام في الأشهري يأخذ. قلاما شما جنسنا يدخرنا غدنا خشوشة. اسم جنس مذكر مفرد مفعول قلم. أوكي لنستمر. إيمن بتآزيتن المدرسة. متى ستذهبون أو سوف تذهبون إلى المدرسة. إيمن الملتت سؤالة ظرف استفهام. بتآزيتن سعران البرسوبة ريانة سقي أنا يبزون الضعتت. فعل للشخص المخاطب الجمع أنتم في زمن المستقبل. المدرسة لما تقدم السيامة حرف جر. مدرسة شم جنس أنا نقبتانا غدانا خشوشة. اسم جنس مؤنث مفرد مفعول. بهذا ننتهي من هذه الأمثلة حول عملية التحليل النحوي أو الإعراب. طبعا هذه أمثلة بسيطة لهذا الموضوع. بهذا نأتي إلى نهاية هذه الحلقة أيضا. أملي أن تكونوا قد استفدتم منها وأستودعكم الله إلى أن ألقاكم في الحلقة القادمة. أتمنى لكم أوقاتا هانئة. مرحبا بكم مجددا أعزائي متابعي سلسلة قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. في هذه الحلقة التي هي الأخيرة سأتحدث لكم
عن الفصلين الأخيرين من كتاب القواعد الذي أعددته والذي ينتظر الإخراج الفني قبل نشره. في الفصل 12 الذي هو ما قبل الأخير تجدون جداول بالأفعال المختلفة ومشتقاتها مع صيغة الأمر. فيما يلي أكتب الأفعال التي في اللغة الآشورية المعاصرة مع مشتقاتها وصيغة الأمر لها، موزعا إياها على جداول حسب مجموعتها ونوعها وكالآتي. تجدون جداول، كل جدول يضم مجموعة معينة من الأفعال ومشتقاتها مع صيغة الأمر، يعني أنواع الفعل كالآتي، ستعرفون ذلك من خلال ما يلي. الجدول رقم 1 هو عن الفعل الثلاثي السالم، كل الأفعال الثلاثية السالمة مع مشتقاتها وصيغة الأمر لها. والجدول الثاني الفعل الثلاثي معتل الأول، والثالث عن الفعل الثلاثي معتل الوسط، والرابع عن الفعل الثلاثي معتل الآخر، والخامس عن الفعل الثلاثي معتل الأول والوسط، والسادس عن الفعل الثلاثي معتل الأول والآخر، والسابع عن الفعل الثلاثي معتل الوسط والآخر. والجدول رقم 8 هو عن الفعل الرباعي السالم، ورقم 9 عن الفعل الرباعي المعتل بجميع أنواعه. أما الجدول رقم 10 فهو عن الأفعال الشاذة وهي قليلة جدا، كذلك الجدول رقم 11 عن الأفعال الناقصة وهي 3 فقط. هذه الجداول تحتوي على أقسام الفعل الآتية مرتبة في أعمدة حسب التسلسل الآتي: العمود الأول جذر الفعل، اقرأ سعرانا. العمود الثاني اسم الفعل. العمود الثالث اسم المرة. العمود الرابع اسم الفاعل، والخامس عن اسم المفعول، والسادس عن صيغة الأمر بالمفرد والجمع. أما عن معنى هذه الأفعال باللغة العربية واللغة الإنجليزية فأفردت له فصلا آخر، وهو فصل الأخير 13 بسبب عدم توفر المكان هنا، لم يكن هناك مجال حتى أضع المعنى أيضا هنا، فلذلك وضعته في الفصل القادم، فصل على حدة الأفعال ومعناها باللغة العربية والإنجليزية، تكون مساعدة للقراء. أوكي، هنا لدينا توضيح. أولا الجذر الميمي، كتبت الجذر الميمي في الجداول الخاصة بالجذر الرباعي مع أصله الثلاثي المبدوء بالبتاخة. راجع الفصل السادس فقرة الجذر الميمي اللي رأيناها، لأنه كما قلنا هناك بأن الجذر المفتوح الذي يبدأ ببتاخة وليس بسقاطة هو رباعي، وإن كانت له صيغة ثلاثية، شكل ثلاثي، لأن الحرف الثاني دائما الذي بعد البتاخة هو مضاعف، فيكون النتيجة تكون 4، لذلك حتى مشتقاته تصاغ على طريقة الرباعي وليس الثلاثي. والجذر الميمي هو طبعا طريقة لتسهيل النطق ولتزيين النطق كما قلنا، فلذلك أضعه في مع الأفعال الرباعية وليس الثلاثية. ثانيا فعل المتعدي المركب، كتبت النوع المتعدي المحول من اللازم تحت أصله الثلاثي في الجداول الخاصة بالثلاثي، هو ثلاثي طبعا، وثلاثي لازم نحوله إلى المتعدي عن طريق إدخال ميم مفتوحة كما قلنا، وتجد هذه شرح ذلك ممكن إذا تريد أن تراجع، فراجع الفصل السادس فقرة أنواع الفعل. ثالثا كتبت عبارة ألف ألب ريش
آرامية أمام جذر بعض الأفعال للدلالة على أنها مأخوذة من اللغة الآرامية حديثا وليس قديما، لأنه يعني قديما هناك كثير من الكلمات الآرامية والأكدية في اللغة الآشورية. يعني اللغة الآشورية القديمة كانت هي متسلسلة عن اللغة الأكدية، وبعد ذلك أدخلت عليها أيضا بعض الكلمات الآرامية. هذا في القديم، اللغة القديمة. واللغة الحديثة والمعاصرة أيضا هناك فيها أدخلنا بعض الكلمات الآرامية. رابعا كتبت عبارة نون خاب أمام جذر بعض الأفعال للدلالة على أنها ذو أصل أجنبي، يعني مأخوذة من لغات أجنبية مثل العربية والفارسية والتركية والكردية وغيرها من اللغات الجارة. أوكي، نأتي أريكم بعض الأمثلة فقط عن كيفية توزيع هذه الجداول. مثلا جدول رقم 1 قلنا هو عن الجذر الثلاثي السالم، فيبدأ جذر الفعل مثلا باقر، بقارة، بقارتا، باقارة، باقورة، بقرانة، بقيرة، بقور، بقور. هذا ثلاثي لازم يمكن أن نحوله إلى متعدي بإدخال هذه ميم المفتوحة، ميم بتاخة، فيصير مبقر، مبقورة، مبقرتة، مبقرانة، مبقرة، مبقر. هذا مثال على الفعل الثلاثي السالم الذي ليست فيه أي من الحروف الناقصة أو العلة، حروف العلة. وهكذا تجدون جميع الكلمات أو الأفعال التي تنضوي تحت هذه المجموعة، أي مجموعة الثلاثي السالم، وهي كثيرة جدا كما ترون هنا. إلى أن نذهب إلى جدول رقم 2. جدول رقم 2 طبعا الآن بعد في نهاية هذه الحلقة سأضع رابط عن هذا الفصل. هذا الفصل رابط تستطيعون أن تنزلوه وتحملوه، ولكيما ترون كل هذه الأفعال. نذهب إلى الجدول رقم 2. جدول رقم 2. أيوة، جدول رقم 2 هو عن الثلاثي معتل الأول. هنا تجدون جميع الأفعال أو الجذور المعتلة، معتلة الأول. مثلا آزل، هذا آزل، لم أكتب هنا مشتقاته لأنه ترونها في الجدول الخاص بالأفعال الشاذة، فقط كتبته هو فعل شاذ. راجع الجدول رقم 10 في النهاية. آخل، معتل الأول أيضا، آخل، خالة، خلطة، أخالة، أخولة، أخلانة، خيلة، خول، خول. هي هكذا هي مشتقاته وصيغة الأمر بالمفرد وبالجمع. هذا أيضا ممكن أن نجعله متعديا، فيكون فعل مسبب، يعني يصير مأخل، مأخل، مأخولة، مأخلته، أكل. طبعا معناها بالعربي وبالإنجليزي تجدونها في الفصل القادم. وهكذا جميع الأفعال المعتلة، معتلة الأول التي تبدأ بحرف علة سواء كان ألف أو ياء. أما الجدول الثالث فهو عن الثلاثي معتل الوسط. تجدون هذا بائز والحرف علة في الوسط، بائز، بيازة، بيستا، بيازة، بايوزة، بيزانة، بيزة، بوز، بوزن، بائر، بيارة، بيرتا، بيارة، بايورة، بيرانة، بيرة، بور، بورون. بائر، جبل بور، طورة، بورة، اللي في أفغانستان وهو باللغة الآشورية والآرامية الشرقية، يعني جبل القاحل.
فبائر يعني يقحل، يصبح قاحلا، ستجدون معناها في الفصل القادم. بائت، بيات، بيت، وهكذا كل الجذور التي هي معتلة في حرفها الوسطي. حرفها الوسطي من حروف العلة. أما الجدول رقم 4 فهو عن الثلاثي معتل الآخر. مثلا بادي، بداية، بديتا، بادايا، بادويا، بديانا، بديا، بدي، بديم. وله أيضا ممكن أن نجعله هو لازم، نجعله متعدي بإدخال ميم مفتوحة، مبدأ، مبدوي، وهكذا إلى آخره. وتجدون كل الأفعال من هذا النوع المعتلة الآخر في هذا الجدول رقم 4. أما الجدول رقم 5 فهناك الثلاثي معتل الأول والوسط، وهو الفعل الوحيد الفريد. يائر، يارا، يرتا، يارا، ياورا، يارانا، ييرا، يور، يورون، والذي معناه يجرؤ، جرأ، يجرؤ. أوكي. أما جدول رقم 6 فهو عن الثلاثي معتل الأول والآخر. مثال آتي، تايا، تيتا، أتايا، أتويا، أتيانا، إتيا أو تيا، تا، تيمون. وممكن أيضا أن نجعله متعديا، لأن آتي معناه يأتي، يأتي هو يأتي. ممكن نجعله متعديا بإدخال ميم مفتوحة، يصير ميتة، ميتوية، ميتيتا، ميتيانا، متيا، ميتي، ميتيمون، أي اجلب، أتي معك، يعني اجلب، تعالى أو اجلب، يأتي أو يجلب، يجعله أن يأتي، يعني يجعله أن يأتي. وهكذا وهي قليلة طبعا الأفعال من هذا النوع. أما الجدول رقم 7 فهو عن الثلاثي المعتل الوسط والآخر، وهي قليلة أيضا. جاء، جاء، جاءيتا، جاء، جاءويا، جاءيانا، جاءيا، جي، وهو من اللغة الآرامية، يعني يبتهج، يبتهج. وخاي، خيايا، يعيش، يحيا. كذلك لائل، آية، لأيتا، لآية، لأوية، لأيا. لائل ومعناها يتعب أو يجهد. أوكي، فبهذا تنتهي جميع أنواع الثلاثي. أما نأتي على الرباعي في جدول رقم 8، الرباعي السالم. نأخذ بدق، بدق، بدوق، بدقت، بدقان، بدق، بدق، بدق. انظروا هو تظهر منه 3 حروف، ولكن الحرف الثاني هو مضاعف، بدق، بدق مرتين. فله لذلك ممكن أن نصيغ منه الميمي بحيث نرفع التجديد أو المضاعفة وندخل الميم ساكنة في بدايته فيصير بادق، ونحول البتاخة إلى سقابة فيبطل تضعيف الحرف الثاني فيكون مبادق، مبادوق، ولكن يصبح رباعي 1 2 3 4، بادوقا، بادقتا، بدقانا، بدقا، بدق، تكون مشتقاته وصيغة الأمر كالرباعي. تجدون في هذا الجدول جميع الأفعال الرباعية السالمة، وهي كثيرة كما ترون. كثيرة. طبيعة الحال بعد أن يتم الإخراج الفني سوف تنضبط هذه الأمور، مكان الكلمات إذا لم تكن في مكانها جيدا حسب ترتيب، وستنضبط كلها عندما يتم الإخراج الفني للكتاب. انظروا هنا كبيرة صغيرة. أوكي، فرقم 8 جدول رقم 8 هذا كل الكلمات مختلفة.
وأما الجدول رقم 9 فيحتوي على الأفعال الرباعية المعتلة، سواء كان المعتلة الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع. مثلا أجر، أجور، أجرت، أجرانا، أجر، أجر، أجرون. المعتل الأول فله أيضا ميم، ميمي، لأنه يبدأ بالتاخة. مآجر، مآجور، مآجرتم، مآجرانم، أجرة، مآجر، مآجر. وهو طبعا آرامي أيضا باللغة الآرامية، وحتى بالعربي أجر، أجر يؤجر، بالآرامية أيضا القديمة أجر، أجور، أجر يؤجر يعني. أوي، أوي، أويت. وتجدون كل الأنواع الأفعال المعتلة الرباعية، المعتل الأول وبعدين المعتل الثاني. هذا انظروا، هذا ليس مكانه هنا، هذا مكانه ليس هنا، بقى هنا بالخطأ. أوكي، سأرتبه بعدين. باصة، معتل الأخير، بصوي، بصيتا، وهكذا كل الأفعال الرباعية المعتلة. أما الجدول رقم 10 فهو عن الأفعال الشاذة وهي قليلة. آزل، زال، زلت، أزانا، أزال، أزانا، زيل، زول، زول، أو قسم يقول زيم، وقسم آخر سيم. لهذا له هو فعل شاذ، فله صيغ مختلفة، من لا يلتزم ولا تنطبق عليه كل قواعد الأفعال من هذا النوع، لذلك هو شاذ. كذلك آتي، تايا، تيتا، اتيا، أتيا، تا، تيمون، شذوذه هنا يبين في صيغة الأمر. هي أفعال. وأيضا ياهو، ياهو آرامية، هاوى، انظروا كيف هاوى، هوته، يهاوى، يهوى، يهوانا، يهوى، هل، انظروا كيف يتغير. يهول أيضا بنفس المعنى، يهول، يهول، يهولت. راخش، خاشة، خشتة، كيف تبطل. أن اللفظ هذه ليست من الحروف العلة لكي ما تنطبق عليها قاعدة أنه ممكن أن تبطل باللفظ، إنها حرف كامل، ولكن لأنه شاذ يدخل في مثل هذه التغييرات. والجدول الأخير رقم 11 عن الأفعال الناقصة، وهي قليل أيضا 3 فقط، إيلة، إيت، والة، حيث أنها ليس لها مشتقات، وحتى قسمها لا صيغة أمر لها، لذلك هي ناقصة، لها فقط جذر أوكي، وتصاريف، طبعا تصريف لها تصاريف قليلة، وهي ليست مثل بقية الأفعال كل التصاريف كما رأينا. تتذكرون عندما أخذنا هذا إيلة فعل الكينونة الذي قلنا يأتي كمساعد أيضا، عدا أنه فعل كامل نفسه، يأتي كفعل رئيسي، يأتي كفعل مساعد في صياغة الأزمنة المختلفة للأفعال الأخرى. وإيت أيضا، إيت يوجد، هذا يكون أو كينونة، هذا وجود فعل إيت. وهذا فعل والي، فعل الوجوب، وجوب ليس له مشتقات لكن له صيغة الأمر وهي غريبة شوية، والي الأخ. أوكي، بهذا ننتهي من الفصل 12. نذهب إلى الفصل 13 وهو عن قائمة بالأفعال مع معانيها باللغة العربية والإنجليزية. أوكي، في هذا الفصل تجدون قائمة بجميع الأفعال الموضوعة حسب التسلسل الأبجدي مع معانيها باللغتين العربية والإنجليزية. في العمود الأول كتبنا جذر الفعل، وفي الثاني اسم فعله، أخذت فقط هاي الشيئين من الفعل. لماذا وضعت أيضا اسم فعله ولم أكتفي بالجذر؟ حتى منه ترون إذا كان رباعيا أو ثلاثيا فيبين هنا حتى يساعدكم أكثر. اسم الفعل أيضا فقط، مع
وفي العمود الثالث معناه باللغة العربية، وفي الرابع معناه باللغة الإنجليزية. أما الخامس فمخصص للملاحظات إذ وجدت مختلفة التي توضح بعض الأمور وبعض المرادفات وغيرها. توضيح. أولا كتبنا الأفعال سواء السالمة أو المعتلة متتالية حسب الترتيب الأبجدي ليسهل على القارئ إيجاده. طبعا هنا لم نلتزم بكون الفعل سالم متعدي رباعي ثلاثي، إنما التزمنا بتسلسله الأبجدي، يعني الحرف الأول منه حسب الحروف الأبجدية الترتيب الأبجدي. وشيء آخر كتبنا الجذر الميمي مع أصله في حقل واحد كما فعلنا في الفصل السابق. وكتبنا الجذر المتعدي المحول الأفعال السببية من أصله اللازم تحت هذا الأخير في حقل واحد كما فعلنا أيضا في الفصل السابق. وكتبنا عبارة نخرى نون خاب أمام بعض الجذور للدلالة على الفعل المعني، أن الفعل المعني مأخوذ من لغات أخرى كما فعلنا أيضا في السابق. وعبارة الأبريش أمام بعض الجذور للدلالة على أن الفعل المعني مأخوذ من اللغة الآرامية. نأتي إلى القائمة. ترون هنا قائمة بكل الأفعال معناها بالعربي ومعناها بالإنجليزي وبعض الملاحظات إن وجدت للتوضيح أيضا مثلا هنا نقول غزي سعران شنيز انظر. هنا نسيت أن نترجمها إلى العربي. انظر الأفعال الشاذة معناها انظر الأفعال الشاذة. طبعا يمكن بعد ما تقرؤون جيدا وتتبعون جيدا كل هذه الدروس التي الماضية ممكنكم أن تقرأوا أيضا بالملاحظات باللغة الآشورية. فغزي سعران شنيز انظر الأفعال الشاذة. هنا ترون أخ أليف كلها أليف، حطيتها أيضا بالترتيب الأبجدي ألب كل الأفعال التي تبدأ بالألب، وبعدين باء الأفعال التي تبدأ بالبيت، وجمال أفعال تبدأ بالجمال الباء كثيرة نوعا ما. أوكي الجمال تبدأ بالجمال جاء معناها بالعربي وبالإنجليزي وبعض الشروحات هنا. هكذا نذهب بالتسلسل الأبجدي إلى تاو. سأضع طبعا لكم رابط عن هذين الفصلين تجدون كل هذه الأفعال وهذه الجداول فيها. هنا أتوقف، وبهذا نكون قد أنهينا هذه السلسلة وهذه الدروس في قواعد اللغة الآشورية المعاصرة. أتمنى أن أكون قد توفقت على شرح وتقديم قواعد هذه اللغة المهمة العريقة، والتي بالرغم من أن لا يوجد هناك اليوم كثير ملايين نستطيع أن نقول من البشر التي يتحدثون بها، ولكن هناك مئات الألوف على أقل تقدير إن لم أقل مليون وأكثر من الناس منتشرين في العالم في مختلف بقاع العالم الذين يتحدثون ما زالوا يتحدثون هذه اللغة ويكتبون بها ويقرؤونها، وما زلنا نطبع وكتب بها. وأنا دائما كنت أقول حتى لمعلمية في وقتها أنه ولأصدقائي من مختلف الدول إيطالية فرنسية سويدية إنجليزية أمريكية، كنت أقول لهم أنه من الخسارة، هي خسارة كبيرة للثقافة وللأدب الإنساني أن تضمحل هذه اللغة، لأن هذه اللغة تربطنا بأصول قديمة جدا
ببداية اللغات، ببداية اللغة وبداية قواعد اللغة، لأن لها طبعا النسخة القديمة لها التي نسميها الآرامية الشرقية بفرعيها آشورية وكلدانية، والآرامية الغربية بفرعها السرياني. هي من أقدم اللغات وأكثرها كانت طبعا تطورت وأخذت شكلها نهائي قبل كثير، أغلب إن لم نقل كل اللغات الأخرى. لذلك هو أنا حسب رأيي خسارة تكون البشرية أن تضمحل هذه اللغة. على أمل أن أكون مثل ما قلت قد أفدتكم، على أن يجد كثير من الذين لهم اهتمام بهذه اللغة بتعلمها أن يستفيدوا من هذه الدروس ومن الكتاب الذي سوف أنشره حالما يكمل إخراجه الفني يكتمل. طبعا يقوم به أحد الأشخاص الضليعين في هذا المجال، مجال إخراج الكتب فنيا وترتيبها. أوكي، فإلى ذلك الحين أستودعكم الله، أتمنى لكم أوقات هانئة وصحة وسلامة ودمتم بخير.